عبد الله، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله خبير، إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من نفس واحدة ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. بارك الله فيك يا شيخنا الكريم. تلوت لنا من الآيات القرآنية، نفعنا الله وإيانا من هذه الآيات الكريمات. أيها الإخوة الكرام، كما تعرفون نحن دخلنا في اليوم الثاني لجمع التبرعات لصالح الجالية الأيغورية في هولندا. قبل أن نبدأ جلستنا هذه أعطيكم موجزا قصيرا عن الأيغور. إن الأيغور إخواننا الكرام يعيشون في تركستان الشرقية المحتلة من قبل الصين، ونحن كجالية أيغورية
يقارب إلى 3000 شخص هنا في هولندا. لجأنا إلى هذه الدولة فحصلنا على الإقامة هنا. فمنذ أن وصلنا إلى هذه البلاد نحاول أن نجمع الجالية الأيغورية تحت سقف هذه الجمعية. فأخيراً اشترينا هذا المبنى، ولكن ليكون هذا المبنى خالصاً لنا للمسلمين وليخدم القضية الإسلامية، فنحتاج إلى مساعدتكم. فبجانبي يوجد شيخنا الشيخ نور الدين جزاه الله خيرا، تعاون معنا في هذه القضية، في هذه الحملة المباركة، فنشكره في حضوره. فأترك الكلمة للشيخ ليتقدم باللغة الهولندية، فشكرا جزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على الرحمة المهداة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الإخوة الكرام، نحييكم بتحية السلام، بتحية الإسلام، فتحية الإسلام السلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beste moslims, beste kijkers thuis. Vandaag, tweede benefietdag, ten behoeve van Islamitisch Cultureel Centrum hier in Zeist. Van onze broeders, de Oeigoorse moslimgemeenschap. Zoals jullie weten, en de meest van jullie weten, dat de Oeigoorse gemeenschap is het land uitgezet, gevlucht vanwege onderdrukking, uitbuiting, mishandeling van China. En de gruwelijke daden die zij jegens onze broeders hebben gedaan. Jullie hebben allemaal meegekregen de concentratiekampen of wat China aan het doen is in Oost-Turkestan. Alhamdulillah, onze broeders, ondanks alle deze proeven, hebben zij alhamdulillah dit mooie pand in Zeist aangekocht. Het pand kost €600.000. Er is €250.000 betaald. En deze maand, voor eind van de maand, dienen zij €70.000 te betalen. En gisteren hebben wij, alhamdulillah rabbil alamin, een bedrag van €6.000 bij elkaar gebracht. Gisteren, het was vrijdag, mensen waren aan het werk. Ik doe een oproep op alle moslims die meekijken. Laat AUB deze moslims niet in de steek. Help deze broeders. Heel veel broeders hebben berichtjes gestuurd. Wie zijn de broeders? Waar is het pand? En ik heb alhamdulillah rabbil alamin alle vragen beantwoord. En ik verwacht dat vandaag, zoals Sheikh Khalifa gisteren zei, ik verwacht dat onze jongeren inshallah vandaag massaal gaan doneren, zodat wij inshallah naar een mooi bedrag gaan, dat zij alhamdulillah dit pand kunnen realiseren. Dit pand is hard nodig voor onze broeders, want wij hebben hier Sheikh Abdurrahman, Abdullah, Sheikh Isa, barakallahu fi. Dat zijn allemaal imams, bevoegd en bekwaam imams en ook Koranreciteurs. Alhamdulillah, komen ook vanuit onze Marokkaanse gemeenschap, Turks gemeenschap, Oeigoorse gemeenschap, komen moslims bij hun om het ijazah te halen in recitatiestijlen. Alhamdulillah rabbil alamin. Dus daarom, beste moslims, dit gebouw zal een waqf islami, een sadaqa jariya. Ik vraag jullie, doneer omwille van Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum. Al-ikhwa al-kiram, al-akhawat al-karimat, هذا هو اليوم الثاني للحملة المباركة
للمركز الإسلامي الثقافي بزايست لفائدة إخواننا المسلمين الأيغور من تركستان الشرقية التي استولت عليها الصين، وهجروهم ويعذبوهم ويسومونهم أشد العذاب. هؤلاء الإخوة فروا بدينهم واستوطنوا هولندا، وهم جماعة قليلة لكن أفعالهم كبيرة بحمد الله عز وجل. اشتروا هذا المكان بمبلغ 600,000، دفعوا 250,000، وقبل 31 يوليو 31/7 من هذا الشهر يجب عليهم أن يدفعوا مبلغ 70,000. البارحة الحمد لله جمعنا 6,000 أورو. الحمد لله هذا المبلغ فيه مبلغ سيدخل إن شاء الله من أحد الإخوة من أخ عبد الله، من أحد الشباب سيدخل بعض المبالغ. فلذلك الإخوة الكرام انضموا إلى هذه القافلة، انضموا إلى بنك الرحمن الذي وعدكم الله بالإخلاف. وكيف وربنا سبحانه وتعالى قال في كتابه العزيز: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. والله سبحانه وتعالى يقول أيضا: قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. ولذلك نطلب إخواننا المسلمين في هولندا بأن يقفوا مع إخوانهم ويبرهنوا على الجسد الواحد الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في تودهم وتراحمهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. والصدقة أيها الإخوة الكرام هي عبارة ودليل وبرهان على صدق الإيمان، كما قال النبي في الحديث، حديث أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري، حينما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأ، أو في رواية تملأان ما بين السماوات والأرض. والصلاة نور والصدقة برهان، والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. الشاهد عندنا في هذا الحديث والصدقة برهان. هذه الصدقة عبادة مالية أيها الإخوة الكرام. وقال علماؤنا إن الذي يتصدق بماله غلب 70 شيطانا، لأن الشياطين تعقد عند رأس المسلم وتخوفه من الصدقة. قال تعالى: قال الله تعالى: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. فإذا بارك الله فيكم وحفظكم الله تعالى، وعلى بركة الله الكلمة السميلود قبل أن نذهب إلى الصدقات. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله فيكم. بل سنذهب مباشرة سي نور الدين، سندخل مباشرة إلى عالم التبرعات والصدقات. إخواني المشاهدين المشاهدات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنطلق حملة جماعة إخواننا الإيغوريين من أجل جمع التبرعات والصدقات لشراء هذه البناية التي ستصبح مسجدا ومدرسة لتعليم وتحفيظ القرآن الكريم. ونسأل الله عز وجل أن يبارك في إخواننا وفي مجهوداتهم وفي حركاتهم وخطواتهم وسكناتهم، كما نسأل الله عز وجل أن يبارك في جميع المشاهدين والمشاهدات، وأن يمتعكم الله بأسماعكم وأبصاركم وقواتكم أبدا ما أبقاكم وقدر ما أحياكم. الصوت ربما كاين شي حاجة الإخوة يقول لك راه الصوت ماشي مزيان. نحن معكم. إنك خلاك سميتو سليخت بيت نيت مرة شو السنة شو كاكا خزار شوف الله يجزيك. نبدأ مباشرة أيها الإخوة الكرام الأخوات الكريمات في جمع التبرعات والصدقات لفائدة إخواننا الإيغوريين، وأسأل الله عز وجل أن يبارك في الجميع وأن يتقبل منكم وأن يبارك في أموالكم وأرزاقكم، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
على بركة الله. بسم الله. السيميلود عندنا ام ايبرون 10 الاورو. ام ايبرون 10 الاورو. ام يعقوبي 10 الاورو. ما شاء الله. ها ضلمز 50 الاورو. مريد 10 الاورو. اس اسقا ياو 10 الاورو. فان روي 10 الاورو. فان ار 20 الاورو. هذو غادي نديرهم دابا ان شاء الله. هذه مراد الايوب، وهذا التلميذ ديالي كيكتب لي دابا عبد العزيز بركان. عبد العزيز بركان الصدقه وصلات. سعيد مزقوط بارك الله فيك. هذو التلاميذ ديالي في اوتريخت صيفطنا لهم ان شاء الله. الله يسامح. مهم السي جلال عندنا اسكت صافي. طخ السي جلال زيد 120 ايرو. سيميرو دير الدعاء لهذا الاخوان هذو. هؤلاء الاخوان جميعا الذين ذكر اسماءهم سي نور الدين، نسال الله عز وجل ان يتقبل منهم صدقاتهم وان يبارك في ارزاقهم واموالهم واعمالهم، وان يجعل هذه الصدقات حجابا لهم من النار، وان يبارك في احبابهم واقاربهم وذويهم. صلى الله عز وجل أن يحفظهم من الأمراض والأسقام والأوجاع والعلل والفتن والمصائب، وأن يدفع عنهم بهذه الصدقة كل بلاء وباء وداء وشقاء، وأن يجعلهم من السعداء، وأن ينصرهم على الأعداء، وأن يحفظهم من شياطين الإنس والجان، إنه ولي ذلك والقادر عليه. سي ميلود عندنا عبد العزيز أبركان من اوتريخت، هذا احد الطلبه المجتهدين. 50 الاورو. ما شاء الله. عبد العزيز ابركان. نعم. 50 الاورو من الشباب. ادعي معه بالثبات. نعم. وإكمال حفظ القرآن الكريم. عبد العزيز أبركان، صلى الله عز وجل أن يوفقه الله لحفظ القرآن، وأن ييسر الله عليه حفظ القرآن، وأن يجعله من حملة القرآن ومن حفظة القرآن. اللهم وفقه للعمل بالقرآن وحفظ القرآن، ونسأل الله عز وجل أن ييسر له كل عسير، وأن يتقبل منه صدقته، وأن يحقق رجاءه، وأن يستجيب دعاءه، وأن ينزل عطاءه، وأن يقضي حوائجه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هشام عنباري حتى هو من الطلبة. 10 الاورو. ادعي معاه بالزوجة الصالحة إن شاء الله. نعم. يجيب له الزوجة الصالحة. إلا ما لقيتيش من هنا حتى لشهر واحد هشام راه عندنا مشاكل. يلا زيد سيدي. بسم الله. هشام عنباري، نسأل الله عز وجل أن يرزقه الله زوجة صالحة تسره إذا نظر، وتطيعه إذا أمر، وتصون عرضه إذا غاب أو حضر. اللهم وفقه لكل خير واحفظه من كل شر. اللهم إنا نسألك أن تيسر له كل عسير، جعل لضيقه فرجا ولهمه مخرجا، وأن تجعله من عبادك المتقين، وأن ترزقه من حيث لا يحتسب، إنه ولي ذلك والقادر عليه. نعم. وعند نعم سنأتي إليها. نأتي إليها. نعم. وعندنا الزوجة ديال أيوب نسرين الحبيشي، الذرية الصالحة والسعداء 20 الاورو. نعم. عندنا نسرين الحبيشي الزوجة ديال أيوب الطلحاوي ولد السي نور الدين، جزاه الله خيرا. الأخت نسرين ما شاء الله دائما معنا بالصدقات، الله يبارك فيها، والله يجعل الصدقة في ميزان القبول. الله يجعل بركة فيك، ويجعل بركة في صحتك، ويجعل بركة في راجلك. الله يحقق لك الرجاء، يستجب لك الدعاء. الله يرزقك شي ذرية صالحة، الله يفرحك بشي ذرية صالحة. الله يعطيك ما تمنيتي، الله يسهل عليك، الله يجيب لك التيسير، الله يفرحك، الله يعطيك كل خير، الله يفرحك في دارك، ويفرحك مع راجلك، ويفرحك بشي ذرية صالحة. صلى الله عز وجل يسهل عليك الامور ديالك، والله يحفظك، والله ينورك، ويجعل بركه في راجلك، ويجعل بركه في الوالدين ديالك، ويجعل بركه في الوالدين ديال راجلك، ويجعل بركه في العائله ديالكم. الله يجيب لكم التيسير. عندنا السميلود الاخ سعيد مزقوط، الطالب ديالي عاوتاني من اوتريخت. واحد دقيقه استنى نشوف سعيد مزقوط فين هو. اوكي معك. سعيد مزقوط من اوتريخت 20 الاورو. الوالد ديالو راه توفى، واليمه توفات. الدعاء له ولزوجته ولوالديه اللي توفوا. سعيد مزقوط. الوالدين ماتوا بجوج. الوالد سعيد مزقوط، الوالدين ديالك الله يتغمدهم بالرحمه الواسعه، الله يجعل الصدقه نورا عليهما في قبرهما، الله يجعل حجابا لهما من النار، الله يدخلها عليهم في القبور ديالهم بالرحمه والمغفره، الله يجازيهم خير الجزاء، ويدخل الميزان ديالهم بالحسنات، ويرفع لهم الدرجات، الله يجعلهم في اعلى الجنات، الله يسكنهم في الفردوس الاعلى، الله يجعل البركه فيك وفي الصحه وفي العائله، الله يتقبل منك، الله يخلف عليك، الله يرضي عليك، الله يعطيك كل خير، الله يبنيك قصر في الجنه ويحفظك في الدنيا والاخره، انه ولي ذلك والقادر عليه. نعم. ثم عندنا الاخ من بيلت هوفن. الاخ هو اللي افتتح مسكين صفت، الاخ عمر السوري، عمر البيرقوار
من سوريا 220 اورو. الله اكبر ما شاء الله. 220 اورو ما شاء الله. هذا اول. اول. الاخ اللي اعطى الامانه وصلت اعطى الشيخ عيسى 220 اورو. نعم ما شاء الله. الاخ عمر السوري البيرقدار. نعم. الاخ عمر السوري البيرقدار من مدينه بيلتهوفن ولا بيلت، ما شاء الله جزاه الله خيرا. اول مفتتح اللي افتتح لنا هذه الحمله بالمبلغ ديال 220 اورو. ما شاء الله جزاك الله خيرا. بارك الله فيك وأحسن الله إليك وحفظك الله من كل شر، وبارك الله فيك وفي مالك وفي رزقك وعمرك وفي بيتك وصحتك وأبنائك وأحبابك وأقاربك. صلى الله عز وجل أن يعم بالسلم والسلام والإيمان والأمان على بلدكم، وأن يحفظكم الله عز وجل، وأن ييسر أموركم، وأن يتغمد موتاكم برحمته الواسعة، وأن يعجل بالشفاء لمرضاكم. نسأل الله عز وجل أن يدخل عليك السرور في بيتك مع زوجتك وأبنائك وأحبابك، وأن يجعلك من السعداء في الدارين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. نعم. على بركة الله المشاهدين المشاهدات، شكون معنا باش صدقة في سبيل الله عاونوا الإخوان ديالنا وديالكم باش يبنيو باش يشريو هذه البلاصة ويدفعوا الدفعة الأولى اللي هي 70,000 من هنا الأخير ديال الشهر 7 في سبيل الله. أيها الإخوة الكرام، أعينوا إخوانكم، ساهموا معهم، ضعوا بصماتكم، اتركوا آثاركم. السي سعيد مزقوط تاع 20 اورو قال لك ماك 50 اورو فان زاد 30 اورو. ماشي. الله يجازيك السي سعيد. الله يجازيك السي سعيد ديالنا. هكذا الله. يكون المنفقون إذا أنفقوا رجعوا إلى الإنفاق وأنفقوا. صح. ومن علامات قبول الصدقة سين الدين الصدقة بعدها. نعم. صلى الله عز وجل. الأخ سعيد مزقوط سعيد مزقوط يتصور كل شيء. شي حفظا بسعيد لنا اشياء بيزي السعداء الدنيا الاخيره. شي حفظا بيزي صحين جار رزقينش هزاكي قبل ربي صدقه يشتي ميزان قبول شي جزاء بخير الجزاء. شي بي صدقه يزيد ورا الحسنات اش ما بيثورانش خذ رزق البركه. شوف فقا بغى القران، شوف فقا بغى الدين، شوف فقا بغى الطاعه العباده، شي بيزي مؤمنين زي صالحين. هذه بالبركه ذيك. الله اكبر ما شاء الله. يلا المشاهدين المشاهدات شكون معنا؟ Beste kijkers thuis, beste moslims, nog een herhaling voor de nieuwe kijkers. Wij bevinden zich bij Islamitisch Cultureel Centrum hier in Zeist van Renenweg 163. Bij onze broeders, de Oeigoorse moslimgemeenschap in Nederland. Ongeveer 3000 Oeigoren zitten hier. En alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze hebben dit mooie pand, een hele groot pand, gekocht hier in Zeist. Jullie mogen ook langskomen, het gebouw is open, jullie mogen sadaqa langsbrengen. Het gebouw kost 600.000 euro, 602.000 euro. Zij hebben 250.000 euro betaald. En alleen omdat er met coronaperiode het collecteren, afspraken bij moskee, bezoeken, is het heel moeilijk gegaan. Waardoor zij in de problemen zijn gekomen. Ze moeten 31 juli 70.000 euro betalen. 31 juli moeten zij 70.000 euro betalen. Deze broeders, ze zitten hier al sinds 2011. Zitten zij hier een gigabedrag te betalen aan de huur. En nu hebben ze gezegd, we gaan het gewoon kopen. En help deze broeders. Ik kreeg 1,5 maand geleden een telefoontje. En ik heb kennis gemaakt met de sheikhen. Sheikh Isa en Sheikh Abdurrahman. Dat zijn 2 bevoegde, bekwame imams. Die bevoegd zijn in Koran-stijlen, Koran-recitatiestijlen. En dat ook een aantal Marokkaanse imams, Turkse imams, bij hun komen voor ijaza, voor bevoegdheid en bekwaamheid. En alhamdulillah, Sheikh Abdurrahman was een imam in de Emirat al 10 jaar. Sheikh Isa was in Jamiat al-Iman in Yemen. Dat zijn alhamdulillah onze broeders, dat zijn Ahl Sunnah wal Jama'a. Zoals jullie weten, het Oeigoorse gemeenschap is door China wordt door China onderdrukt. 5 miljoen, meer dan 5 miljoen moslim-Oeigoren zitten in concentratiekampen. China heeft het hele land veroverd omdat
Oost-Turkestan een land rijk is aan ijzer, aan goud, een land rijk is aan olie, een land rijk is aan gas, een land rijk is aan landbouw, aan vee. En ook wat heel belangrijk, de Oeigoerse gemeenschap is dat zijn trotse moslims. Trotse moslims, heel veel geleerden kwamen uit die hoek. En we hebben gezien hier in Zeist, mashallah, mashallah, dat zijn, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu hasibuhum, dat zijn, alhamdulillah, broeders. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سنأتي إليها إن شاء الله ما شاء الله dat zijn broeders inshallah die wij heel goed kennen en daarom beste jongeren die ons volgen, die naar ons kijken, larham al-walidin, deel de link zoveel mogelijk dat wij deze broeders helpen. We zijn hier, alhamdulillah, kijk, we hebben allemaal druk agenda. We hebben heel veel afspraken, maar als onze broeders een beroep op ons doen, dan moeten wij deze broeders helpen. Als ik kan helpen, dan kom ik helpen. En ik help graag moskeeën, dat zij, alhamdulillah, blijven bestaan, dat ze gebouwd worden, dat ze verder gaan. Wij helpen deze moskeeën. En alhamdulillah, onze broeders, heel veel broeders, wie zijn die broeders? Dat zijn Ahl Sunnah wal Jama'a. Wallah ja'al baraka. Wil jij kennis maken, alhamdulillah, wil jij Koran memoriseren, wil jij, alhamdulillah, of ken jij de Koran uit je hoofd en je wil al-ijaza hebben, en riwaya van Shu'ba, of riwaya van Hafs aan Asim, je bent hier van harte welkom. Je zit nu thuis te kijken, beste jongeren, beste moslims, deel de link en stuur jouw donatie. Als wij gewoon, ik zag net een aantal jongeren uit Utrecht, Sir Abdelaziz, 50 euro, 20, 30, 10, 5. Heb jij niks? Doe dua voor deze broeders. Deel de link binnen jouw netwerk. Als jij de link deelt in een netwerk van 30, 40, ongetwijfeld zullen 2, 3 mensen gaan doneren. Barakallahu fikum, we willen inshallah een succesvol avond vandaag, dat wij naar een mooi bedrag, zodat onze broeders niet in de problemen komen. En wij zitten hier, moslim Marokkanen, met moslim Oeigoeren. Onze doel is één. Onze God, Allah subhanahu wa ta'ala, is één. Onze profeet is één. Onze Koran is één. Doelstelling, tevredenheid van Allah subhanahu wa ta'ala. Doelstelling is dat wij opkomen voor onze broeders en voor onze moslimgemeenschap. Daarom, beste kijkers, beste moslims, fi sabilillah, ala barakatillah. Mashallah, mashallah. Ik heb hier een aantal donaties. Mashallah, rahman ar-rahim. Ala barakatillah. Ken je حاجة؟ نعم رأيت أعلول ما شاء الله. onze broeder Fatih هذا طالب عندنا تركي. فاتح أيدوغلو أيدوغ 10 أورو. اللهم بارك في أخينا فاتح. اللهم احفظه بحفظك واستره بسترك. اللهم بارك في عمره وبارك في صحته. Mocht Allah subhanahu wa ta'ala onze broeder Fatih zegenen. Mocht Allah subhanahu wa ta'ala het voor jou accepteren. Mocht Allah subhanahu wa ta'ala jouw hart vullen met de iman. Inshallah, in heel veel standvastigheid geven. Mocht Allah subhanahu wa ta'ala jou heel veel geluk schenken. Allahu barik, Allahumma barik, Allahumma barik. أعلول 100 إيرو. أعلول 100 إيرو. اللهم بارك في هذا المتصدقين. اللهم بارك في عمره وبارك في صحته وبارك في أهل بيته. اللهم تقبل منه هذه الصدقة. اللهم نمي له هذه الصدقة. اللهم اجعل هذه الصدقة حجاب له من نيران. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سي خليفة الريال السعودي ما فارق خاب عنه. خاب عنه. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. أخ عيسى
أخ عيسى تفضل. سي جلال. الأخت عائشة أم النور. أم أنور. هي كتبت بالمعرف، أنا قرأته. أم أنور. أختنا عائشة أم أنور من مكة المكرمة. أعتقد كتبت ريال سعودي من مكة المكرمة. نعم. 5000 ريال، يعني 1250 €. سي جلال 1250. ما شاء الله ما شاء الله. سيميلود دير الدعاء لهاد أختنا الفاضلة عائشة أم النور التركستانية من مكة المكرمة من بلاد الحرمين. الله أكبر الله أكبر. الأخت عائشة أم أنور التركستانية من مكة المكرمة تساهم مع إخواننا بمبلغ ديال 5000 ريال، ما يعادل 1250 €. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. الأخت عائشة، نسأل الله عز وجل أن يدخل عليك السرور كما أدخلته على إخواننا، وأن يبارك فيك، وأن يبارك في مالك ورزقك وعمرك وبيتك، وأن يبارك في ولدك أنوار، وأن يجعله من السعداء، وأن يوفقه الله للدين والطاعة والعبادة، وأن يصلح له الحال والأحوال، وأن يوفقه لصالح الأعمال. نسأل الله عز وجل أن يبني لك قصرا في الجنة، وأن يحفظك في الدنيا والآخرة، وأن يمتعك بسمعك وبصرك وقوتك أبدا ما أبقاك وقدر ما أحياك، وأن يحقق رجاءك، وأن يستجيب دعاءك، وأن ينزل عطاءك، وأن يقضي حوائجك. نسأل الله عز وجل أن يعينك كما أعنت إخواننا، وأن يبارك في مالك وفي بيتك وأحبابك وأقاربك، وأن يجعل هذه الصدقة حجابا لك ولأهلك ولأحبابك من النيران. ونسأل الله عز وجل أن لا يخيبك في الدنيا والآخرة، وأن يدخلك الجنة يوم القيامة بلا حساب ولا عقاب ولا سابقة عذاب، إنه ولي ذلك والقادر عليه. فجزاك الله خيرا وبارك الله فيك وأحسن الله إليك. ما شاء الله. شكون معنا؟ ما شاء الله ما شاء الله. شكون معنا في سبيل الله أيها الإخوة الكرام؟ هذه أختنا عائشة ما شاء الله. صلى الله عز وجل أن يحفظها وأن يحفظكم جميعا أيها المشاهدون أيتها المشاهدات. شكون من الموالي في سبيل الله؟ كان قدمنا أعلول ياك درنا 100 €. كذا أعلول اللي كان تصدق 100 €. الأخ تركي فاتح جزاه الله خيرا. ما شاء الله. صلى الله عز وجل أن يتقبل منكما، وأن يبارك فيكما، وأن يخلف عليكما خيرا مما أنفقتما، وأن ينفق عليكما من خزائنه التي لا تنفذ، وأن يجعل هذه الصدقة في ميزان حسناتكما وحجابا لكما من النار، وأن يحفظكما من الأمراض والأسقام والأوجاع والعلل والفتن والمصائب، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ما شاء الله. على بركة الله أيها المشاهدون أيتها المشاهدات. شكون معنا في سبيل الله؟ زنزان. كولومبورغ. لا مش لا اسمه كله كولومبورغ. هذا امستردام. عبد العزيز زنزان. كيف الأخ عبد العزيز زنزان من مدينة أمستردام جزاه الله خيرا، كيساهم معنا ب50 €. الأخ عزيز زنزان، عبد العزيز زنزان، جزاك الله خيرا، بارك الله فيك وبارك في مالك ورزقك وعمرك، وحفظك الله في دينك وعرضك وإيمانك وعقيدتك. صلى الله عز وجل أن يصب عليك الخير صبا، وأن يحفظك قائدا وقائما وراقدا، وأن يخرج لك من بركات الأرض، وأن ينزل عليك من بركات السماء، وأن يحفظك من كل بلاء وباء وداء وشقاء. صلى الله عز وجل أن يبارك فيك وفي أحبابك. صلى الله عز وجل أن يتغمد والدك برحمته الواسعة، وأن يجعل صدقتك نورا عليه في قبره وحجابا له من النار، وأن يدخل عليه في قبره بهذه الصدقة شآبيب رحمته، وأن يثقل ميزانه بالحسنات، وأن يرفع له الدرجات، وأن يسكنه في الجنات. الوالدة ديالك الله يجعل فيها البركة، الله يطول لها في العمر، الله يرزقها الصحة والسلامة والعفو والعافية، ويجعل البركة فيكم في الزوجة وفي الأولاد وفي الوالدة وفي العائلة. الله يحفظكم، الله ينوركم، الله يتقبل، الله يخلف. ما شاء الله. نواصل أيها الإخوة الكرام مشاهدي ومشاهدات. شكون معنا بشي صدقة في سبيل الله؟ يلا على بركة الله في سبيل الله أيها الإخوة الكرام. أعينوا إخوانكم، أعينوا بيت الله، بيت الله يناديكم وإخوانكم ينادونكم، فاستجيبوا لأمر الله واستجيبوا لإخوانكم وساهموا معهم وضعوا بصماتكم. من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. على بركة الله أيها الإخوة الكرام.
من معنا في سبيل الله؟ معنا أيها الإخوة الكرام؟ صدق في سبيل الله. تذكروا موتاكم، تذكروا أحبتكم، تذكروا أحبابكم، تذكروا موتاكم الذين قبروا ودفنوا، هم بحاجة إلى صدقتكم، والصدقة ينتفع بها الأحياء والأموات، فتذكروهم وأنفقوا عليهم وتصدقوا عليهم. وأسأل الله عز وجل أن يتغمد موتانا وموتاكم برحمته الواسعة، وأن يدخلهم فسيح جنانه بجوار أنبيائه ورسله، إنه ولي ذلك والقادر عليه. يلا في سبيل الله شتمثنا ذي سمثنا غدا ونجاب البركة عاون ثشتمثون ينادي مسلمان زي الإيغور يحفظ ربي عز وجل فغن زي ثماثن سن مساكين مظلومين مضطهدين تعدى بنتين عاورن ذاغا هولندا قبريتنا هولندا عزمة سنتي ورا ما شاء الله كني ونعاود عزمة سنتي ورا نون عزمة في ورا جيوب نون. افتحوا لهم أبواب جيوبكم وأعينوهم في سبيل الله عز وجل وأدخلوا عليهم السرور. من معنا أيها الإخوة الكرام؟ سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي الناس أحب إلى الله؟ قال أحب الناس إلى الله تعالى أنفعهم للناس. فالذي ينفع الناس هو من أحب الناس إلى الله عز وجل، فكونوا من أحب الناس والعباد إلى الله بنفعكم وعونكم لإخوانكم. شكون معنا في سبيل الله؟ ما شاء الله. سعيد مزقوط سعيد مزقوط من الطلبة ديال السنور الله يحفظه ما شاء الله. يلا شكون معنا في سبيل الله؟ شكون معنا في سبيل الله؟ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. انطلاقة جيدة تبشر بالخير. صلى الله عز وجل الإخوان ديالنا غادي تفرحوهم المشاهدين المشاهدات، تفرحوهم بالصدقة ديالكم باش يجمعوا شي مبلغ مزيان باش يأديوا الدفعة ديالهم الأولى ديال 70,000. الله يسهل عليهم، الله يجيب لهم التيسير. الأخ سمير الجزائري نعم امبارح كنا في الحقيقة قلناه ولكن هو كان مازال الآن دفع ما شاء الله. ودعوا مع الوالدة ديالو والوالد ديالو. نعم. الأخ سمير الجزائري، نسأل الله عز وجل أن يبارك في أخينا سمير، وأن يتقبل منه، وأن يخلف عليه، وأن يحفظه، وأن يتغمد والده برحمته الواسعة، وأن يدخله فسيح جنانه بجوار أنبيائه ورسله. اللهم اجعل قبر والده روضة من رياض الجنة ولا اجعله حفرة من حفر النار. اللهم نور عليه قبره وسع له في قبره مد البصر، جازه بالإحسان إحسانا وسيئات عفوا وغفرانا. لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله واجعل الجنة داره وقراره. اللهم بارك في والدته، اللهم امتع باسمها وبصرها وقوتها، وارزق صحته والسلامة والعافية. اللهم كن لها وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا، احفظها بحفظك واسترها بسترك تولها برعايتك. الأخ سمير اللهم بارك في أخينا سمير وفي بيته وماله ورزقه وأحبابه وأسرته، إنه ولي ذلك والقادر، أنت ولي ذلك والقادر عليه. نواصل أيها الإخوة الكرام، نحن دائما معكم نناديكم في سبيل الله عز وجل. ساهموا مع إخوانكم، ضعوا بصماتكم في هذا المسجد. أفضل الصدقات كما قال العلماء هي التي تنفق على بيوت الله عز وجل. فالصدقة على المسجد في سبيل الله ولبيت الله فيها جوج الحوايج، أنك تعطيها لله ولبيت الله عز وجل. فالمساجد بيوت الله في الأرض، فإذا كان الله عز وجل كما جاء في رواية أنه يكرم الزائر، فما بالكم بالذي أنفق من ماله من أجل إعلاء كلمة الله في بيوته في الأرض. هلموا أيها الإخوة الكرام، بارك الله فيكم، كن يحفظ ربي عز وجل، وني تعاون انت مزيده، وني بنان، وني عدرن، وني سجحان غاسي الدجاجه هذا مقرن ربي سبحانه وتعالى. لكن يحفظ ربي عز وجل ذوني يا بالبركه، كن يصلح ربي يصحى بيضاون ون وتتوشش تمثون سمن ميجان بن ميجان باش مسخ الله اللي عنده شي صدقه كيما كانت مزيانه عند ربي سبحانه وتعالى. يلا على بركه الله. إن شاء الله. جلالي اكس يا جلال، غادي ندير واحد الاكسي ان شاء الله. actie 100 keer 20. خير يلا. ها؟
Een 50 keer 50. 50 keer 50. خير إن شاء الله بالبركة. ابدأ ولمحكمتكم الموقرة واسع النظر. تنسحب المحكمة للمداولة. رفعت الجلسة. حكم القاضي على بركة الله. المشاهدين مشاهدات غادي نبداو واحد الاكسي انجيج اكسي 50 ايرو وانت تعزيو نشمثنا ذي سماتنا وني زمان دائما بطبيعة الحال لما كنعملوا واحد الاكسي كنديروه الناس اللي قادرين باش يساهموا معنا. اما جميع الصدقات فهي مقبولة مرحبا بها. إلك دوناسي إز فيلكم دائما سي نور الدين كيقولها في الحملات ياك سي نور الدين. بارك الله فيكم. خصنا شي بطل نريد بطلا يفتح لنا هذه الحملة ولا هذا الأكسي ب50 ايرو في سبيل الله. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن من الناس مفاتيح خير مغاليق شر وإن من الناس مفاتيح شر مغاليق خير فطوبى لمن جعل الله مفاتيح الخير على يديه وويل لمن جعل مفاتيح الشر على يديه. كن أيها الأخ الكريم أو أيتها الأخت الكريمة كوني مفتاح خير لهذه الحملة. والرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الآخر من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. افتحوا هذا الباب أيها الإخوة الكرام ليجعلكم الله مفاتيح خير. عندنا ام حنيفي 20 ايرو وعندنا ال منصوري 50 ايرو. حنيفي والمنصوري جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم تقبل الله منكم وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم وحفظكم الله من كل شر ومن كل سوء ومن كل ضر ومن كل مكروه. نسأل الله عز وجل أن يرزقكم السعادة في الدنيا والآخرة إنه ولي ذلك والقادر عليه. ما شاء الله. إذن أول مفتتح لهذه الحملة ب50 هو الأخ المنصوري جزاك الله خيرا نصرك الله في الدنيا والآخرة. يلا شكون معنا أيها الإخوة الكرام الأخوات الكريمات. دابا خصنا شي اخت ان شاء الله شنو تبات نعاود اتيري اثنين شي اخت اللي غادي تكون رقم 2 في هذه الحمله على بركه الله. مؤمنين والمؤمنات ياك السي نور الدين المتصدقين والمتصدقات. شكون معنا في سبيل الله. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولياء بعض يامرون بالمعروف وينهون عن المنكر. يا بالبركه. ما شاء الله ما شاء الله. الله. أسامة ابن الشيخ عيسى 50 أورو. اللهم بارك في أسامة. اللهم بارك في أسامة. اللهم اجعله خير خلف لخير سلف. اللهم اجعله من الذرية الصالحة التي تعبدك ولا تشرك بك شيئا. اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. اللهم ارزقه علما ينفعه وعملا يرفعه. اللهم بارك في صحته وبارك في إيمانه وإسلامه. اللهم اجعله في طاعتك وطاعة رسولك وطاعة الوالدين. اللهم احبب إليه الإيمان وزينه في قلبه وكره إليه الكفر والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين آمين آمين والحمد لله رب العالمين. أيها الإخوة الكرام beste kijkers thuis. We hebben net een actie, we willen graag 2.500 euro binnenhalen. Graag omwille van Allah subhanahu wa ta'ala. Doe mee, ik weet dat er een aantal kijkers zijn. Misschien straks komen heel veel kijkers. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Maar ik vraag jullie omwille van Allah subhanahu wa ta'ala om deze broeders hier in Zeist, de Oeigoorse gemeenschap, te helpen. Zij hebben het een mooie pand gekocht. Die zij hebben gemaakt als Islamitisch Cultureel Centrum. Alhamdulillah voor da'wa, voor aanbidding, voor onderwijs, voor Koran memorisatie. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Het pand kost 600.000 in 2000. Zij hebben 250.000 al betaald. Zij moeten voor 31 juli 70.000 euro betalen. Barakallahu fikum. Doe mee in. Alsjeblieft, help je broeders hier in Zeist. Barakallahu fikum wa hafidakumullahu ta'ala. Jalali Ahid wahda.
أمياتي 20 الأورو. اللهم تقبل من هذا المتصدق صدقته، اللهم انمي له صدقته، اللهم اجعل صدقته مثل الجبال، اللهم اجعله تحت ظل صدقته، اللهم احبب إليه الإيمان وزينه في قلبه وكره إليه الكفر والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين. اللهم تقبل منه هذه الصدقة، اللهم انمي له هذه الصدقة، اللهم بارك له في صدقته، اللهم اجعلها صدقة جارية، اللهم احفظه بحفظك واستره بسترك وتوله بولايتك. نعم. يا المشاهدين الأعزاء، المشاهدات الكريمات، أكسي راه مازال خدام. خصنا 48 شخص اللي غادي يساهموا معنا ب50 الإيرو في سبيل الله. 50 يورو أيها الإخوة الكرام أنك تساهم بها في بناء بيت الله عز وجل. فهذه المركز أيها الإخوة الكرام سيشتريه إخواننا وسيصلحونه ثم يصبح مسجدا ومدرسة، وسيكون السبب في ذلك أنتم أيها الإخوة الكرام. وأسأل الله عز وجل أن يجعلكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. شو اللي غادي يبدأ بشي 50 على بركة الله، 50 إيرو في سبيل الله. يلا المشاهدين المشاهدات في سبيل الله، الحمد لله ما عرفنا عليكم إلا الجود والكرم والعطاء والسخاء. وصلى الله عز وجل أن يتقبل منكم وأن يبارك فيكم. الحمد لله ذي قال الحملات يعذان جبدا نزرى غير خا، نزرى غير الكرم، نزرى الجود الزيون الصدقات المساهمات. حفظكم الله وجزاكم الله خيرا على بركة الله. جميع المساجد التي بنيت في هولندا بنيت نتيجة تعاون المحسنين والمحسنات، فما المساجد إلا جهود مكثفة لأناس أنفقوا في سبيل الله. وأسأل الله عز وجل أن يتقبل منكم جميعا. شكون معنا في سبيل الله على بركة الله. والحمد لله شفنا بعض المساجد اللي هي كبيرة جدا وجماعات كبيرة، ومع ذلك لقوا الصعوبة في البناء لأن المصاريف هي جد مرتفعة أيها الإخوة الكرام، باهظة جدا. فالمصاريف غالية والجماعة كبيرة وما تقدش عليها، كتر باش دير الحملات وخرجات خارج هولندا. فما بالكم بهؤلاء الإخوان اللي هم ثلة قليلة جدا. الإخوان ديالنا الإيغوريين اللي موجودين في الزايد راه غير مجموعة صغيرة، ولكن كما قال سي نور الدين في البداية المجهودات ديالهم كبيرة ما شاء الله، فخصنا نعاونوهم. نقول لكم الإخوان راه ما شاء الله. البارح الأخ ديالنا واحد الأخ منهم قرأ علينا عنده مجاز في قراءة حفص ياك ما شاء الله. كما كتشوفوا حافظين القرآن وكيقراو مزيان وعندهم مخارج الحروف وعندهم الإتقان في الحفظ، فهذا من فضل الله. سي ميلود عندنا اخ اي صاوت 50 الأورو. نعم نقص واحدة سي جمال. رحت منين؟ خلاص خلاص خلي سي جلال نقص. معليش وحده وتكتشن كشتن ونيت نقوا مليح لا تظهر انا شي خاطري القطاع من هذا نسيت مزال صافي يقول لي كنقول الميكروفون خدمت خرجت حسيت ليش حسيت زي العرب ولكن في صحيح هي ليس عليكم جناح. أخذنا فذاتين بطارية باتري إيزي لا خيال. أخذنا فذاتين بطارية. Beste kijkers thuis, beste moslims, tweede dag benefiet ten behoeve van onze broeders, Oeigoorse moslimgemeenschap hier in Zeist. Die heeft een pand gekocht, een pand die 600.000 euro kost. Er is 250.000 euro betaald. Zij moeten voor 31 juli een bedrag van 70.000 euro betalen. En dat hebben zij niet, gezien de corona, gezien dat er de afspraken in moskee niet doorgingen, gezien dat er te weinig mensen kwamen naar de moskee, is het heel moeilijk om dit bedrag bij elkaar te brengen. Zoals jullie weten, beste moslims, de Oeigoorse gemeenschap wordt nog steeds onderdrukt
onderdrukt en gevangen genomen door China en mishandeld ook door China. Bijna 5 miljoen moslims in concentratiekampen. Deze broeders hebben de vlucht geslagen en ze zijn hier aangekomen in Nederland, 3000 daarvan, omdat zij, alhamdulillah, hun identiteit willen behouden, de aqida willen behouden, hun normen en waarden. Ze willen de Koran blijven memoriseren en onderwijzen. Willen zij dit prachtige centrum doorzitten. Barakallahu fikum. Dus ik vraag jullie omwille van Allah subhanahu wa ta'ala. We hebben een actie van 50 keer 50. We hebben nu 3 mensen die mee gedaan hebben. Als je geen keer 50 kan betalen, 20 is van harte welkom, 10 is van harte welkom, 5 euro is van harte welkom. Wat je kan missen is van harte welkom. Jouw dua hebben wij hard nodig. Kijken, barakallahu fik, is ook hard nodig. Delen van de link is ook hard nodig. Barakallahu fikum, hafidakumullahu ta'ala, wa awakumullah. Yes, Mirud. ما شاء الله. يلا سيدي على بركة الله. على بركة الله. صح صح. ونربولي وياك. بسم الله على بركة الله. المشاهدين المشاهدات، الحملة مستمرة، نحن دائما معكم. شكون معنا بشي صدقة في سبيل الله على بركة الله. أيها الإخوة الكرام، نحاولوا نديروا هذا الأكسي ترحما على موتانا الوالدين والعائلة والأحباب والأصدقاء. اللي عنده شي واحد مات من العائلة ديالو يعطي عليه هذه الصدقة في سبيل الله، لأنه عندنا مجموعة من الأحاديث التي جوز فيها النبي صلى الله عليه وسلم الصدقة على الأموات، من بينها الحديث الذي في الصحيحين وهو من حديث سعد رضي الله عنه، كما جاء هكذا أن سعدا رضي الله عنه جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، إن أمي افتلتت نفسها ولا أراها لو بقيت إلا وتصدقت، أفأتصدق عنها يا رسول الله؟ قال: نعم. العلماء شراح الحديث يقولون أن سعد هنا هو سعد بن معاذ رضي الله عنه، جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، إن أمي افتلتت نفسها، أي ماتت فجأة. قال له: إن أمي افتلتت نفسها ولا أراها لو بقيت إلا وتصدقت. فسعد رضي الله عنه يعرف أن أمه تحب الصدقة وتتصدق في سبيل الله، ماتت فجأة، فقال: يا رسول الله، هل يجوز لي أن أتصدق عليها؟ قال: نعم. فجوز له النبي صلى الله عليه وسلم أن يتصدق على والدته بعد موتها، فتصدق عليها بستانا كاملا، جعل لها حائط الخراف، وكانت الثمرة الواحدة يغتدي بها الرجل يوما كاملا. انظروا أيها الإخوة الكرام إلى سعد رضي الله عنه الذي تصدق على والدته بستانا كاملا، فهذا البستان رآه صغيرا ذليلا حقيرا لا يساوي شيئا مع فضل أمه وإحسانها عليه. شكون معنا أيها الإخوة الكرام؟ ثم جاءت امرأة أخرى في حديث آخر، جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم قالت: يا رسول الله، إن أمي ماتت أفتصدق عنها؟ قال: نعم. ثم جاء في حديث آخر رجل قال: يا رسول الله، إن أبي مات وترك مالا ولم يوصي، أفتصدق عنه يا رسول؟ قال: نعم. كل هذه الأحاديث تشهد أيها الإخوة الكرام أن الرسول صلى الله عليه وسلم قد جوز للأبناء أن يتصدقوا على آبائهم وأمهاتهم، وخصوصا وعموما على المسلمين والمسلمات والأحباب. شكون معنا في سبيل الله أيها الإخوة الكرام؟ يلا هو غينين نجدم زوارو تغيب زي صدقة خيمان. Barakallahu fikum. Wie van de kijkers, beste moslims, blijf doneren alsjeblieft. Barakallahu fikum. Hafidakumullah wa awakumullah wa nasarakumullah ta'ala. مرحبا بكم وبصدقاتكم. ساهموا مع إخوانكم فهم في أمس الحاجة إلى صدقاتكم. بارك الله فيكم وحفظكم الله تعالى وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Beste moslims, doe mee alsjeblieft. بارك الله فيكم, doe mee. نحن ننتظر أيها الإخوة الكرام، أيتها الأخوات الكريمات، ننتظر هذا الذي سيفتح لنا حملة الصدقة والتصدق على الوالدين
سواء كانوا أحياء أو أمواتا، إلى ميتين طلبوا لهم الرحمة، وإلى حيين الله يحفظهم، مرا موثن الله يرحمهم، مرا دانث يحفظ ربي عز وجل. يلا شكون معنا في سبيل الله؟ ما شاء الله. شكون معنا في سبيل الله؟ بيزقان إذيريك هارفل يا شيخ عيسى. على بركة الله المشاهدين المشاهدات، شكون معنا في سبيل الله؟ نحن دائما ننتظر في انتظار صدقاتكم وتبرعاتكم، وسنباشركم بالدعاء، وصلى الله عز وجل أن يستجيب لكم دعاءكم. الله يستجيب لكم الدعاء. ما شاء الله. أعلول ما شاء الله. أعلول 50 يرص نور الدين من المساهمين معنا ما شاء الله، لا البارح ولا اليوم. أعلول نعم اليوم جوج مرات 100 ودابا 50 ما شاء الله. نعم ما شاء الله. والبارح كان معنا أعلول، جزاك الله خيرا بارك الله فيك. هذا أكيد من عائلة سعيد أعلول، من عائلة ديالو السي نور الدين. ربما من عائلة كنعرفوا سعيد أعلول في بارنوفيلد. صلى الله عز وجل أعلول الله يتقبل منك، الله يخلف عليك، الله يجازيك بخير، الله يجعل الصدقة في الميزان قبول، الله يعطيك كل خير، يفتح عليك فتيحة الخير، يحفظك من سوء المصير، الله يجيب لك التيسير، الله يرزقك التوفيق والسداد والهدية والرشاد. صلى الله عز وجل أن يحفظك بحفظه، وأن يسترك بستره، ويتولك برعايته، وأن يجعل هذه الصدقات في ميزان حسناتك وحجابا لك من النار، وأن يحفظك الله عز وجل من الأمراض والأسقام، إنه ولي ذلك والقادر عليه. بارك الله فيك. يلا شكون معنا المشاهدين والمشاهدات في سبيل الله؟ شكون معنا في سبيل الله أيها الإخوة الكرام؟ ما شاء الله. إن شاء الله يكون خير إن شاء الله. سيأتي الخير إن شاء الله. إن شاء الله. الله وبركاته. إخواني الكرام الشباب، أنا أريد أوجه رسالة أخصغ السيوض جنتبرت في إخوانينو يثاونا الشبابنا ماني في الجامعة إخوة نشينا قنقيم ذاني تاتين ترجا الصدقات نوم أدفنت أقنقيم وانقنيض وانتقنيض أقنق ذاني تاتين إن شاء الله بإذن الله سبحانه وتعالى حتى ما يكمل المبلغ أني غانغ ذوك زجيف إن شاء الله يتنوض. نطلب الله سبحانه وتعالى أن يساعدنا ويساعدكم إن شاء الله أن معاون مرة باش نوض يعني المقصود النغ إن شاء الله. يا إخوة يا شباب ثاونا الله يجزيكم بخير، زعما نعاونث الإخوانا الله يجزيكم بخير، نشين مرة نتعاون في سبيل الله عز وجل، وأنا معاون إن شاء الله غار الشغرة وانيتتي غار العمل وانيتتي فاش الله سبحانه وتعالى غادا نغيبارك ذي صحنا ذي ثاونا ذي أرزقنا وسيدي ذي المال كذلك. فتفضلوا الإخوان الله يجزيكم بخير إن شاء الله، لأن نهارا وغس يومين، اليوم يعني اليوم الثاني لجمع التبرعات لإخواننا التركستانيين في زايست إن شاء الله. يا إخوان جزاكم الله خيرا. أنقث باست النغمارة إيوا سيدي ونيوا سهما هذه سهم إن شاء الله، لأن نشي المسلمين الحمد لله موجودين دي هولندا ما رنسمون إخف نشي المسلمين دي جن مرة دي هولندا نجا 5 يورو يجن أتفذ
الإخوانينا هذا سنخرج مزيدا سن وثم بدون ما ندقر خيخ في النق، بدون ما ندقر خيخ في النق نصعب خيخ في النق، وإنما غار 5 يورو أو 10 يورو بنادم إيوا سيدي أنعم شي حاجة دروس، ولكن خصني يريد قطاس. الله يجازيكم بخير أيها الإخوة الكرام. أنا معاون مرة نخصغ بأن الرقم اللي يدي خزام إيوا سيدي رخوا قد 8155 إن شاء الله إلا نتعاين هذا يوض غايج مبلغ 70,000 75,000 بإذن الله سبحانه وتعالى. يقيم نهار التوشا يا مسلمين أن قفوس مرة إن شاء الله يد في يد بإذن الله سبحانه وتعالى باش غادي نعاونوا الإخوان ديالنا في وسطنا. الله يجازيكم بخير، يعني ساهموا معنا، بارك الله فيكم، ديروا المجهود، بارك الله فيكم، اجتهدوا، لأن المال مال الله سبحانه وتعالى. الإنسان إذا انفق ب10 أو ب20 أو ب30 الله تعالى يخلفها بدون شك، والله والله ثم والله حتى يخلفها الله سبحانه وتعالى بدون. ثم يعني تعرف بأن الصدقة منين غادي تمدها أنت يقبضها الله سبحانه وتعالى قبل ما يمد يعني ما يقبضها الشخص اللي محتاج فيه. أولا أنت تساهم، يعني المساهمة ديالك تكون في يد الله سبحانه وتعالى، ثم من يد الله إلى يد المحتاج. يا إخوة نديروا المجهود ديالنا، الله يجازيكم بخير. الصدقة هي مفتاح الخير، نديروا المجهودات ديالنا أيها الشباب، الله يجازيكم بخير. ثم تمني غزايوما يا شباب يا شباب يا شباب يا إخوة يا مسلمين يا مؤمنين في هولندا، يعني يجن هذه السيوض الخباري والنظمي، كل واحد يوصل الخبر. يعني احنا عندنا واتساب، تليفونات ان شاء الله سهله، الانسان واحد يبلغ لل1000 2000 في الدقيقه. والله يجزيكم بخير، ساعدونا، يعني بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hürmetlik Şarkı Türkistanlık Uygur cemaati, hasaten Gollandiyada yaşayotgan Uygur cemaati. Bugün biz Marrakeşlik qarindoshlarimizningki yordamida bu merkezimizni setib olish uchun i'ona to'plag'inimizning 2-chi kuni de turib o'tibmiz. 2-chi kunida davom qilib o'tibmiz. Hurmatli qarindoshlar, biz bu markazni setib olsak, shu o'zimizga setib olamiz. Shuning uchun biz shu Gollandiyada yashaganlar eng boshda yaxshi shaklda harakat qilishimiz lozim. Mana bu yanimizda o'tirgan qarindoshlarimiz o'zining tonish bilishlariga, yaqin yoranlarga mushu bo'lgan faoliyatni yo'llab, ulardan har turli yordamlar kelyotdi qarindoshlar. Bu yordam kompaniyasida az bo'lsa az bo'lgancha, ko'p bo'lsa ko'p bo'lgancha, nimaga qadri bo'la olsa qadri bo'la olgancha yordam qilaylik qarindoshlar. Qarindoshlar, payg'ambar alayhisolatu vassalam hadis sharifda shunday deydiki, sizlar o'zinglarni jahannamdan bir xurmaning yarimichilik bo'lsa-mu sadaqat qilib o'zinglarni jahannamning o'tidan qutuldiringlar deydi. Unda bo'lgankan qarindoshlar, biz bu mol mulkimizni shu dunyoda xayrga, yaxshilikqa, sadaqa joriyaga xarjlasak, uning ta'siri, uningki savobi biz bilan oxiratga birga ketadi. Ammo yeyish, ichish, normal dunyo mashg'uloti uchun xarjlasak, uning hech bir ta'siri bo'lmaydi. O'zimizningki badanni cho'ngaytgan bo'lamiz, badanni samirtgan bo'lamiz. Hurmatli qarindoshlar, bu Alloh tabarak va taolo bergan mol mulkni, bu mol mulkim mening yanimda, dunyodami bo'lsin, oxiratdami yanimda bo'lsin desanglar,
mana bugun sadaqa qilishga, bugun bu markazni setib olish uchun yordam qilishga aldiranglar qarindoshlar. Bütün dünyanın her qaysi joylaridagi Sharqiy Turkistonliklar hammamizga ma'lumki, mana bu Gollandiyadagi Sharqiy Turkistonliklar tirishib, tirmishib bu binoni setib olib, mush holatga keltirgan bo'ldi. Ammo bu binoninki yana ma'lum darajada qarzi bo'lganligi uchun biz bu kompaniyani Marokashlik qarindoshlarimiz bilan, Gollandiyada yashayotgan Marokashlik qarindoshlarimiz bilan bu faoliyatni o'rinlashtirgan bo'ldik. Bu faoliyat aslida biz uchun tartiblangan faoliyat. Uning uchun biz bu masalada o'zimiz aktiv bo'lmasak bo'lmaydi qarindoshlar. Hozirgacha yig'ilgan iana 8155 euro bo'libdi. Bizning maqsadimiz bu mablag'ni 70 ming euroga chiqarish qarindoshlar. Qani iana qiladigan qarindoshlar qani, erlarimiz qani, qani iana qiladigan ayollarimiz qani. Tönügün masalan mushu Marokashlik, Gollandiyada yashaydigan Marokashlik ayollarimizdan o'zininki ishlatayotgan zibu zinnatlarini akilib mishaga iana qilgan qarindoshlarimiz, xonim qizlarimiz bo'lgan bo'ldi. Türk qarindoshlarimizdinmi oila bo'yicha ayrim holda markazni setib olish uchun yordamda bo'lgan qarindoshlarimiz bo'ldi. Bizmi shularga o'xshash inson, shularga o'xshash musulmon bo'lgan ekanmiz. Biz bu masalada eng boshda bayroqni ko'tarib biz ma'musak bu yaxshi bo'lmaydi qarindoshlar. Qani harakatga kelaylik. Hammanglarga ko'p rahmat. Qordiki ustozlarga ko'p rahmat. Yaxshi obdan so'zlarni qildi. Bu yerdan hammalarga mushu videoga qarayotgan yoki hozir ko'rayotgan yo bundan keyin ko'rayotgan vatandoshlarga o'tliq salom. Hammalarga Allohning rahmati va mag'firati, bütün qandoq tilaklaringlar bo'lsa, Alloh taolo ishlaringni oson qilsin. Endi biz bu qatim bu o'rtaga chiqishdiki bu jonli yayın sohbetini qilishdiki maqsad yuqorida deyilib o'tildi. Endi biz bu Yevropaga kelgandan keyin cho'qim bizningki mayli ta'lim tarbiyada bo'lsin, mayli siyosiy faoliyatlarimiz bo'lsin, mayli yig'inlarimiz bo'lsin, xalqaro yig'in, mayli ijtimoiy faoliyatlarimiz bo'lsin, mayli bizni Sharq Turkistonlik Uyg'ur ekan deb bizni yo'qlab keladigan, qandoq insonlardir bu deydigan deb kallasida savol belgisi olgan odamlarningki bizni ziyorat qilish uchun to'liq birini biz vatanni aks ettiradigan shaklda biz kishilarga o'zimizni tunutimiz va davoyimizni o'zimiz xotirjam qilamiz degan bu umidda harakat qilib kelib biz xabaranglar biz shu 2019-yillik kiroliq yerda davom qilgan bo'ldik. U kiroliq yerda davom qilgan bilan u xohlagancha yasagan olmaydi ekan, xohlagancha o'rinlashtirib bo'lmaydi ekan. Qanday bo'lsa shu paytida davom qildik. U bizningki ko'zlagan maqsadga yetkili bo'lmaydiganligini his qildik. Yani bir taraftan şu kira deganni her ayda to'lasi bo'ladigan narsa ekan. Buni to'laversak şu kira to'lab o'tib ekanmiz. Uning uchun bir yer setib olayli deb qaror qilgan. Hammaning xabari bor. Ya setib olayli deb qaror qilibmi 6-7 yildan keyin bu amaliyleşti. Amaliyleşgandan keyin buningki 250 ming euro to'plab ekanmiz. Haqqasanlıdan toplagan zaten bu pulunu başka dostlar degandek. Bunu kalırsak bu küçük yana hep koysak yana bişimiz saqaymaydı ekan. Çünkü bizning vatandaşlar kelgan vaqtida hammalar yugurib birga keldigan gap. Bolalarni, ayollarni, ondan keyin do'stlarni hep kelgan vaqtida
xotirjam o'tirib namoz o'qiydigan ya ayrim, mo'ngdishadigan ya ayrim, yig'in qildigan ya ayrim. Bunda şekilde qilish uchun yana biz yana xotirjam bo'lmaydi ekanmiz deb bu cho'ng bir yana ilyaptik. Olgandan keyin qarasak buning ishini yasashga nurg'un mablag' chiqadi. Dastlabda 3 shirkatga berdik. 3 shirkatga bersak 3 yil ise ayrım degandek eng azda 380 ming yevro ketadi ekan biz hamda shu bizga yarag'idek xohlagancha qilish uchun. Onun için bilisler bu 350 ming yevro qarz bilan bu yasetin elingan idi. Onun için biz bütün qarindoshlarga ayrım müracaat qildik, so'zladik. Endi vatandaşlarning hammasi Gollandiyada unda ish odamlari yoki tijoratchilar ko'p bo'lmaganligi uchun qo'ldan kelganini qildi. Alloh rozi bo'lsin. Vatandaşlarımız qo'ldan kelganini qildi. Yani şu qilmasak bo'lmaydi ekan. Onun için şu Yevropada turayotgan qarindoshlar olsun, mayli sirtda turayotgan, dunyoning har qaysi joylaridagi mushuni ko'rayotgan qarindoshlar endi birlashib hammamiz mushuni püttəgən vaqtimizda xohlagancha xalqarалық faoliyat, ondan keyin Yevropaga təvə faoliyat, ondan keyin Gollandiyaga təvə faoliyat, mayli ta'lim tarbiya olsun, hamma narsani biz degandek qila oladi ekanmiz. Ham bilaklarda qilsak, ijaraga olsak, büyük bir icra alsak nurgun pul төлüşümüz gerek oldu iken bizningki bu toplantılarımız büyük gün, 2 gün yoki bir ay, 2 ay ya 1 yil, 2 yil qilib tugamaydi bilasizlar. Onun için biz mushundaq faoliyatlarni o'tkazib bir tarafdan bu iqtisodiy ahvolimizni o'ngishsak, mushundaq qilib bir idora qilsak, yana bir tarafdan shu qarindosh millatlar masalan musulmonlarni bu işning ichiga ekirib, o'zlarini so'zligiga selib, yuqorida shayxlarni yaxshi shunda obdan ifodalarni bildirdi. Buni biz deb ham qolmasdan bizmi deymiz, o'z aramiz deymiz, ammo mushunda bir banay sabablarni qilish orqali bir narsalarni qilib, bo'lni ishning ichiga so'rab ekirib, mayli qanchim bo'lsin, insonlar bo'lsin, biz bir ateş o'tning ichida, to'nining ichida kuyayotgan bo'lgandan keyin qo'limizni sirtqa chiqarib, chim tutsa, mayli insonlar tutsa, hatto qo'limizni qandoq bir esilg'idek yer topsak, esilib bu to'nining ichidan chiqish uchun hamma odamni bu da'voga, hamma odamni bu dardimizga so'rab ekirish to'g'ri keldi ekan. Uning uchun shunday faoliyatlarni qilyapmiz. Sizlardan o'tinganimiz hamda sizlar azdır köptür yardım qilganga hiç bir insanın hayatı özgürüp kalmaydı. Onun için ballarımızın ismida, ayolimizning ismida, do'stlarimizning ismida, ota-onalarımızın ismida bu bir degandek bir cami bo'ladigan yer, namoz o'qiydigan yer, albatta namoz o'qiydigan yer bo'ladi, konferans qiladigan yer bo'ladi, sinflar bo'ladi, hamma narsani ichiga olgan bir yer bo'lganligi uchun bu biz bir millatninki istiqbolimizni, kimligimizni saqlab qoladigan yer bo'ladi deb shuna niyatda ketib boramiz inshaalloh. Maqsadimizga yetkazishni nasib qila. Kelgusida inshaalloh bir konsul bo'lib qolish mumkin yoki cho'ng bir davlatimizga tava bir yer endi bu qurilmoqchi bo'lgan va qurilgan davlatiga mayli bu davlatimiz mayli hozir qurilsin, mayli keyin qurilsin, qachon qurilsa cho'qim quriladiganligi ishonchimiz bor. Shuning uchun o'sha davlatimizning bir parchasi deb bilamiz. Aşını bolsun deb niyet qilib kelyapmiz. Aşının üçün bir qal'a bo'ladi. Aşının üçün bir harakat qiladigan bir o'rin bo'ladi. Xotirjam, xohlagan shaklda harakatlarni qiladigan bir yer bo'lsin deb shunda tirishyapmiz. Dunyoning har qaysi joylaridagi do'stlarimiz, tijoratchilarimiz, hatto agar bu yerga telefon qilib qilishdan biroz chekinsanglar, sal ansirasanglar, bank numaralarımızı urversanglar bo'ladi. Bu ishni ta'qib qila olasizlar. Ne ketib bordi, ne kelyapti, uni obdan bilalaysizlar. Bizningki bu ishning ustida mas'ul bo'layotgan qarindoshlarningki kimligini obdan bilasizlar. Uning uchun chekinmay $1000, $2000 ya $5000, $10,000 bu narsalar sizlar uchun bir tijoratchi bo'lish sifatinglar bilan bu narsalar yig'i kelib qolmaydi. Biz bilimiz, dünyanın her qaysi joylarida millioner
tijoratchi vatandoshlarimiz bor. Uni bilamiz, ammo hozir qadar bir ish adami bizning xabarimiz yo'q. 10 koy pulni urib qo'yganini mo'jiq bilib olmadik. Onun uchun sizlar xotirjam yoki bankdan o'g'il qo'ysanglar, bu yerda ekilib ishikdan tashlab qo'ysanglar, uningki natijasini albatta ko'rsizlar. Bir sintininki u ham bu ham ketmaydiganligini biz albatta hisobini albatta beralaymiz. Olgan pullarimizni hozir ash boshdan tortib shu setib olish uchun olgan pulning hozir qadar hammasi necha daftarga yoziliq. Bir tarafdan Blastonga yo'llasak, yan bir tarafdan daftarlarimizga yozib ondan keyin bankaga qo'yamiz. Shuning bilan o'taydigan qarzlarimizni ya qiladigan mashg'ulotlarimizni shuning bilan qilyapmiz. Har qachon hisob berishga tayyor. Uning uchun qarindoshlar, do'stlar, birodarlar, bu yerda yordam qilganligi uchun hech bir kambag'al bo'lib qoladigan ish bo'lmaydi. Sizlarning tuvanchiliklar o'tindig'imiz, sizlar biz mushunda faoliyatlarda bizning ko'nglimizni ko'tarib, mushular bir ish qilyapti. Biz albatta qilishga tegishli ishlarni mushlar qilyapti deb, mushunda paytlarda bizning ko'nglimizni ko'tarsanglar, bu da'vo, bu ish, bu qilmoqchi bo'lgan xizmatlar texmo ilgarilab, texmo oldiga mangishga sababchi bo'lib qolasizlar. Sizdan ketadiganlar shu qulog'ingning kiri. Alloh taolo birni bersanglar mingni berdi, mingni bersanglar 10 minglab berdi. Qur'oni Karimda o'zida mushunda bir yerlarda, mushunda jamiga, mushunda xayr saxovatga, mushunda zulmga qarshi yordam qilganlarga Alloh taolo albatta yordam qiladi deb albatta Qur'onlarda o'qiysizlar, hadislarda o'qiysizlar, sizlar buni bilasizlar. Onun uchun bizga biz sizlarga mushunda so'zlab o'tiribmiz. Biz kepinimizni qo'ltig'imizga qisib, boshqalarga o'xshash ansirab o'tiralaydik bizmi? O'tirib asta yo'q o'ltirsak bo'ldi, ammo hammadan ansirab bunda televizorlarga chiqib, bunda yurak so'zini deb, bunda oldiga chiqib, men bu ishni qilaman deb chiqmasa, bu ish qilaversa, undan keyin qilgan adam yo'q. Bu oxirida shu bu yerda tugaydigan gap, assimilyatsiya bo'ladigan gap, erib ketadigan gap. Onun uchun biz qo'limizdan kelganimizni qildik. Agar qarasanglar, agar xatoliklarimiz bo'lsa, ya fikringlar bo'lsa, fikringlar bo'lsa, emaillerimizga davomli yozib, "Mana ish xato bo'ldi, mani to'g'rilanglar yoki mani qilsanglar yaxshi bo'ladi" deb fikr bersanglar, albatta biz fikringlarni olamiz. Alloh hammanglardan rozi bo'lsin. Sabr qilib angladinglar. Qani marhamat, yordaminglarni saqlaymiz. Mayli hozir yordam qilinglar, mayli bu videoni keyin ko'rgan bo'lsanglar, u vaqt yordam qilsanglar bo'ladi. Bank nomerimiz tuvanda yozig'liq, videoning tenda. Telefon nomerlarimiz ochiq. Qachon, har qanday vaqtda, har qanday vaqtda, zamonda sizlar yordam qilsanglar, shu hozir ko'rib turayotgan shu binoninki qarzini tugitib olsak va yasalishni qilib olsak, undan keyin biz xotirjam faoliyatlarimizga boshlab ketsak demoqchi. Alloh hammadan rozi bo'lsin. Rahmat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الكرام، نحن نتحدث باسم الجالية الأيغورية في هولندا. فنحن ما زلنا نواصل جمع التبرعات في اليوم الثاني لصالح الجالية الأيغورية في هولندا. أيها الإخوة الكرام، نحن جالية صغيرة في هذا البلد، يصل عددنا ما يقارب إلى من 2000 إلى 3000 شخص. أيها الإخوة الكرام، قضية الأيغور في الآونة الأخيرة اشتهرت في العالم، وذلك أن أرض الأيغور، أن بلدهم تركستان الشرقية محتلة من قبل الصين، من قبل الصين الظالمة منذ 70 سنة. أيها الإخوة الكرام، بعد أن احتل الصينيون بلادنا، احتلوا بلادنا فسلبوا أموالنا، ففي الفترة الأخيرة أرادوا أن يمحوا ديننا أن يمحوا أو يغسلوا ديننا من أمخاخنا أيها الإخوة. فلذلك أنهم أسسوا
ما يسمى المخيمات النازية، ما يسمى إعادة التأهيل. هذه المراكز في الحقيقة ليست مركزا لإعادة التأهيل، بل إنما لظلم الأيغوريين، لإنهاء الوجود الأيغوري التركستاني في تلك البلاد إلى الأبد. ولكن الله تبارك وتعالى أيها الإخوة لا يتركنا أمام الظالمين وحيدا، فلن يجعل للظالمين سبيلا علينا أيها الإخوة. إن شاء الله نحن سنتحرر من الاحتلال الصيني، فسنطردهم من بلادنا شر طردة. أيها الإخوة الكرام، في هذه المراكز في هذه المراكز التي أسسها الصينيون سجن ما يقارب 5 ملايين شخص من الأيغوريين التركستانيين. ذنبهم الوحيد أنهم مسلمون، ذنبهم الوحيد أنهم قالوا لا إله إلا الله محمد رسول الله. إذا نظرنا في التاريخ الإسلامي أيها الإخوة، أي ظالم يحاد الله ورسوله عبر التاريخ فكان مصيره مغلوبا. فلذلك نرى أن الظالمين في كل زمان كان مصيرهم إلى مزبلة التاريخ. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. أيها الإخوة الكرام، إن بلادنا تركستان الشرقية موقعها الجغرافي لمن لا يعرف هذه البلاد، إن بلادنا تركستان الشرقية تقع في شرق آسيا الوسطى، أي نحن ننتمي إلى الثقافة الآسيوية. حدودنا من الشمال قزاقستان وقرغيزستان، ومن الغرب تاجكستان وأفغانستان وباكستان، ومن الجنوب كشمير وهند والتبت، ومن الشرق الصين. فاحتل الصين بلادنا منذ عام 1949. فيما بعد غيروا اسم بلدنا من تركستان الشرقية إلى سينكيانغ، حتى هذه الكلمة في اللغة الصينية يكون معناه المستعمرة الجديدة، يعني أنهم استعمروا بلادنا جديدا. أيها الإخوة الكرام، فمنذ الاحتلال الصيني أنهم قتلوا علماءنا وسجنوا مثقفينا واغتالوا أغنياءنا وسفكوا دماءنا واحتلوا أراضينا الزراعية وطردوا التركستانيين من منابع المياه والأراضي الزراعية الصالحة. فبقي الشعب التركستاني في رحمتهم. فبعد ذلك حدثت في الصين ما يسمى الثورة الثقافية. في هذه الثورة الثقافية أيضا سجن ملايين التركستانيين في المخيمات الشيوعية لتحويلهم إلى الشيوعيين الخالصين. ولكن مع شدة الظلم والطغيان لم يتأثر التركستانيين بالأفكار الشيوعية. فبعد أن أجبر الحزب الشيوعي أن ينفتح للعالم قليلا في بداية الثمانينات، نحن أيضا كمسلمين
هناك في تركستان الشرقية بدأنا نذهب إلى الدول المجاورة، ومن هناك نذهب للحج والعمرة وإلى تركيا وإلى بقية العالم، ومن هناك انتشرنا إلى بقية العالم إلى الدول الأخرى مثل قزاقستان وقرغيزستان وتركيا والدول الأوروبية. ومقارنا إذا قارنا النسمة الأيغورية في أوروبا ما يوجد في آسيا الوسطى هنا قليل جدا. نحن في هولندا أيضا جالية صغيرة، إذا نحتاج إلى مساعدتكم لإكمال شراء هذا المبنى الذي ترونه. أيها الإخوة الكرام، إن الصين تدعي أنها تحترم حقوق الإنسان، أنه تحترم حقوق الأقليات، أن كل من يوجد من الأقليات في الصين تحت القانون الجيد، ولكن في الحقيقة أن ذلك الادعاء حبر على الورق. منذ أن احتل الصين بلادنا ما تذوقنا منهم غير الظلم. أيها الإخوة الكرام، إن الصينيون خاصة في الدول الإسلامية يتشدقون أن عندنا كم آلاف من المساجد، كم ملايين من المسلمين، يدعون ذلك فقط في وسائل الإعلام، وفي الحقيقة أن الصينيون في الآونة الأخيرة بدأوا يهدمون، بدأوا يخربون كل ما يتعلق للأيغور من البيوت ومن المساجد ومن الأسواق الشعبية ومن العادات والتقاليد، حتى أنهم بدأوا التعليم باللغة الصينية 100%، بداية من روضة الأطفال إلى أن يتخرج التركستاني من الجامعة باللغة الصينية. فهذا معناه أن التركستاني إذا مشى فيما رسم له الحكومة الصينية في هذا المجال، فبعد 30 أو 40 سنة فيطلع تركستاني يفكر على الطريقة الصينية. أي معنى ذلك فلا يبقى هناك مسلم واحد، ولكن أمر الله، ولكن الله غالب على أمره، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيه أخ أو أخت الله أعلم طلحاوي ساعد معنا ب20 يورو. اللهم بالنسبة لهذا الطلحاوي هذا ربما عائلة من عائلة الشيخ نور الدين. اللهم احفظهم يا رب العالمين، اللهم احفظهم في رزقهم وصحتهم وأولادهم والوالدين كذلك. نطلب الله سبحانه وتعالى يجعل فيهم البركة، يجعل فيكم البركة في رزقكم وصحتكم أيها الإخوة الكرام. هذا عائلة طلحاوي، عائلة ممتازة جدا، بارك الله فيكم. يعني ساعدتوا معنا أمس واليوم إن شاء الله، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. الأخ أو الأخت ميتالسي 15 يورو. جزاكم الله خيرا. نطلب الله سبحانه وتعالى يجعل فيكم البركة، يجعل فيكم البركة ويجعل بركة في رزقكم وصحتكم وأولادكم يا رب العالمين. شكرا، بارك الله فيكم. على بركة الله، بسم الله. الشيخ نور الدين تفضل. كمل الأخ أم أعراب.
ما شاء الله آل مطلسي 15 يورو. اللهم تقبل منه صدقته، اللهم نمي له صدقته، اللهم احفظه بحفظك واستره بسترك وتوله بولايتك. ام اعرب السي جلال زول وحده 50 يورو. اللهم بارك في عمره وبارك في صحته وبارك في اهل بيته، اللهم تقبل منه صدقته، اللهم نمي له صدقته، اللهم احفظه بحفظك واستره بسترك وتوله بولايتك، اللهم كن له وليا ونصيرا وظهيرا ومعينا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله اعلول اعلول 50 يورو حيد 50 يورو أعلول ما شاء الله. اللهم تقبل من هذه العائلة الكريمة، اللهم بارك في عمرهم وبارك في صحتهم، اللهم اجعلهم تحت ظل صدقتهم، اللهم تقبل منهم هذه الصدقة ونمي لهم هذه الصدقة، اللهم اجعلها في ميزان حسناتهم، اللهم احفظهم بحفظك واسترهم بسترك وتولهم بولايتك، اللهم كن لهم وليا ونصيرا وظهيرا ومعينا، اللهم احفظهم من الأمراض والأسقام والأوجاع، اللهم احفظهم من الأمراض والأسقام والأوجاع، اللهم احفظهم من البرص والجذام والطاعون وسيء الأسقام. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم وعلى بركة الله. Beste kijkers thuis, beste moslims. Vandaag onze tweede benefietdag voor Islamitisch Cultureel Centrum in Zeist. Voor onze broeders, de Oeigoorse moslimgemeenschap in Nederland. Zoals jullie weten, de Oeigoren hebben het heel moeilijk gehad. En nog steeds in hun eigen land. Hun land is afgepakt door China. Ze zijn heel zwaar gemarteld. Meer dan 5 miljoen moslims in concentratiekampen. Een aantal hebben de vlucht geslagen. En ze zijn hier in Nederland. 3000 moslim-Oeigoren zitten hier in Nederland. En alhamdulillah rabbil alamin, omdat deze broeders willen al-aqida houden, identiteit, islamitische normen en waarden. En hier de Sheikh Abdurrahman Abdullah, een van de imams, die 10 jaar werkzaam als imam en prediker in de Emiraat, in het Midden-Oosten. En ook bevoegd in recitatiestijlen. Ook aantal imams hier in Nederland, studenten die bij hem komen om riwaya van Shu'ba en riwaya van Hafs aan Asim bij hem te bemachtigen. Alhamdulillah rabbil alamin. Hij wil dit voortzetten hier in dit centrum. En daarom zijn wij hier, beste moslims, om hem te ondersteunen, te helpen. En alhamdulillah, we weten dat hij goede intentie heeft. En hij wil graag zich inzetten voor da'wa in Nederland. Niet alleen maar voor de Oeigoorse gemeenschap, maar voor alle moslims in Nederland. En wie weet dat dit centrum, inshallah, een goede centrum gaat worden. Dus daarom, beste moslims, geef omwille van Allah subhanahu wa ta'ala. Deel zo snel mogelijk wat je kan missen, beste broeder, beste zuster. Het is een goede doel. Barakallahu fikum al-ikhwa wal-akhawat. الأفاضل نتواجد اليوم الثاني للحملة المباركة، حملة الجالية المسلمة الإيغورية بهولندا بمدينة زايست. هنا الإخوة المسلمون الإيغور اشتروا هذا المكان ب600 و2000 يورو، دفعوا 250,000 يورو، وقبل نهاية الشهر يجب عليهم أن يدفعوا 70,000 لصاحب المحل. فالآن الحمد لله جمعنا مبلغ 8290. نريد منكم أن تساهموا مع إخوانكم ومع هؤلاء الأفاضل. فما أتينا هنا إلا لمساندتهم ومساعدتهم والوقوف جنبا إلى جنب. الحمد لله هذا المركز سيكون مركزا إسلاميا ثقافيا قرآنيا، لأن القائمين عليه الحمد لله رب العالمين مجازون في القرآن الكريم وحفظة للقرآن الكريم، ويحفظون ويدرسون القرآن الكريم، ويريدون أن يحافظوا على عقيدتهم وعلى هويتهم وعلى ثقافتهم، ويريدوا أن ينهضوا ويدافعوا عن قضيتهم العادلة عند المحافل الدولية. لأن هذا الاستعمار الغاشم الصيني الذي ظلمهم واستولى على ثرواتهم وأباد
شعبهم لا بد له أن ينتهي في هذا الزمان الذي ينادي فيه الجميع بالعدالة وبالحرية للجميع. فنقول الحرية العدالة للمسلمين الإيغور، وكفى من ظلم إخواننا من طرف الصين الشعبية التي تريد أن تتوسع أكثر على حساب جيرانها وعلى حساب الأقليات المسلمة المجاورة لها. الإخوة الكرام على بركة الله بيست كاكرز عبد العزيز زنزن، أستاذ عبد العزيز زنزن يصدق 50 يورو كلها 100، يصدق 100 وبعدين يصدق 50 والآن زاد 50 على الوالد رحمه الله. عبد العزيز الأستاذ عبد العزيز زنزان من أمستردام يزيد 50 أورو، يضيف 50 أورو إلى صدقته رحمة على والده المتوفى. اللهم تغمد والد أخينا عبد العزيز برحمتك الواسعة، اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله، اللهم وسع له في قبره مد البصر، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم يمن كتابه ويسر حسابه واجعل الجنة داره، اللهم اجعله تحت ظل صدقته، اللهم اجعل هذه الصدقة حجابا لعائلة زنزن من النيران، اللهم حبب إليهم الإيمان حببهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين، آمين آمين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله سيدي على بركة الله. يلا السيميلود يلا يلا سيدي، اجلس هنا، اجلس لا تقم أخي الكريم، أقف أنت صاحب البيت، أنت هذا مكانك. أنا سنرتضي الآن الطاقية الأغورية. نعم لابد. نعم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والله أنا والله هذه الطاقية أنا أبان أغوري الآن. الحمد لله ما شاء الله الشيخ خليفة. يلا زيد سيدي على بركة الله. على بركة الله. المشاهدين والمشاهدات فقط. يا المشاهدين المشاهدات، بعد ارتداء الطاقية الأغورية سينور الدين يظهر إغوري ما شاء الله 100%. سينور الدين الله أكبر الله أكبر. عندنا هنا النسيب ديالي أخو زوجتي، الابن ديالو سهيل الطلحاوي 20 أورو ما شاء الله، والزوجة ديالو 50 أورو، وسعيد هو 50 أورو، ما مجموعه 120 أورو. سعيد الطلحاوي والزوجة ديالو والابن ديالو. نعم، الدعاء لسعيد والدعاء لزوجته والدعاء لسهيل ولجميع الأبناء. بارك الله فيك. ما شاء الله ما شاء الله. سي سعيد بارك الله فيك، الله يرحم لك الوالدين. لا الله يجزيك بخير، شكرا. الله يجزيكم. صفتوا بين العائله ديالنا، انا صفت في العائله ديالي كل شيء. هذا اللينك صفتوا الاصدقاء ديالكم، الله يكرمكم. الى صفت 50 رساله لابد واحد 5 غادي يتصدقوا، وابد 5 كل 10 يتصدق واحد. فالله يجزيكم بخير. هاد الاخوان الايغور هاربين من الصين ومن الظلم ديالهم، راه هجروهم، الان راهم نشروا هذا المركز في زايست ب 602 طاوز، دفعوا 250,000، خصهم 71,000 قبل النهايه ديال الشهر. فلا بد نوقفوا معاهم، وحنا جينا اليوم نتلاحموا معاهم نتعاونوا معاهم. الاخ سيميلود من الفا اندراين، اخ خليفه من اوتريخت، السي جلال من اوتريخت وانا من اوتريخت. جينا كلنا باش نوقفوا مع الاخوان ديالنا باش نكونوا يدا واحده. والله يرحم لكم الوالدين. الاخوان المشاهدين الله يجازيكم بخير. خرجوا الزكاه ديال هذا التليفون، الزكاة ديال هذا التليفون والصدقة ديالو. شبروا صيفط الرسالة للأحباب ديالك، ما دير والو، غير صيفط الرسالة انت ما دير والو. صيفط 100 رسالة 50 رسالة، وبإذن الواحد الأحد 10 الناس 5 الناس يستجبوا. إلى كل أخ أعطى 50 أورو من 10 ها 500 أورو، كل عائلة من عوائل المسلمين. هاد الإخوان ديالنا قصدونا والمقصود الله، وإحنا لابد نوقفوا معهم. الإخوة الكرام لابد نوقفوا معهم، أراهم ضعفاء جدا، لكن الأعمال ديالهم قوية قوية قوية،
ونسأل الله عز وجل هذا المركز الإسلامي يكون مركز قرآني إيماني إشعاعي، يكون مركز ديال الدعوة إلى الله عز وجل، الوسطية والاعتدال، ويبلغوا الرسالة. وما شاء الله المشايخ السي عيسى والمشايخ السي عبد الرحمن الله يبارك فيهم قايمين بالجهود ديالهم، فوقفوا معهم أكرمكم الله وعلى بركة الله. سميروا الدعاء لسعيد ولزوجته ولسهيل. ما شاء الله الأخ سعيد الحاوي، جزاك الله خيرا على الصدقة، بارك الله فيك، الله يرزقك السعادة والله يجعلك من السعداء ويجعل البركة فيك وفي الصحة وفي العائلة ويجعل البركة في الزوجة ديالك. الله يتقبل منكم، الله يخلف عليكم، الله يجعلكم هذه الصدقة جيبها من الحسنات، الله يخليكم لبعضياتكم ويحفظكم من المشاكل والشياطين وشياطين الإنس والجان، ويجعل البركة في سهيل، الله ينبتوا نباتا حسنا، الله يصلحوا ظاهرا وباطنا، الله يرزقهم مستقبلا ظاهرا، الله يصلح له الحال والأحوال في قول صالح الأعمال، يجعلوا من حماة الإسلام، الله يوفقوا الدين والطاعة والعبادة، الله يجعلوا فرضا ديالو فرضا الرسول صلى الله عليه وسلم فرضا ديالكم، الله يسهل عليكم، الله يجيب لكم التيسير، الله يفرحكم في العائلة، يرحم الوالد ديالك ويجعل البركة في الوالدة ويجعل البركة في الإخوان ديالك، الله يجيب لكم التيسير، الله يعطيكم كل خير. ما شاء الله نواصلوا على بركة الله. المشاهدين والمشاهدات، الأخ سعيد مسقوط الطالب ديالنا من أوتريخ مرة أخرى 50 الأورو. الله سعيد أكبر. مسقوط الله يبارك فيك السي سعيد مسقوط، الله يرحم لك الوالد ويرحم لك الوالدة، الله يدير فيك البركة فيك وفي ولادك وفي الزوجة ديالك، الله يجعل البيت ديالك ديما عامر بالإيمان، الله يحفظك فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليه. بارك الله فيك على بركة الله. مامر ميتا محمد الله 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 50 ايرو 50 محمد كريمي من أمسفورد 50 الأورو. اللهم بارك في عمره امين، وبارك في صحته وبارك في أهل بيته. آمين. اللهم اجعله من الذرية الصالحة. آمين. اللهم تقبل منه هذه الصدقة. آمين. اللهم نمي له هذه الصدقة. آمين. الله يحفظه ويحفظ له الوالدين ديالو ويعجل بالشفاء الوالدة ديالو. آمين. اللهم شفاء لا يغادر سقما ولا يترك ألما. سي محمد الله يدير فيك البركة. واحد الطلب عاوتاني غير الوالد ديالك يقارنت الطلبة ونيتا، الله يجازيك بين jou niet werk. Verspreid zoveel mogelijk. We zijn hier gekomen om deze broeders niet in de steek te laten. Help mij. Stuur. Deel zoveel mogelijk. Barakallahu fikum. Allah yahfadkum. Allah ya'awnkum. الإخوة الكرام. امين. الجوار بثمغات المؤمنة تقية نقية طاهرة عفيفة. اجتي تجاوي يا ربي نحن قران نجمر وانا حطاي ولا اله الا محمد رسول الله. محمد ان شاء الله جواب بيثم غاث وقت عاضد نسينور الدين شين كشان غير فيروس والمنتهز الشعب. خير عندنا جميلة أم لينا من الدمام ترسل 200 ايرو، وأمينة تركستاني أمينة تركستاني من 200 الدمام ايرو 200 يورو. ها منين ما شاء الله آمين خانم الله razı olsun. سجل وقتيش نشوف Uyda turib bizga qo'llab berganliklari uchun Alloh qabul qilsin. Alloh yordamchilari bo'lsin. Qanday istaklari bo'lsa Alloh taolo bersin. G'am andisha hamma qanday bir ko'ngillarda talablari bo'lsa Alloh bersin. Alloh osonlikni bersin. Rahmat. Alloh razı olsun. بارك الله فيك. ما شاء الله ما شاء الله. سمير شكون عندنا تما؟ عندنا سينور الدين هذو قيل ام كريمي است الحويره سعيد واسم زقوط هذو قيل الله عنده كل شيء دازو عاود لهم كل شيء. ام كريمي است الحوي اس سعيد مزقوط سعيد الحوي ام الكريمي ما شاء الله جزاكم الله خيرا. الله يتقبل منكم، الله يخلف عليكم، الله يجازيكم خير الجزاء، الله يحفظكم كل بلاء وباء وداء، ويجعلكم السعداء الاتقياء الكرماء الاصفياء، الله يحفظكم بالحفظ ويستركم بالستر ديالو ويجعل البركه فيكم في العائله، يعطيكم الخير. ما شاء الله نواصل. من معنا ايها الاخوه الكرام؟ امين امين. محمد مارميتا شينا محمد مارميتا خدسان نقدر فيروس قبل البارك اش يحفظ ربي محمد الكريم مس خليفه النار هذا قبل البركه جواب بيش المؤمنين شان الصالح هذه ربي الامورينش يحفظ ربي عز وجل الذي قبل البركه الوالدينش. على بركه الله شكون معنا مشاهدين مشاهدات النجد امين السينور الدين امين ان شاء الله. يلا الإخوة الكرام على بركة الله ساهموا أيها الإخوة الكرام مع إخوانكم التركستانيين الإيغوريين يحتاجون إلى مساعداتكم وإلى صدقاتكم. إنهم بأمس الحاجة إلى هذا المبلغ قبل نهاية هذا الشهر الجاري. حفظكم الله أهواكم الله نصركم الله وأيدكم الله. لا تتركوا إخوانكم وحدهم أيها المؤمنون.
لا تتركوهم وحدهم، فهم بحاجة ماسة إلى صدقاتكم وإلى تبرعاتكم. أنفقوا عليهم ينفق عليكم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا؟ بارك الله فيكم، حفظكم الله، على بركة الله أيها الأبطال، أيها الأمجاد، أيها المؤمنون، أيها الصالحون، أيها الفرسان، بارك الله فيكم، آواكم الله وتقبل منكم. إخوانكم ينتظرون صدقاتكم. Beste broeders, beste zusters, beste moslims in Nederland, help de Oeigoorse moslimgemeenschap in Nederland. Help ze. Help ze, barakallahu fikum. Ze hebben dit mooie pand gekocht. Ze hebben 250.000 euro al betaald. Deze maand moeten ze nog 70.000 euro betalen. Alhamdulillah, we zitten op 8.290. Barakallahu fikum, doe mee, alsjeblieft. Omwille van Allah subhanahu wa ta'ala. Elke sadaqa is welkom. Elke sadaqa is welkom. Barakallahu fikum. En als je hebt gedoneerd, blijf kijken en deel de link binnen jouw familie. Deze broeders hebben onze hulp hard nodig. Deze broeders hebben onze hulp hard nodig. Barakallahu fikum, حفظكم وآواكم الله. استملوا الكلمة السمازيغ تعاود ثاني المشاهدين. ما شاء الله المشاهدين المشاهدات، جزاكم الله خيرا. تسلم إلى الحملايان يشت مثلا الإيغوريين إيد ياورن زي الظلم من الشينوا وسين دات استقبليت هولندا تعزباس انتورا نيثنين قين دات ترترف الشخص دي هولندا خمي غنيني ترترف دي هولندا تكمر بمعنى زيز دايس دروس تيد وينا وخي وذان دايس دروس دايس نيج خادم قران دايس نيج بركة تم قران تكنيج مجهودات تيب قرانين مساكين جا شاعرا نهار وخصت صغنا مشانا دفعن 250 قيمة 70,000 خصت خصن دي الشحا بمعنى كل عام تخجسن شوي تروخ الدفعة هي ثم 70,000 مزيسا انا نقارو 31 زي 7 يخصا اتختصن. فالله يجازيكم بخير. تسلم الى غشت مثلا غيب سر منا يا ذشت مثلا الزينه هي الحملايه تتان الزيون خان شاكين معاون نشت مثلا ذي مثلا في سبيل الله حما ان تخجس 70,000 يا غنقارو شهر 7. فالله يجازيكم بخير اش مثلا ذي مثلا وتعاون عاون ثشت مثوان سهم ذكي سنس من ما يتجن في سبيل الله خميغان سيدهم زيدات ذخا من ربي سبحانه وتعالى ذي معاف ما شاء الله. ماني مخ سيدهم زيدات سي ميلود سي جلال. اختنا امينه تركستاني 50 يورو على روحي اختي جميله يحياوي ام منير 50 يورو. الدعاء لاختنا امينه أمينة اليحياوي أمينة تركستاني تتصدق 50 يورو على روح أختي جميلة يحياوي أم منير رحمها الله. ما شاء الله. الأخت أمينة تركستاني الله جزاك الله خيرا، بارك الله فيك، تقبل منك وجزاك الله خير الجزاء وحافظك الله من كل بلاء وباء وداء وشقاء. الأخت ديالك جميلة يحياوي نسأل الله عز وجل أن يجعل صدقتك حجابا لها من النار ونورا عليها في قبرها وسببا في دخولها إلى الجنة. آمين. صلى الله عز وجل أن يوسع لها في قبرها مد البصر. آمين. أن يثقل ميزانها بالحسنات وأن يرفع لها الدرجات وأن يسكنها في أعلى الجنات وأن يتجاوز عن سيئاتها وأن يجعل الجنة دارها وقرارها. الله يجعل بركة فيك الأخت يمينة ويجعل بركة في الابن ديالك ويجعل بركة في الزوج ديالك ويجعل بركة في البيت ديالك ويجعل بركة في الأحباب. بارك الله فيك، وفقك الله لكل خير، حفظك الله من كل شر، جزاك الله خير الجزاء وجعلك الله من السعيدات إنه ولي ذلك والقادر عليه. نواصل. من معنا أيها الإخوة الكرام؟ ساهم الآن هو اسمه علاوي محمد. هو قال لك انتم قلتوا لي علول او علول قال لك صلحوا الاسم وادعوا معي. صاف علاوي محمد. محمد من خرونية. الله من مدينة خرونينغن. هي علاوي محمد مدينة خرونينغن. زرتهم مرارا. تفضل. ولكن شوف احنا كنا هما كيكتبوا لنا اعلول ما كاين مشكل. ما كاين مشكل. غادي نديروا لك واحد الشهاده ديال مطابقه الاسم كتسوى 50 يورو تزيد لنا 50. ما تخافش لعندك. محمد علاوي من مدينة خرونينغن، جزاك الله خيرا، بارك الله فيك، تقبل الله منك وجزاك الله خيرا على هذه المبادرة وعلى هذه المساهمة وعلى هذه الصدقة. صلى الله عز وجل أن يبني لك قصرا في الجنة وأن يحفظك في الدنيا والآخرة وأن يكون لك وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا وأن يحفظك بما حفظ به عباده الصالحين وبما حفظ به الذكر الحكيم وكما حفظ به اللسان وكما حفظ اللسان به الأسنان وأن يحفظك الله من شياطين الإنس والجان. بارك الله فيك الأخ علاوي محمد من مدينة خرونينغن
وتحياتنا إليكم جميعا في مدينة خرونينغن. على بركة الله. شكون معنا في سبيل الله؟ يلا على بركة الله. أكسي ديال 50 إيرو. شكون معنا؟ أكسي في سبيل الله. أونفيل فان الله سبحانه وتعالى في سبيل الله. نعم. يلا شكون معنا المشاهدين المشاهدات؟ صدقة في سبيل الله. ما شاء الله ما شاء الله. نحن نتحدث كثيرا ورجال الأعمال ممكن وين باقين أنتم؟ يعني نحن ما شاء الله ننتظركم. كل ما يتوقف البنك نشوف الفيسبوك ونشوف وين ما شاء الله، يعني شوي تحركوا. يعني إذا ساعدتمونا شوية بدري ونحن نخلص بدري، وإذا أنتم جلستم نحن أيضا نجلس هكذا. الله يبارك فيكم. إن شاء الله. نعم نعم. نداء الشيخ عبد الرحمن إلى رجال الأعمال، إلى أهل الأموال، التجار والمقاولين وأصحاب الشركات، نناديهم بنداء الله عز وجل: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا؟ ويقول كذلك: وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقوا يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. آيات الإنفاق كلها أتت هكذا. فإن الله يعلمه ما للظالمين أنصار إن تبدوا الصدقات فنعم ما هي ونكبر. هذه طريقة مغربية هذه. هذه طريقة مغربية هذه طريقة مغربية. يلا الإخوة الكرام المؤمنون المؤمنات، بارك الله فيكم، حفظكم. شكرا. الله. بسم الله على بركة الله. ما شاء الله. الله ما شاء الله. اولا ادي راه المجاتي ايمان، هي راه دازت ايمان ندير لها الدعاء 50 الاورو. هذا راه دازت وليدي. اس اولاد القاضي، هذه اولاد القاضي من امسفورت، اولاد القاضي. نعم اس. وكاين 10 ديال حيد وحده سي جلال الجراري. اولا اس اولاد القاضي، اللهم تقبل منها صدقتها، اللهم نمي لها صدقتها، اللهم اجعل صدقتها مثل الجبال، اللهم بارك في عمرها، اللهم بارك لها في بيتها، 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 اللهم أصلح لها بيتها، اللهم أصلح لها بيتها، اللهم ارزقها الطمأنينة والسلامة يا رب العالمين، اللهم اجعلها أسرة مسلمة تعبدك ولا تشرك بك شيئا، اللهم اجعل هذه الأسرة أسرة كريمة مؤمنة تعبدك ولا تشرك بك شيئا، اللهم ارزقهم السعادة الأبدية في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. الجراري اللهم تقبل منه صدقته، اللهم نمي له صدقته، اللهم بارك في هذا الأخ الكريم، بارك له في عائلته، بارك له في أسرته، اللهم احفظهم بحفظك واسترهم بسترك. المجاتي اللهم تقبل منها صدقتها، اللهم اجعل هذه الصدقة حجاب لها من نيران، اللهم أصلح لها زوجها وأصلح لها ذريتها وبارك فيها وفي أسرتها وفي والديها وفي إخوانها وأخواتها، واجعل هذه الصدقة حجاب لهم من النيران. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. الله على بركة الله. نواصل أيها الإخوة الكرام المشاهدين المشاهدات الأعزاء، الحملة مستمرة، نحن دائما في انتظار صدقاتكم وتبرعاتكم. أشمثنا ذي سمثنا أكسي عادي قوا 50 يرون تتات زيون وني زمان ذي عاوسيش 50 في سبيل الله ونوي زمان من ميجان كرشي ذي المليح وني وشين ايرو وني وشي 50 سنت وشي 2 ايرو 3 ايرو كرشي ذي المليح ربي سبحانه وتعالى. الصدقة تقع في يد الله أيها الإخوة الكرام قبل أن تقع في أيدينا أو في يد المستلمين. أسأل الله عز وجل أن يبارك فيكم وأن يتقبل منكم وأن يخلف عليكم على بركة الله. شكون معنا في سبيل الله من ميجان خازي والو الصدقة كرشي ذي المليح ربي سبحانه وتعالى. صدقة انت في الطمقرانت وخاش طمزيان تواريد تذوالو ولكن غاربي الطبقرانت. شكون معنا في سبيل الله؟ بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، حفظكم الله.
حفظكم الله أيها الإخوة الكرام. من معنا في سبيل الله بادروا قبل فوات الأوان، بيت الله يناديكم. تمزيدا ذخا من ربي سبحانه وتعالى، ونغي عاون انت بزيدا يتعاون أخا من ربي سبحانه وتعالى في سبيل الله. بس كاكرس الإخوة الأبطال، كاين شي بطل اللي يقول لك، كاين شي بطل is er iemand een moslim die zegt ik ga 420 euro geven zodat wij bij 9000 euro komen. كاين شي بطل ما بغيتش نقول لكم 500 euro 420 euro باش نكملوا 9000. Is er een held of een heldin, die, een moslim, een moslima, een mu'min die het breed heeft, een ondernemer die zegt die 420 euro ga ik nu overmaken en dan maken we van 9000 euro. Of is er een broeder of zuster die het breed heeft, die zijn broeders kan ondersteunen met 1000 euro of meer. MashaAllah broeders, MashaAllah zusters, الإخوة والأخوات, هل هناك بطل أو بطلة؟ سنودين محمد كريمي كذلك 50 euro van een anoniem gever niet overgemaakt. 50 euro كذلك. Niet تشيدين نتا. يعتبرت إنش 50 euro van een anoniem gever. أيوة خير. واي زعما شي نج انونيم وانت دياويت اش تيدي وش فوالا ولكن انونيم خير. محمد كريمي جيت الدعاء ما استهرش. اللهم عجل لوالدته بالشفاء. آمين. اللهم اجعل هذه الصدقة سببا في شفاء والدتي. اللهم ارزق الشفاء العاجل والصحة الجيدة والعفو والعافية. اللهم كن له وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم اشفها بشفائك وداوها بدوائك وعافها من ضرك وبلائك واكشف ما بها من ضر. اللهم اكشف ما بها من ضر. اللهم اكشف ما بها من ضر. اللهم يا رب الناس ذي بالباس شفاء انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. كذلك الوالد ديالك سي خليفه الله يجعل فيه البركه، الله يحفظه، الله ينوره، ويجعل بركه في الصحه ديالو، ويجعل بركه في الزوجه وفي الاولاد العائله كاملين. الله ينوركم. على بركتنا نواصل ايها الاخوه الكرام في سبيل الله. شكون معنا في اكسي ديال 50 ايرو في سبيل الله؟ اكسي ديال 50 ايرو. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. شكون معنا في سبيل الله؟ المشاهدين المشاهدات 50 ايرو في سبيل الله، لا غلا على مسكين. ساهموا مع اخوانكم، ساهموا معهم، ضعوا بصماتكم في هذا المسجد. وبناء المساجد صدقة جارية أيها الإخوة الكرام، يجري ثوابها للميت بعد موته. شكون معنا في سبيل الله بشي صدقة على الوالدين، على العائلة، على الموتى، على المبتلى، على المرضى، على المبتلى، على المرضى، على الموتى، على الأولاد، الصلاح ديالهم في سبيل الله. من معنا أيها الإخوة الكرام؟ الصدقة سبب من الأسباب الجالبة للرزق، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب. والصدقة تبارك في مال صاحبها، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة. شكون معنا في سبيل الله؟ والصدقة تمحو الذنوب والخطايا، لقول الرسول صلى الله عليه وسلم من حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه حينما قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، فمن فضائلها أنها تطفئ وتزيل أو تمحو الذنوب والخطايا. شكون معنا في سبيل الله؟ شكون معنا في سبيل الله؟ تتات زيونا شبثنا ذي سبثنا ذي خديت وارن ذي خديت سران ون غايد جا حاجة ويبخرشا. ربي سبحانه وتعالى قال القرآن: ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء. ونبخل يبخر خفينس هذا ونيا بالبركة كن يحفظ ربي عز وجل ونيز معنا ذي صدقة ذي صدق، لأن الصدقة ذيج العمل ذا سبحان ربي سبحانه وتعالى. ذيج العمل يستهدف غير الجنة، ذيج العمل يحفظ ينجز يتمسي
تتا ربي سبحانه وتعالى يني صدقا يني عونا سنيا زما بيثي ورانش خاض رزق البركه ونوا غاي جيشا اسيو شابز دوا بيتيسا هذه الدعاء والكلمه الطيبه صدقه ونوا غاي جيشا اجوا ورده سبحان اجن الدعاء اجش تماس لكن يحفظ ربي سبحانه وتعالى. شكون معنا في سبيل الله بشي 50 يورو في سبيل الله؟ بادروا ايها الاخوه الكرام جودوا بما جاد الله عليكم. هذيك 50 يورو ديال محمد كريمي كذلك اللي كان صافطه ديال بالبركه محمد كريمي شحفظ ربي عز وجل هذيك بالبركه يا بالبركه يستحسن شي جواب شان المؤمنه شان الصالحه شان التقيه شان العفيفه شان الطاهره شان النقيه شان الفائزه شان المفلحه هذه سرا بالامور شي جواب بالاتساع شي حقها بالرجاء استجاب بالدعاء اشياء بذي الطاعين طاع الرسول طاع الوالدين يا بالبركه ذي باباش يا بالبركه قماش سي عجره بيس الشفاء. انا حموش جمال حموش جمال 100 يورو حموشي نعم 100 يورو معليش حموشي جمال من مدينة أمسفورت 100 يورو. الله أكبر ما شاء الله جماعة أمسفورت ما شاء الله ده ما شاء الله. لا حموش جمال وحموش جمال حموشي جمال هو وزوجته الله أكبر. محمد الحموشي والزوجة ديالو 100 ايرو ذوني يا بالبركة. محمد حموشي التبغاثين شكن يحفظها بذون يا بالبركه لكن يحفظها بزي الشياطين زي المشاكل لكن يحفظها بزي لكن يحفظها بزي الامراض زي الاسقام او يزقى بالسعاده يا بالبركه ذي ون خمن ون دي رزق ون هذه سرا بالامور ون ويزقى بثورش خذ رزق البركه كن يحفظها لكن يحفظها بزي الشياطين يحفظها بزي مجرمين يا بالبركه ذي العائلات ون يا بالبركه الوالدين ون يا بالبركه ذي الاحباب ون دي سرا بالامور ون او يزقى بالسعاده. إن رمان 50 يورو ما شاء الله جزاك الله خيرا بارك الله فيك تقبل الله منك وجزاك الله خير جزاء وحفظك الله من كل بلاء وباء وداء وشقاء وجعلك من السعداء حفظك الله من كل شر ومن كل سوء ومن كل ضر ومن كل مكروه تقبل الله منك وجعلك من السعداء في الدارين بنى الله لك قصرا في الجنة إنه ولي ذلك والقادر عليه. نعم سميرود عندنا هنا هي الأخت زهرة ik wil graag voor mijn vader en mijn moeder en mijn broer die zijn overleden. La ilaha illallah. 150 euro. Allahu akbar. Zahra 150 euro. سجلت 3 150 euro. أختنا زهرة اللهم تغمد والدها وأمها وأخاها برحمتك الواسعة. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم وسع لهم في قبورهم مد البصر. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة. اللهم يمن كتابهم ويسر حسابهم واجعل الجنة دارهم. اللهم أسكنهم الفردوس الأعلى. اللهم أسكنهم الفردوس الأعلى. اللهم تقبلهم عندك في الصالحين. اللهم اجعلهم تحت ظل صدقتهم. اللهم إن بنتهم تتصدق عليهم بهذه الصدقة. اللهم ابني لهم قصورا في الجنة. اللهم اجعل هذه الصدقة حجاب لهم من النيران. اللهم تغمد والدة أختنا زهرة وتغمد أمها برحمتك الواسعة وتغمد أخاها برحمتك الواسعة. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اغفر لنا ولهم. اللهم اغفر لنا ولهم. اللهم اغفر لنا ولهم. اللهم متعهم بلذة النظر إلى وجهك الكريم. آمين آمين والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيك أختنا على بركة الله. يلا على بركة الله. المشاهدين مشاهدات من معنا في سبيل الله. Assalamu alaykum, hürmetlik Uyghur cemaati. Biz bugün Gollandiyada yaşayotgan Marrakeshlik qarindoshlarimizningki hamkorligida biz mushu setib olgan binoninki qarzisini to'lash uchun bu faoliyatni o'rinlashtirgan bo'ldik. Bugun biz bu faoliyatninki ikkinchi kunida ketyapmiz. Mana sizlar ko'rib turgandek bu qarindoshlarninki tunish bilishlari, urug' tuqqanlari mushu Gollandiyaning har tarafidan, Gollandiyaning shimolidan janubigacha
g'arbidan sharqigacha mushu biz uchun mushu markazni setib olish uchun yordamda bo'lyotdi qarindoshlar. Hurmatli qarindoshlar, mana biz bugun Sharqiy Turkiston musulmonlari o'zimizniki yolg'iz emas ekanligimizni yana bir qatim his qildik. Mana bu qarindoshlar bizning yenimizga kelib, bizga yar yo'lakda bo'lib, bizga yordamda bo'lib, o'zining haqiqiy qarindishimiz ekanligini bizga bildirgan bo'ldi qarindoshlar. Ammo bu yerda haqqasonlarning samiga soladigan bir masala, bu bino ilinsa Sharqiy Turkiston xalqining manfaati uchun ilinadi. Shuning uchun dunyoning har yerida yashayotgan hamma qarindoshlarimizninki nada bo'lishidan qat'iy nazar mush ekranda ko'rinib turgan bank hisob nomeriga o'zininki topqanini qodir bo'la olgan qadar bu yerga yordamini yo'llashini umid qilamiz. Hurmatli qarindoshlar, biz bu markazimizni elish planini 2013 yili 2014 yili Gollandiyadagi Uyg'ur jamoati bino setib olish qarorini olgan bo'lib, Allohning fazli, Allohning o'rinlashtirishi, Alloh tabarak va taoloning yordami bilan 2019 yili 6-oyda bu binoni setib olgan bo'ldik. Ammo bu binoni setib olganimiz bilan bu binoninki yana bizni aqimizdan qo'g'lab kelayotgan bir bo'lak qarzi bor. Bu qarzni biz bu yerdagi jamoat kichik bo'lganimiz uchun, az bo'lganimiz uchun mishada yashayotgan turk jamoati bo'lsin, bu yerda yashayotgan Marokashlik jamoati bo'lsin, biz hammasining oldiga berib o'zimizningki ahvolini bayon qilganimizda bular hech qachon yo'q biz sana yordam qilmaymiz demidi. Hammasi o'zining qo'lidan kelgancha bizga yordam qilgan bo'ldi. Mana bugun biz mush yenimda o'ltirgan Shayx Mavlud bilan Shayx Nuriddin mana yenimda o'ltiribdi. Tunigundan beri mushu shayxlar bilan biz tanishgandan beri mush masalani, mush 3 kunlik yordam yig'ish faoliyatini qandoq olib boramiz, qandoq qilib biz sizlarga yordam qila olamiz deb bizning oldimizda yaxshi harakat qilib bizning oldimizga chiqib ketdi. Bizning oldimizda payipetak bo'lib ketdi qarindoshlar. Biz hatto ba'zi qilgan harakatlardan biz o'zimizmi xijil bo'lib qoldik qarindoshlar. Biz o'zimiz yaxshi harakat qilmasak, o'zimizningki yeriga, o'zimizning binosiga, o'zimizning masalasiga o'zimiz ega chiqmasak, o vaqtida ishlarimiz hech yaxshi mangmaydi qarindoshlar. Vatanimiz bo'lsa Xitoy zolimlarining qo'lida. Xitoy zolimlari vatanimizni qo'limizdan elib olgandan keyin bizni xonavayronchilikqa soldi. Biz dunyoning har yerda xonavayronchilikda yashayapmiz. Ammo shu millatni yaxshi yo'lga boshlaydigan millat mana bu holatidanmi yana qanqib ketmasin deb millat uchun o'ylagan, millat uchun tafakkur qilgan qarindoshlar bir yerga kelib Gollandiyada yig'lab qaqshab mush binoni setib oldik. Bu binoni setib olganimiz bilan buning qarzi oqimizni qo'qlab kelyotdi. Bu qarzini albatta bu yerdagilar biz to'lab bo'lmaymiz. Ammo biz butun dunyodagi Sharqiy Turkistonliklar, butun dunyodagi xayri suyar saxovatchilar birlashgan vaqtida bu qarzningki hammani nayt oson shaklda to'lay olamiz qarindoshlar. Unda bo'lgankan harakatga kelaylik. Mana hozirgacha tunigundan hozirgacha yig'ilgan ioni yordam pul 9000 yevroni oshdi qarindoshlar. Bizning maqsadimiz mushu 3 kun jarayonida bu ionini 70,000 yevroga yetkazish. Qarindoshlar harakat qilaylik. Mana bu Marokashlik qarindoshlarimiz hozir basda. Har bir oiladan aile 5 yıl emas, şu ailedeki şu aile nüfusida qanchalik inson bo'lgan bo'lsa, şu insanın hemmisi ayrım şekilde bizim merkezimizin setib olish uchun basda yordamli bo'lyapti. Qani bizimki Sharqiy Turkistonlikning chet elda yashayotgan Uyg'ur jamoati. Qani sizlar eng aqallisi g'arbda yashayotgan, g'arb davlatlarda yashayotgan qarindoshlarmi harakatga kelayli.
dunyoning naydi bo'lsak harakatga kelaylik. Mana bu ko'rinib turgan hisob nomeriga o'zimizning topqinni yo'llasak albatta bu yerga yetib keladi. Uyingizda o'tirib bizningki bu markazni setib olishga yordam qilgan bo'lasiz. Hatto uni qilamasangiz telefoningizga yo'llangan linkni o'zingiz tonigan, bilgan do'stlaringizga yo'llab qo'ysangiz, u vaqtida bir yaxshilik uchun vasila bo'lgan bo'lasiz. Hurmatli qarindishim, Payg'ambar alayhisolatu vassalam hadis sharifda deydiki, sadaqa qilgan mol mulk hargiz mukamlab ketmaydi deydi. Unda bo'lgankan bu sadaqa qilishdan hech chekinmang. Sadaqa qilishdan o'zingizni olib qochmang. Qo'lingizni yanchiqingizga yaqin opiring. Sadaqa qilishga aldirang. Sizningki dunyoda hajligan, yegan, ichgan, kiygan mol mulkingiz dunyoda tugaydi. Ammo dunyoda sadaqa qilib olgan, dunyoda yaxshilik ishlatib olgan, dunyoda xayrlik ishlatib olgan mol mulkingiz oxiratga siz bilan billa ketadi. Oxiratda siz uningki foydasini o'zingiz ko'rsiz. Siz oxiratdagi Alloh taborak va taoloning bankasiga dunyodagi o'zingizning mol mulkingizni sadaqa qilish orqali u yerga yo'tkigan bo'lasiz, hurmatli qarindishim. Unda bo'lgankan sadaqa qilishga aldirang. Payg'ambar alayhisolatu vassalam yana hadis sharifda shunda deydiki, sadaqa qilish baloni qaytirdi deydi. Sadaqa qilish baloni qaytirdi deydi. Ömrünü uzun qiladi deydi. Unda bo'lgankan biz bu yerda o'zimizninki ömrünün uzun bo'lishini, o'zimiz kelgan baloyi ofatlarninki qaytib ketishini Alloh tabaraka va taoloning o'rinlashtirishi bilan bu baloyi ofatning bizdan chekinib ketishini o'ylasak sadaqa qilishga aldiraylar. Hurmatli qarindoshlar, mana yana bir qatim takrorlayman. Biz bugun Gollandiyadagi Yevropa Sharq Turkiston ma'rif jamiyati Gollandiyada yashayotgan Marokashlik qarindoshlarimizningki yordamida bu faoliyatni o'rinlashtirgan bo'ldik. Bu faoliyatninki maqsadi mushu biz o'ltirayotgan binoni tamoman talto'kis setib olib xalqimizning xizmatiga eng tez fursatda sunishdir. Alloh taborak va taolo hammanglardan rozi bo'lsin. Mol mulkinglarga barakat ato qilsin. Hammanglarga rahmat. Barakallahu fik. نسمع مراكش لك عندهم مراكش المغرب مراكش نسمي مراكش بوركوش. هذا هو الاسم القديم. ما شاء الله، جزاك الله خيرا، بارك الله فيك. المشاهدين المشاهدات، نعود إلى أكسي ديال 50 الإيرو، مازال خاصنا 22، بمعنى أكسي مازال راه خدام. شكون معنا بشي صدقة في سبيل الله 50 إيرو، وفي نفس الوقت جميع الصدقات مرحبا بها ومفتوحة، بابها مفتوح في وجه الجميع لمن أراد أن ينفق، لأن الله عز وجل حينما قال في القرآن الكريم وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. فالشيء كما قال العلماء سواء كان كثيرا أو قليلا، الشيء نخدي سوى ربي سبحانه وتعالى ذي القرآن ما درسني غطاس من ميجان أث يخرف ربي سبحانه وتعالى. الله عز وجل وعد عباده المنفقين بالخلف، فقال وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. ثم عندنا حديث ديال الرسول صلى الله عليه وسلم ما من يوم يصبح فيه العباد إلا وملكان ينزلان فيقول أحدهما اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر اللهم أعط ممسكا تلفا. فالملك يدعو مع المنفق بالخلف اللهم أعطي منفقا خلفا، فكل من أنفق بالقليل أو بالكثير فقد دعا معه الملك في الصباح الباكر بالخلف. سبحان الله، ربي سبحانه وتعالى إسكا اثنين ملائكة، اثنين ملكان غي الصباح تدعون، يجي تدعوني تصدقن قاس يا رب تخشذون غي صدقن، يا رب بس تخرفذ ونظنيقا يا ربي ونوي صدقن استخشذ تلفا. ولكن من معنى اللهم أعطي ممسكا تلفا؟ فالممسك كما قال شراح الحديث هو الذي عنده مال يمتنع عن الإنفاق في سبيل الله، بمعنى غاس الفلوس، غاس من زي يصدق، ولكن يتقي قارس والله ما انتظان والله ما سنكشاو. وقتني يدعوك الملك استلف بالإتلاف، فقال اللهم أعطي ممسكا تلفا. وأسأل الله عز وجل أن يبارك في جميع إخواننا المنفقين وأخواتنا المنفقات، وأن يجعل صدقاتهم في ميزان حسناتهم. من معنا أيها الإخوة الكرام؟ نعم. في سبيل الله أكسي ديال 50 يورو
تتات زي ونشمنا ذي سمثنا وني زمان هذه صدق 50 في سبيل الله ازدي عون اشتماس كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أحب الناس إلى الله تعالى أنفعهم للناس وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم. أدخلوا السرور بصدقاتكم أيها الإخوة الكرام على إخوانكم الذين هم بحاجة إليكم، بحاجة إلى دعمكم، بحاجة إلى مساهمتكم، بحاجة إلى عونكم. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. بارك الله فيكم. Beste kijkers thuis, beste moslims, het is bijna Salat al-Maghrib en wij hebben bijna de 30 kijkers op Facebook en nog andere kijkers op YouTube. Ik doe een oproep, alsjeblieft, omwille van Allah, 22 keer te gaan. Wie doet mee, barakallahu fikum? Mocht Allah subhanahu wa ta'ala het van jullie accepteren. De Oeigoorse moslimgemeenschap in Zeist heeft jullie donatie hard nodig. Gisteren eerste dag, vandaag tweede dag, we zijn bij een bedrag aangekomen van €9.080. Ik doe een oproep aan alle moslims in Nederland om deze broeders te steunen. Te steunen en bij te staan om het pand af te betalen. Het pand hebben ze gekocht voor 600.000 en €250.000 is al betaald. Ze zitten hier met een termijn van €70.000 voor 31 juli moet betaald worden. En daarom, alsjeblieft, omwille van Allah subhanahu wa ta'ala, doneer en doe mee, alsjeblieft, wat je kan missen. €10 is van harte welkom, 20, 30, 50, wat je kan missen. Heb je het breed? Ben jij een ondernemer? Wil jij €1000 geven? Alhamdulillah, ze hebben de aanbiedstatus. Je kan doneren, barakallahu fikum. Hafidhakumullah. Het is voor onze moslims hier. Blijf kijken, blijf doneren, blijf volgen. Shukran lakum wa barakallahu fikum. MashaAllah. M. Ardach B. أوزكايا 50 الأورو. ام أردخ بي أوزكايا 50 الأورو. اللهم تقبل منه صدقته، اللهم نمي له صدقته، اللهم اجعل هذه الصدقة في ميزان حسناتهم، اللهم اجعلهم من عبادك الصالحين، اللهم اجعلهم من المؤمنين، اللهم اجعلهم من الأتقياء من الأنقياء، اللهم بارك في أعمارهم، اللهم بارك في صحتهم، اللهم احفظهم بحفظك واسترهم بسترك وتولهم بولايتك، اللهم كن لهم وليا ونصيرا وظهيرا ومعينا، اللهم احبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين، اللهم اجعلهم تحت ظل صدقتهم، اللهم اجعل هذه الصدقة حجاب لهم من نيران، اللهم بارك في أعمارهم وبارك في صحتهم وارحم بها الموتى واشفي بها المرضى، آمين آمين والحمد لله رب العالمين. نعم أيها المؤمنون، نعم أيها الإخوة والأخوات، بارك الله فيكم. هلموا جميعا لنصرة إخوانكم الإيغور، وذلك في شرائهم لهذا المركز الإسلامي الثقافي وتسديد ما عليهم من الأقساط التي أثقلت كاهلهم. فبارك الله فيكم أيها الإخوة الكرام. ساهموا مع إخوانكم، ساهموا بنفقة صغيرة أو كبيرة. بارك الله فيكم، أحسن الله إليكم، آواكم الله، نصركم الله، حفظكم الله من الأمراض، حفظكم الله من الأسقام، حفظكم الله ومن الأوجاع، أصلح الله ذريتكم ورحم الله موتاكم وشفى الله مرضاكم وقضى الله حوائجكم وفرج كربكم ويسر عسركم وجعلكم إن شاء الله من السعداء في الدنيا وفي الآخرة يا رب العالمين. المشاهدين الأعزاء، المشاهدات الكريمات، نحن دائما في انتظار صدقاتكم وتبرعاتكم، ولنا وقفة مع آية قرآنية في قوله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. البر كما قال ابن عباس رضي الله عنه الجنة، أي لن تدخلوا الجنة حتى تنفقوا مما تحبون. فالإنسان تميل نفسه إلى حب المال، فكل إنسان تميل نفسه إلى حب المال، وحينما ينفق الإنسان من مال الله عز وجل
فالعلماء يقولون كأنه أنفق ببعض أو بجزء من روحه، وهذا ما يصطلح عليه العلماء بقولهم المال شقيق الروح، لأن الإنسان حينما ينفق بماله فكأنما أنفق ببعض من روحه، ويدخل في قوله تعالى لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. أسأل الله عز وجل أن يجعلكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. عندنا أولاد القاضي 50 الإيرو. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أولاد القاضي من مدينة أمسفورد، جزاك الله خيرا 50 الإيرو، بارك الله فيك، تقبل الله منك وحفظك الله وجزاك الله عنا خير الجزاء، وجعل هذه الصدقة في ميزان حسناتك. صلى الله عز وجل أن يبارك فيك وفي أحبابك وفي أقاربك، وأن يستجيب دعائك، وأن يحقق رجاءك، وأن يزيل عطاءك. من صلى الله عز وجل أن يصب عليك الخير صبا، وأن يحفظك قائدا وقائما وراقدا، وأن يخرج لك من بركات الأرض، وأن ينزل عليك من بركات السماء، وأن يحفظك من كل بلاء وباء وداء وشقاء، وأن يجعلك من السعداء، إنه ولي ذلك والقادر عليه. من معنا أيها الإخوة الكرام في سبيل الله؟ شكون معنا في سبيل الله؟ الدعاء بإصلاح ذات البيت، الدعاء بإصلاح ذات البيت آنفا. على بركة الله المشاهدين الأعزاء، المشاهدات الكريمات، إن شاء الله بإذن الله عز وجل قبل صلاة المغرب نكون وصلنا 10,000، نكملوا توصل 10,000 يرو قبل ما نصليو صلاة المغرب. صلى الله عز وجل وما ذلك على الله بعزيز. صلى الله عز وجل أن يبارك فيكم. هذا الطاس هذا من توي استجلال من توي طاس إجريج سي 100 إيرو. بسم الله السميلو طاس إجريج سي طاس إجريج سي كيتصدق 100 الإيرو، جزاك الله خيرا. نسأل الله عز وجل أن يرزقك السعادة في الدنيا والآخرة، وأن يبارك فيك وفي مالك ورزقك، وأن يحفظك في دينك وعرضك وإيمانك وعقيدتك. صلى الله عز وجل أن يجعل لك هذه الصدقة في الدنيا تنفع في الآخرة، تشفع جالبة للنعم دافعة للنقم. صلى الله عز وجل أن ينفق عليك من خزائنه التي لا تنفذ، وأن ينمي لك صدقتك حتى تصير جبالا من الحسنات، وأن يحفظك من جميع الأمراض والأسقام والأوجاع والعلل والفتن والمصائب، وأن يجعل هذه الصدقة حجابا لك ولأسرتك وأحبابك وأقاربك من النار، إنه ولي ذلك والقادر عليه. على بركة الله المشاهدين المشاهدات، بعد دقائق قبل صلاة المغرب نرجو الله سبحانه وتعالى أن يكون المبلغ الإجمالي قد وصل إلى 10,000 الإيرو، بمعنى خصنا مازال بعض المساهمات من المشاهدين والمشاهدات للمشاركة في الأكسي أو في الحملة ديال 50 الإيرو. مازال خصنا 18، بمعنى أن المبلغ ديال 10,000 غادي نوصلوا له بإذن الله عز وجل بالمشاهدة، بمساهمتكم وبمساعداتكم وبصدقاتكم. أعينوا إخوانكم، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. أعينوا إخوانكم ليعينكم الله، هذا هو المعروف يا أهل الفطن، الناس للناس ومن يعن يعن. وأسأل الله عز وجل أن يتقبل منكم وأن يبارك فيكم وأن يخلف عليكم. على بركة الله نواصل أيها الإخوة الكرام. اشتمثنا ذي سمثنا تتاز زيون بإذن الله عز وجل قبر الزجي تنجبغاب توصل ستاند ذياري غا 10 في رومانيا، ويعاشى مركز معاون نمس من ميت جان وقا ذياري توصل ستاند بإذن الله عز وجل. شكون معنا في سبيل الله؟ على بركة الله. نعم. هذاك أولاد القاضي، هذاك فوز، الأخ فوز. نعم، ما خير كلامه ما أنت. والقاضي يلا شكون معنا من المشاهدين المشاهدات في سبيل الله؟ حفظكم الله وجزاكم الله خيرا. معنا عبد الله التركستاني. جزاه الله خيرا، لقد دخل. مرحبا بك يا أخانا عبد الله التركستاني، جزاك الله خيرا. إطلالة بهية مشرقة، نور الله وجهك وقلبك وبصرك ودربك وطريقك، حفظك الله من كل شر. قال لك نعم السيدين.
هذا كتبرع باسم الابنه ديالو الدكتور جميله التركستاني. الدكتوره جميله التركستاني بالاسم ديالها قال لك تتبرع بالاخر. ما شاء الله، جزاك الله خيرا، بارك الله فيك وفي ابنتك. نعم ما شاء وجعلها الله. الله عز وجل من الناجحات. تبرعت الدكتورة جميلة التركستاني بمبلغ 200 يورو. 200 يورو. بارك الله فيك يا اخت جميله. نعم دكتورة جميلة بنت أخينا الدكتور نعم أخ عبد الله التركستاني 200 أورو من أرض الحرمين من جدة. بارك الله فيها وحفظها الله. اللهم بارك في عمرها وبارك في صحتها وبارك في أهل بيتها. اللهم تقبل منها هذه الصدقة. اللهم نمي لها هذه الصدقة. أمين. اللهم اجعلها من إمائك الصالحات. أمين. اللهم ثبتها على الإيمان. اللهم أمين. حبب إليها الإيمان وزينه في قلبها وكره إليها الكفر والفسوق والعصيان واجعلها من الراشدات. أمين. اللهم بارك في عمرها وبارك في إيمانها. أمين. اللهم ابن لها قصورا في الجنة. اللهم ابن لها قصورا في الجنة. اللهم ارزقها صحبة نساء المؤمنين في الفردوس الأعلى. اللهم بارك في والدها الدكتور عبد الله التركستاني. اللهم احفظه بحفظك واستره بسترك وتوله بولايتك. أخونا عبد الله التركستاني من البارحة واليوم وهو يتصدق معنا ويرسل هذه الصدقات. اللهم بارك في عمره وبارك في صحته وبارك في أهل بيته. اللهم بارك له في ماله. اللهم تقبل منه هذه الصدقة. اللهم نمي له هذه الصدقة. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. إذا صدقت الدكتورة فأين المرضى؟ فواجب على المرضى أن يتصدقوا أيضا. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا الأخ عبد الله التركستاني، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم وبارك الله في أحبابكم وأقاربكم. نعم معنا واحد البنت مريضة. واحد البنت مريضة كتطلب الدعاء لأنها هي مريضة مسكينة. هذه البنت بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على الرحمة المهداة محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب الناس ذهب البأس اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا يترك ألما. اللهم عجل لبنتنا بالشفاء. اللهم عجل لها بالشفاء. اللهم شفاء لا يغادر سقما ولا يترك ألما. اللهم إن رسولك صلى الله عليه وسلم قال داووا مرضاكم بالصدقة. اللهم داويها بهذه الصدقة. اللهم داويها بهذه الصدقة. اللهم اجعلها ممن متعتهن بصحتهن يا رب العالمين. اللهم تقبل منها هذه الصدقة. اللهم رب الناس ذي بالبأس اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا يترك ألما. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. نسأل الله عز وجل أن يعجل بالشفاء لجميع مرضى المسلمين. نواصل أيها الإخوة الكرام المشاهدون الأعزاء المشاهدات الكريمات، نحن دائما معكم في انتظار صدقاتكم وتبرعاتكم. ما كان مشكل بخير الحمد لله بارك الله فيك. الله يجزيك بخير الحمد لله. بارك الله فيك. سيد ربي بارك الله فيك. شكرا لك الله يجزيك. ايوه نمشي الامور بخير الحمد لله. يلا شكون معنا في سبيل الله؟ المشاهدين الاعزاء المشاهدات الكريمات، شكون معنا بشي 50 يورو في سبيل الله؟ تتات زيونش من هذه السنه غير كنخدم معاونهم ذي اكسي 50 يورو في سبيل الله، خاصة ونغايد شو مهروش داو مرضاكم بالصدقة ونغايد جشين جيموت. أفأتصدق عنه يا رسول الله إن أبي مات وترك مالا ولم يوصي أفتصدق عنه يا رسول الله؟ قال نعم. محاديث كثيرة بين فيها الرسول أو جوز فيها النبي صلى الله عليه وسلم الصدقة على الأموات لأنهم ينتفعون بها في قبورهم، والصدقة من الأعمال التي ينتفع بها الأحياء والأموات. ويستنفع عن الصدقة رين يدان رين يموثن. شوف النبي صلى الله عليه وسلم أنه يدان يستنفع الصدقة ماثين، ينتفع بالصدقة مرتين في دنياه وفي أخرى، عملا بحديث النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتحدث عن الصدقة فيتقبلها الله بيمينه فيربيها لصاحبها كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل. فالصدقة أيها الإخوة الكرام
تصبح جبلا من الحسنات يوم القيامة. أما في الدنيا فإن الله عز وجل يخلفها أضعافا مضاعفة لصاحبها. أما فضائلها فهي كثيرة جدا أيها الإخوة الكرام، من بينها أنها تبارك في المال وتزيد في الرزق، وهي سبب من أسباب حلول البركة في الرزق، وسبب من الأسباب الجالبة للرزق، وسبب من أسباب محو الذنوب والخطايا، وقاية من النار، سبب لدخول الجنة، أسباب كثيرة، فضائل كثيرة أيها الإخوة الكرام. أسأل الله عز وجل أن يلين قلوبكم وأن يوفقكم للإنفاق على بركة الله. شكون معنا بشي صدقة في سبيل الله كن يحفظ ربي عز وجل ونياب بالبركة. المسجد بحاجة إليكم، بحاجة إلى صدقاتكم، بحاجة إلى مساهماتكم. بيت الله يناديكم وإخوانكم ينادونكم، فساهموا معهم، ضعوا بصماتكم. فبشرى لمن وفقه الله عز وجل إلى أن ساهم في بناء بيوته في الأرض. العلماء كان ديج الشرف ذا مقرن وأن يوفق ربي سبحانه وتعالى أذي عاون قبلين تمزيدة ذي ثماض. علاش؟ المساجد بيوت الله، فمن ساهم في بنائها أو قام ببنائها فقد شرفه الله عز وجل. يخشى صاب بيج الشرف ذا مقرن واني يوفقيت ربي باش يبناني غادي يعاون ذي قبلين تمزيدة. من بنى لله مسجدا، العلماء أو شراح الحديث يقولون أن من بنى من ساهم. الحديث من يقع وني ساهم وني عاون راس دروس راس وطس ذوك بنين تمزيدة نيقع ذان تمزيدة نيغذي الإصلاح تمزيدة إلا وربي سبحانه وتعالى سيبنا رقص هذه الجنة. جني وذا يمكن وشين إيرو ني 2 إيرو ذيني غازن 2 إيرو نيغاس يبنى ربي سبحانه وتعالى رقص هذه الجنة، لأنه تخممش الصدقة طمزيان نيغذوينات خم غوني صدقا أنه يخشيتي ربي سبحانه وتعالى. غنغيش الحديث قاضي النبي صلى الله عليه وسلم سبق درهم 100,000 درهم. قالوا كيف يا رسول الله؟ قال كان لرجل درهمان فتصدق بأحدهما. النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث درهم يزوى 100,000 درهم. قالوا كيف يا رسول الله؟ النبي صلى الله عليه وسلم شعر حسن كان لرجل درهمان يجنجغ 2 دراهم فتصدق بأحدهما، أي تصدق بدرهم وترك الدرهم الآخر لنفسه لحاجته. يمسكن غاس 2 درهم يخشى درهم يجا درهم. هذا يقول العلماء أنه تصدق بنصف ماله. العلماء من قان خوي غاجة 2 درهم يخشين درهم يجا درهم، العلماء كانوا ويصدق سوزين رزقينس، لأن لا يملك إلا هذين الدرهمين، فتصدق بنصف ما يملك، أي بدرهم واحد وترك الآخر لنفسه. أما الآخر فانطلق إلى عرض ماله فتصدق ب100,000 درهم، إلا أنه يملك أموالا كثيرة، فصاحب الدرهم سبق صاحب 100,000 درهم، لأن رجا وجبوه كيف ونوغاي تجي شيء يخشى وجبوه ونوغاي جاطاس يخشى سكول شيء. قال وكلا وعد الله الحسنى، كل شيء غاس رجع، كل شيء غاس الجنة، ولكن الجنة درجات أيها الإخوة الكرام. كل يجي على حسب العمل ينس ذي المشق ينس ذي ما ينغاس. سأل الله عز وجل أن يبارك فيكم وأن يتقبل منكم على بركة الله. شكون معنا في سبيل الله؟ لازلنا ننتظر صدقاتكم، خاصة الحملة أكسي ديال 50 الإيرو مازال خاصنا 18، مازال غادي ننقص واحد 4 تبقى 14، بمعنى 14 هي 700 ديال الإيرو. من معنا أيها الإخوة الكرام في سبيل الله؟ 50 إيرو في سبيل الله بإذن الله عز وجل. أنت تعزيوناش من غيسمثنا قيش 5 مينوت 10 مينوت تريني نكمل توصل ستاند غا 10,000 إيرو، لكن يحفظ ربي عز وجل، وما ذلك على الله بعزيز. كل شيء يهون ربي سبحانه وتعالى. ما شاء الله. بيزغان هارفل إدريك بيزغان ياردك إتب بيزغان ياردان إتب. يلا شكون معنا في سبيل الله؟ حفظكم الله. معلش
4 هذيك 4 تساوي لا تقصد جلالنا ان شاء الله وعلينا 200 يورو. يلا المشاهدين المشاهدات شكون معنا في سبيل الله؟ ما شاء الله عبد العزيز بركان 50 بالأورو من الشباب جماعة الشباب عبد العزيز بركان صلى الله عليه وسلم. يلا على بركة الله شكون معنا في سبيل الله؟ المشاهدين المشاهدات الحملة مستمرة على بركة الله. من شكون اللي غادي يبدا بشي صدقة في سبيل الله؟ كل سلام ابن آدم عليه صدقة، كل سلام ابن آدم عليه صدقة. شكون معنا في سبيل الله؟ إخوة الكرام الأخوات الكريمات، ساهموا معنا بارك الله فيكم، حفظكم الله، آواكم الله، نصركم الله، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، حفظكم الله تعالى. ساهموا معنا، لم يبقى إلا القليل. 700 يورو بارك الله فيكم الإخوة الكرام. من معنا من المشاهدين والمشاهدات؟ في فون بيست كاكرز في دوت مي، شكر الله لكم، حفظكم الله. ما شاء الله. بس كاكرز بس المسلمز الإخوة والأخوات يث ما يسمع، بارك الله فيكم. ساهموا مع إخوانكم الإيغوريين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. هذا المغرب، فات صلاة المغرب، فات صلاة المغرب. المشاهدين المشاهدات بالبركة تستعزون بإذن الله عز وجل. في سبيل الله، على بركة الله، صدقة في سبيل الله. استدفعوا أمواج البلاء بدعائكم وصدقاتكم. الصدقة من فضائلها أنها تدفع البلاء، كما جاء في رواية أنها تصعد إلى السماء فتلتقي بالبلاء بالوباء فتدفعه دفعا أو ترده ردا. فمن فضائلها أنها تدفع البلاء، فاستدفعوا أمواج البلاء بدعائكم وبصدقاتكم. شكون معنا بشي صدقة في سبيل الله؟ داووا مرضاكم بالصدقة. ثم جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم شكى قسوة قلبه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا أردت تليين قلبك فأطعم المسكين وامسح على رأس اليتيم. صدقة في سبيل الله أيها الإخوة الكرام.
ما شاء الله عندنا كجنبي 50 الإيرو، ما شاء الله، جزاك الله خيرا، بارك الله فيك، أحسن الله إليك. نسأل الله عز وجل أن يبني لك قصرا في الجنة، وأن يعينك كما أعنت إخوانك، وأن يبارك فيك، وأن يدخل عليك السرور في الدنيا والآخرة، وأن يدخلك الجنة يوم القيامة من باب الصدقة، وأن يدخلك الجنة بلا حساب ولا عقاب ولا سابقة عذاب. نسأل الله عز وجل أن يصب عليك الخير صبا، وأن يحفظك قاعدا وقائما وراقدا، وأن ينفق عليك من خزائنه التي لا تنفذ، وأن يجعل هذه الصدقة حجابا لك من النار، وأن ينميها لك حتى تصير جبالا من الحسنات، إنه ولي ذلك والقادر عليه. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، حفظكم الله وأواكم الله ونصركم الله. معنا الأخ عبد الله التركستاني، جزاك الله خيرا، يذكرنا بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، وحديث في الصحيح: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. نعم، ومن كما قال العلماء وشراح الحديث في قوله وولد صالح يدعو له، من دعاء الولد الصالح لوالديه أن ينفق عليهما، لأن حينما ينفق الولد الصالح على والديه بعد موتهما فهذا من دعائه لهما. وأسأل الله عز وجل أن يبارك فيكم وأن يتقبل منكم، حفظكم الله. وولد صالح يدعو له في دنياه أو في أخرى وينفق عليه، تدخل في باب الدعاء للوالدين. على بركة الله، شكون معنا في سبيل الله؟ جزاك الله خير الأخ عبد الله التركستاني، حياك الله ومرحبا بك. Assalamu alaikum, hürmetlik Uygur cemaati, hürmetlik Şarkı Türkistanlıklar. Yana bir katım mikrofonu kullanmağım buldum. Hürmetlik cemaat, biz Gollandiya'daki Şarkı Türkistanlıklar Allah Tebarek ve Teala'dan müşəki yeniden kege vaktimizde bir teşkilatımızdan oluşunu talep kılgan edik. Allah Tebarek ve Teala bizge teşkilat kuruşqa yollarını içpegen oldu. Xitay zalimlerine karşı namayişlarını kılalamız mı dep oylagan edik. Teşkilatımız arkalık namayişlarını Gollandiya'nın her yerinde, Avrupa'nın her yerinde caranlatıp attık. Ondan keyin Allah Tebarek ve Teala'dan ey Allah bizden yerimiz bas iken, bizden bir ayrım binayimiz bas iken dep talep kılgan edik. 2013 yılı Gollandiya'nın Zeist şehrinde bir binanı icareye elip hizmetimizni başladık. Hizmetimizni başlap, hizmetimiz şundak da nimelik, neticelik oldu ki, meyli o hizmetke talim terbiye taraftan karaylı, meyli siyasi cihetten karaylı, meyli özümüzdeki içki ve taşkı faaliyetlerimizden karaylı, meyli çet eldin kegen Uygur siyasi davacılarını kütüveliş taraftan karaylı, her taraftan bu özümüzün yerimiz boğandın ki bu yerimiz nait aktif, en yaxşı şekilde hizmet kılgan oldu. Ondan keyin ahırda talep kıldık ki ey Allah biz ijarige elip mi yerini ijarige elip mi köydük. Hem de biz bir yer setip alsakken bunun bir yardım kılsılar deptik. Allah Tebarek ve Teala bizge bu himmetini mi bergen buldu. Allah Tebarek ve Teala 2014 yılı çıkan yolumuzni 2019 yılı 6. ayda hakikatke aylandırıp verdi kardeşler. Allah Tebarek ve Teala'ga köp hamd sana. Allah Tebarek ve Teala'ga köp şükürler olsun ki bu teşkilatının bu Uygur Gollandiya'daki Uygur cemaatinin ki beşida muşu bir bölük hayri söyler yaxşılıkını milletiga vataniga yaxşılıkını halaydigan qarindoshlarning ki öz ara yardımı boğallıktan bu iş ortaga çıkan oldu. Eğer bularning arasında bu yardımlaşış, bu birleşiş, bu hemkarlaşış, bu sadaqatmanlik, bu samimiyet olmagan bolsa, bugünkü
bugungi xizmatimizmi o'tirg'a chiqmagan bo'ladi. Bugungidek bir binoni aldık deb aqasinglarning oldida o'ltirib bu televizorlarda xitob qilib o'ltirmaganmi bo'ladi. Hurmatli qarindoshlar, bugungi bu qiyinchiligimizmi inshaalloh tugaydi. Bu qarzlarmi tugaydi. Allah tabarak ve Teala'nınki hayri suyar bendilleri her yerde var. Ama bu yerdeki bugünkü, eğetki, tünügünkü bu 3 günlük faaliyetini orunlaştırışımız elbette hayri suyar kırındaşlarımızdınki bir yaxşılık kılıvasın, hayır işini kılıvasın deyip ulağı fırsat yaratıp geldi kırındaşlar. Onda boğanken biz bu yerde bu fırsatni sungankenmiz, bu fırsatdan en yaxshi şekilde qarindoshlar foydalanishi lazım. Bu fırsatning vaqtini g'animat bilish lazım qarindoshlar. Hurmatli qarindoshlar, mal mulkninki yegan ichkinimiz, dunyoda yashaganimiz bu ketadi qarindoshlar. Ammo oxirat uchun tayyorlik qilib, ahiret için tayyorlik qilib, mush dunyoda sadaqat qilib olganimiz, berib olganimiz bu biz bilan birga ketadi. Buning sababi qiyomat kuchlik to'xtamaydi qarindoshlar. Unda bo'lgankan biz bu fursatni chang tutaylik. Buningdan keyin biz mana Gollandiyaga kelib 18 yilning ichida bu holga yetgan bo'lsak, buningdan keyin Alloh tabarak va taolo bu binodagi necha binoni setib olishga, hatta besibilingan vatanimiz, tartibilingan vatanimiz Şarkı Türkistan'da bizim düşmanımızınki koludan zalim Xitay'ınki koludan tartib elişki Allah tabarak ve taala bizge güç ve medet ata kılıdı. Bununla imanımız kamil qarindoshlar. Hemme iş kichikdan başlanıdı. Bugün biz Gollandiyada bu binanı setip alalıgankenmiz, et kopap inşallah vatanimizni düşmanımızın koludan, bizning kolumuzdan qanda tatib olgan bo'lsa, onun koludan aşu şekilde tatip alalayımız qarindoshlar. Qarindoshlar, el deganimizdek biz özümüzni Allah'ın azabıdan, cehennemden özümüzün nefsini saklaylı, özümüzni himaye kılaylı dep oylagan bolsak, sadaqa qilishga oyatini aldırışımız lazım. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam bir xorminin 23'lük boğan nesini bolsumu sadaqa qilib, özanglarning jinini, özanglarning nefsini cehennemning azabıdan saqlanglar deydi. Unda boğanken biz sadaqa qilishga aldırışımız lazım. Dünyanın her yerde bizni ko'rayotgan qarindoshlar, mana ko'rib turibsizlar, yenimizda Gollandiyada yashayotgan Marokashlik qarindoshlarimiz o'ltiribdi. Bularning bugungi bu 3 kunlik faoliyat jarayonida biz bilan hamkorlashishi bilan qarindishimiz Özdemir 50 euro yordam qilgan bo'libdi. Kardeşimiz Özdemir 50 euro yardımını aldık. Allah senden razı olsun. Allah ve mallarına bereket versin. İşlerine bereket versin. Sıhhat ve selametlik versin. Hürmetli qarindoshlar, mana biz necha kundan o'ltiribdik, necha kundan 2 kuni bu faoliyatning 2 kuni qarindoshlarimiz bilan birga o'ltiribdik. Bu Marokashlik şeyhlerimiz yanımızda o'ltirib yordamda bo'lib, o'zininki tunigan bilganlarini mushu televizor orqali, Islom TV orqali xitob qilib yordam to'plab mana 10 ming euroga yaqinlashdi. Ya'ni hozir 9430 euro bo'lgan bo'ldi. Hurmatli qarindoshlar, bu bino elinsa Sharqiy Turkiston xalqining manfaati uchun, Gollandiyada yashayotgan Uyg'ur xalqining ishiltish uchun setib elinadi. Unda bo'lgankan biz o'zimizning ishiga o'zimiz ega chiqishimiz lozim. O'zimiz ega chiqsak inshaalloh boshqalarmi bizga yordamda bo'ladi. Ammo o'zimiz ega chiqmasak boshqalar unda kuchlik yordamda bo'lolmaydi qarindoshlar. Unda bo'lgankan biz bu markazimizni her tarafdan qo'llash uchun bugungi faoliyatni o'rinlashtirgan bo'ldik. Bu faoliyat orqali markazimiz en azda bu yillik
bu yillik qarzningki bu to'laydigan qismini bu yillik to'laydigan qismini tugutish lozim. Uning uchun g'ayrat qilaylik qarindoshlar. Hammanglardan Alloh rozi bo'lsin. إخواني جزاكم الله خيرا. أريد أن أفكركم بأن احنا يعني واقفين في الحقيقة، فالوقت تمشي، فأرى يعني بالنسبة للمبلغ هو واقف كذلك، يعني إلى حد الآن ما وصلنا 10,000. فالله يجزيكم بخير يا إخوة، واحد يرسل لواحد ثم ساهموا معنا يا إخوة جزاكم الله خيرا. هذا اليوم الثاني، فنحن في الحقيقة نتمشى ببطء، ولكن نحن حمدنا الله سبحانه وتعالى يعني بأن يعني حتى يتعرفوا الناس المسلمين على هذا الجمعية وعلى هذا المسلمين هم في زايست على كل حال، وكذلك في نفس الوقت يجمعوا يعني التبرعات منكم لهذا البيت، بيت الله سبحانه وتعالى. فإخواني تحركوا، جزاكم الله خيرا، ساعدونا، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. إخواني الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المشاهدون الأفاضل، الآن نتحدث أمامكم في المباشر، لأن إذا يعني ترسلون هذا الرابط إلى أصدقائكم، إلى مثلا في الواتساب وفيسبوك، يعني لعل هذا يكون في ميزان حسناتكم ويكون إن شاء الله أجر لكم. كما تفضل المشايخ سابقا، يعني في الأمس أيضا واليوم، يعني نحن جالسين هنا عشان نتعاون فيما بيننا، وهذا المبنى أو هذا المركز ليس لشخص أو لفئة معينة، إنما يخدم للمسلمين والإنسانية، يعني يستفيد إنسان وهو يكون في ميزان حسناتكم، جزاكم الله خيرا. وهنا كما تفضل الشيخ عيسى، نحن يعني حاولنا أن نحافظ على هويتنا الإسلامية. يعني منذ أن أتينا ما تركنا أنفسنا هكذا، إنما قمنا بقدر المستطاع وعملنا وبذلنا الجهود بقدر المستطاع ووصلنا إلى هنا. عندما وصلنا إلى هنا شفناكم أنتم، ومثلا أين نذهب؟ نحن مسلمون الأيغور، يعني كلنا الحمد لله مسلمين، إنما المؤمنون إخوة، فلذلك نحن نمد أيدينا لكم المسلمين حتى يعني تساعدوننا وتمدون يدنا يورو واحد، على الأقل يورو واحد. مثلا نقول في هولندا مثلا مليون مسلم مثلا، كل مسلم بيعطي يورو واحد مثلا لنا هذا المركز، وننتهي من هذه المشاكل، خلاص بينتهي. يورو، كل مسلم يورو واحد. يعني مثل هذه الأمور لابد أن نتبادر ونتسارع. إن الله تعالى يقول في القرآن الكريم: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. كما نشوف في هذه الآية أيضا، يعني من هم الصفات هؤلاء الذين يتسارعون في الخيرات؟ أولا في البداية الذين ينفقون في السراء والضراء،
هنا الإنفاق يعني أهم شيء في ديننا، يعني خاصة الإنفاق في هذه المجالات مثلا، يعني خاصة في هذه الدولة، في مثل هذه الدول، واحد يأتي يعني أين يذهب؟ كما تفضل المشايخ وشرحوا القضية كاملة، ونحن أين نذهب؟ ما وجدنا مكانا إلا في هذه البلاد، وأتينا يعني جلسنا هنا، ولكن يعني إذا أردنا أن نبقى هكذا يعني نعيش، كنا ما نعمل هذه الأشياء، هذه الأماكن ما كنا نحتاج. يعني البيوت موجودة الحمد لله، والأكل موجود، والمدارس موجودة، وكل شيء موجودة، إنما يعني فقط الحفاظ على هوية هذه الأماكن، مثل هذه المراكز، يعني تكون وسيلة لهذه الأهمية. فلذلك نحن قمنا بقدر المستطاع، وما تتركوننا هكذا. يعني أنتم أيضا السابقون الذين أتيتم إلى هذه البلاد، وأتينا من بعدكم ورأيناكم أنتم موجودين هنا، وأنتم حافظتم على هويتكم، والمساجد موجودة، وفي كل مناطق مساجد موجودة، والمدارس موجودة لكم تبعكم. ونعم هذه المدارس أيضا للمسلمين، نحن أيضا نستفيد، نحن نصلي كما تفضلنا. كما قلنا سابقا أن هناك يعني عندنا مشكلة اللغة. نحن نتحدث الآن باللغة العربية، ولكن الجالية الأيغورية المتواجدة في أوروبا لا يتحدثون لغة عربية ولا تركية ولا أي لغة غير هذا، فقط يتكلمون بلغة الأيغورية. فلذلك نحن لابد أن نقوم بإنشاء المراكز الإسلامية مثل هذه. هذا أول مركز في أوروبا. إخوان الأعزاء، أنتم يعني نحن جدد، نحن مدينا بيدنا لكم، وهذا يكون حجة لكم أو عليكم. مثلا هنا الجالية، يعني إذا مثلا انتهت لا سمح الله، من المسؤول يكون؟ يعني أتينا إلى هنا إجباريا، وما أتينا بأنفسنا نختار إلى هنا، وبذلك نحن عملنا بقصارى الجهد وبذلنا الجهد الباقي. نحن أنذرناكم وقدمنا لكم كل المشاكل الذين نحن نواجه فيها. الآن يعني نحن قمنا بواجبنا، والإخوة الجالية مثلا القائمين بالجمعية بالمركز، هذا المركز قاموا بواجبهم يعني بقدر المستطاع. يعني أخيرا يعني الواجب الآن نحمل عليكم، يعني جزاكم الله خيرا. شاركونا وتحدثوا معنا، وجزاكم الله خير، وارسلوا رابط إلى كل من تريدون. الآن مشاركين في هذا قليل جدا، ولماذا 1,000,000 مسلم هنا وفي العالم، فلماذا يعني؟ وجزاكم الله خيرا. وحياكم الله، أهلا وسهلا. اليوم يوم السبت، وغدا ما تشتغلون إن شاء الله، أي واحد في بيته نشاهد، وواحد يتدخل ويعمل مداخلة ويتحدث، ونفرح ولو بكلام، ولو بإرسال الروابط. جزاكم الله خيرا وشكرا. أهلا وسهلا.
المشاهدين المشاهدات، نحن دائما معكم، ننتظر صدقاتكم وتبرعاتكم. اكسي ديال 50 يورو مازال خاصنا 11 اللي غادي يكملوا معنا هذا الاكسي. قيمه نحيطاش كاين غيكبر اكسي 50 يورو. شكون يبدا في سبيل الله ذي حباب بالوالدين ونديونيا بالبركه ودغيز بدا نسيش 50 يورو في سبيل الله. هذه سهرة بالامور نون. وما انفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. يلا في سبيل الله ايها الاخوه الكرام، على بركه الله، صدقه في سبيل الله. جزاكم الله خيرا واحسن الله اليكم. شكون معنا في سبيل الله؟ صدقة في سبيل الله 50 يورو في سبيل الله. شكون غادي يبدا ب 50 يورو؟ صدقة في سبيل الله أيها الأخوة الكرام. شكون معنا بشي صدقة في سبيل الله؟ نترجى المؤمن ذي المؤمنات غيبدا نسيش 50 يورو. خصنا نكمل اكسيني 50 يورو كن يحفظها ربي عز وجل ذو بالبركه في سبيل الله. ربي عز وجل يخرج في الصدقه ذي الدنيا يتعرى ذراع الحسنات يوم القيامه. ذو بالبركه كن يحفظها ربي عز وجل ذي سراب الامور نون. عندنا اي العبدي 50 يورو جزاك الله خيرا. العبدي بارك الله فيك. نسأل الله عز وجل أن يخلف عليك خيرا مما أنفقت وأن ينفق عليك من خزائنه التي لا تنفذ وأن ينفق عليك كما أنفقت وأن يبارك فيك وفي مالك وفي رزقك وفي عمرك وأن يحفظك في بدنك وصحتك وأن يسير الله لك كل عسير وأن يجعل لضيقك فرجا ولهمك مخرجا وأن يرزقك من حيث لا تحتسب. عليكم السلام. المساوي 10 يورو. ها عنبري 20 يورو أو المساوي 5 يورو. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، تقبل منكم وجعل هذه الصدقات في ميزان حسناتكم وأخلف عليكم خيرا مما أنفقتموه. حفظكم الله عز وجل من كل شر ومن كل سوء ومن كل ضر ومن كل مكروه. نسأل الله عز وجل أن يبني لكم قصورا في الجنة وأن يحفظكم في الدنيا والآخرة وأن يجعل هذه الصدقات حجابا لكم ولأحبابكم ولأقاربكم من النار إنه ولي ذلك والقادر عليه. نواصل أيها الإخوة الكرام في سبيل الله. بقاو لنا 9 ديال أكسي ديال 50 بقاو لنا 9. شكون معنا؟ تتازيون شمنا ذي السبات نغا كي نكمل ماكسية في سبيل الله ذي ونجاب بالبركة اللي حفظها ربي عز وجل. 50 يورو لا غلا على مسكين. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. قدموا أيها الإخوة الكرام هذا الخير والصدقة من الخير. Şimdi yeni bir haber var. Haber cedid. أيوة. وجميل. الله أكبر. واحد صديقي وحبيبي هو رجل طيب جدا من الإخوان الأتراك. جزاهم الله خيرا. هو يقيم في تلبروخ. نعم. وهو شاف وقال أنا أريد أدفع كم؟ 1000 يورو. 1000 يورو. ما شاء الله. نعم. ما شاء الله ما شاء الله. في صديقنا في أخونا هناك يقيم هو أخ تركي. هو يعيش في تلبروخ. هو حياة
uzun. الله يخليه، هو الله يحفظه أولاده. هو يقول أنا أدفع 1000 يورو. بارك الله فيكم، بارك الله في أولاده وأمواله، وأدخله إن شاء الله في جنات الفردوس وعائلة كلهم إن شاء الله. بارك الله فيك يا أخي. Allah razı olsun Hayat Bey. Allah razı olsun senden. Bize her zaman yalnız koymuyorsun. Allah bereket versin. İşlerine bereket versin. Her yürüdüğün yer her sana ait olsun inşallah. Allah daha fazlasını versin. Çok sevindirdin. Bizim arkadaşlar şimdi çok sevindiler. Selam yolluyorlar. Arkadaşlar sana selam söylüyorlar. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. جزاه الله خيرا وبارك الله فيه وأحسن الله إليه وكثر الله من أمثاله. مازال شوف خصنا عندنا إيغريغ سليماني 50 الإيرو. جزاك الله خيرا سليماني، بارك الله فيك، حفظك الله، سترك الله فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليه، وجعلك من عباده الصالحين ومن عباده المتقين، ورزقك الله من حيث لا تحتسب، وحفظك الله من شياطين الإنس والجان، ورزقك النجاة من النيران والفوز بالجنان. نسأل الله عز وجل أن يمتعك بسمعك وبصرك وقوتك، إنه ولي ذلك والقادر عليه. المشاهدين مشاهدات مازال خاصنا 8 في الأكسي باش نساليو. الله أكبر. إلا جبنا 8 غادي يولي عندنا توصل ستاند 11000 السينور الدين. ما شاء الله. 11000 بإذن الله عز وجل. تقريبا على بركة الله. ما شاء الله بقت 400 الإيرو. يلا المشاهدين المشاهدات، الحملة مستمرة. شكون معنا في أكسي ديال 50؟ أكسي ديال 50 لا غلا على مسكين. الله يجيب عود شي مؤمن اللي غادي يقول أنا أساهم مع إخواننا الإيغوريين ب1000 يورو. يجيب الله شي واحد، يأتي شي بطل مشاهد يقول أنا أساهم مع إخواني ب1000 يورو. الأغزلتي هذا غزلتي كيقرا عندي 50 أورو سنة، يمكن غادي يجيو كاع 50 كندوزو إخوان سليماني ولا ما معليش. صافي هذو لا لا جوني جنرال مساوي اسم مساوي هذا العنباري. عنباري أقشها عنباري اسم المساوي أو المساوي. على بركة الله. على بركة الله. يلا المشاهدين المشاهدات، شكون معنا ب 50 يورو في سبيل الله. حفظكم الله وجزاكم الله خيرا. شكون معنا في سبيل الله. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. قدموا أيها الإخوة الكرام لأنفسكم قبل أن يأتي يوم يقول فيه يا ليتني قدمت لي حياتي. نعم يومئذ. نعم قولوا يا ليتني قدمت لي حياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. من معنا في سبيل الله؟ زوجتي مريم تتصدق ب50 يورو. الله أكبر. وتريد الدعاء لأخيها المسجون في الله أكبر. الله تعالى. زوجة أخينا عيسى مريم تتصدق ب50 يورو، وطلبها ودعاؤها أن يفك الله أسر أخيها المسجون في السجون الصينية ظلما. أولا زوجة أخينا عيسى مريم، اللهم بارك في إيمانها وبارك في إسلامها وبارك في صدقتها،
اللهم اجعلها من خير الأزواج، اللهم اجعلها من خير الأزواج. اللهم تقبل منها هذه الصدقة ونمي لها هذه الصدقة. اللهم فك أسر أخيها، اللهم فك أسر أخيها. اللهم ارفع الضائقة عليه، اللهم ارفع الضائقة عليه، اللهم ارفع الضائقة عليه. اللهم فك أسره، اللهم فك أسره، اللهم فك أسره. اللهم أعده إلى أهله سالما غانما موفقا يا رب العالمين. اللهم ارفع ظلم الصينيين على إخواننا الإيغور، اللهم ارفع ظلم الصينيين على إخواننا الإيغور، اللهم ارفع ظلمهم عليهم. اللهم إن الأمم المتحدة والعالم أجمع وقف متفرجا في حال إخواننا الإيغور. اللهم كن لهم خير سند وخير معين يا رب العالمين. اللهم إن نبيك صلى الله عليه وسلم قال: واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء إلا ما قد كتبه الله لك، واعلم أن لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله لك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. فاللهم إنا نعتقد أنه لن يصيبنا إلا ما كتبته لنا وما كتبته علينا، وأنت قلت وقولك الحق: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. وأنت الذي قلت: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. فاللهم اكشف السوء عن إخواننا الإيغور، اللهم اكشف عنهم السوء، اللهم اكشف عنهم السوء. اللهم فك سراح المسجونين، اللهم فك سراح المسجونين. اللهم إنك تعلم أنهم ما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. اللهم إنهم يفعلون بهم ما فعله فرعون بأتباعه وبشعبه. اللهم إنهم يفعلون بهم ما فعل قوم عاد وقوم ثمود وقوم لوط. فاللهم اجبر كسرهم، اللهم اجبر كسرهم، اللهم أغثهم، اللهم أغثهم، اللهم أغثهم، اللهم أغثهم، اللهم أغثهم، اللهم أغثهم. يا مغيث أغثهم، يا مغيث أغثهم، يا مغيث أغثهم، يا معين أعنهم، يا معين أعنهم، يا جبار اجبرهم، يا جبار اجبرهم. اللهم يا جبار اجبرهم واقسم ظهر من أذاهم يا رب العالمين. اللهم اقسم ظهر من أذاهم يا رب العالمين. اللهم إنهم يريدون أن يثنوهم عن دينهم وأن يبعدوهم عن دينهم. اللهم ثبتهم، اللهم ثبتهم، اللهم لا تمسح ذاكرتهم. اللهم اجعلهم من عبادك الصالحين، اللهم اجعلهم من عبادك الصالحين. اللهم كن لهم في غربتهم. اللهم إن العالم يتفرج عليهم ولا مغيث إلا أنت. أغثهم يا مغيث، أغثهم يا مغيث، أغثهم يا مغيث. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. على بركة الله. الله أكبر. بسم الله. بارك الله فيك. خبر جميل. خبر جميل. Allah Allah. Hayat kardeşim. Hayat kardeşim. Hayat kardeşim, sen duyuyor musun buradan? Allah razı olsun. Sen gibi insanları Allah daha daha versin inşallah. Maşallah. Senin her şey isteğin olsa Allah versin. Bizim yüzümüzü güldürdün. Bu meşayihlerini yüzünü güldürdün. Şimdi ben Arapça konuşacağım. Bunlar da, bu şeyhler de sana dua edecek. Biz amin diyeceğiz. Ne isteğin varsa Allah verecek. Yani, şimdi Arapça konuşacağım. Herhalde anlayabilirsin inşallah buradan. مشايخ الأعزاء. أنا فهمت النصف. جزاك أي خلاص. أنا فهمت النصف. قلت أن المشايخ كانوا يدعوننا أيوة. وأنتم تؤمنون فجاء الخبر المفرح. أوه ما شاء الله. أليس هكذا؟ خلاص تعلم الشيخ خلاص. خلاصة. قلت كل إذا طقطق الرعد نزل المطر.
شاء الله. على بركة نعم. الله. الآن أخ تركي هذا هو كتب شوية، دعا الشيخ وأنا دعوت من تلبرخ. وقال من تلبرخ. هو قال خلاص دعوت جميلا وزد أيضا 1000 الله صار 2000. احنا قلنا يا رب يجي واحد يقول انا ادفع 2000. نعم. الآن هو يحتاج دعاء منكم يا شيخنا. طيب ان شاء الله. لا بالعربي بالهولندية لا. لا هذا اخ ايسون حياة من تلبرخ. Beste broeder Hayat uit Tilburg. Ik wil je namens de Oeigoorse moslimgemeenschap enorm bedanken. Namens onze broeders hier in Oost-Turkestan stichting. MashaAllah, MashaAllah. U heeft €1000 gedoneerd en nog een keer €1000. Ik wil je deze prachtige boodschap van de islam, dat onze geleerden zeggen het volgende. Wanneer jij een goede daad hebt verricht en daarna doe je ook een goede daad, dat betekent dat Allah subhanahu wa ta'ala jouw goede daden heeft geaccepteerd. من علامات قبول الصدقة أن يوفقك الله للصدقة بعدها. De tekenen dat Allah jouw sadaqa heeft geaccepteerd, is dat hij voor jou de weg vermakkelijkt om nog een keer te doneren. De tekenen dat Allah jouw salah heeft geaccepteerd, dat jij erna bidt. MashaAllah, MashaAllah. Broeder Hayat, ik ga een dua voor jou doen in het Arabisch. Barakallahu fik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم تقبل من أخينا حياة هذه الصدقة. اللهم تقبل منه صدقته. اللهم نم له صدقته. اللهم اجعله تحت ظل صدقته. اللهم اجعله تحت ظل صدقته يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم اجعله يدخل الجنان من باب الصدقة ومن باب الصلاة ومن باب الريان ومن باب السلام ومن باب الجهاد ومن باب الأيمن. اللهم اجعل هذه الصدقة حجابا لأخينا حياة ولوالديه ولأسرته ولأهله من النيران. اللهم احفظه بحفظك واستره بسترك وتوله بولايتك. اللهم كن له وليا ونصيرا وظهيرا ومعينا. اللهم تقبل منه صدقته. اللهم ارفع مقامه عندك. اللهم احفظه من الأمراض. اللهم احفظه من الأسقام. اللهم احفظه من الأوجاع. اللهم اشف مريضه. اللهم ارحم ميته. اللهم اجعل الجنة داره. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك. شكرا. الله أكبر. بشارات أفندم. Efendim, Hayat kardeşim, sen ne yapıyorsun bize? Uzakta oturuyorsun, burada bir şeyler yapıyorsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ya diyor ki ben şimdi Ayasofya Camii'sinin açıldığından dolayı çok sevindim. Çok sevindim. Evet. Onun üzerinde bu dualarını gördüm. Şimdi diyor ki bu bağışı 2000 değil 5000 yapın diyor adam. Onun üzerinde dua edin, Recep Tayyip Erdoğan'a Allah muhafaza etsin diyor. Tabii biz dua ediyoruz Hayat Bey, her zaman biz ediyoruz. Bu Cumhur Reisimize her zaman dua ediyoruz, daha dua ediyoruz inşallah. Şimdi Arapça konuşacağım. أخ حياة يقول عندما استمع هذه الدعاء وهو يشاهد الآن يشوفنا ما شاء الله. يقول الآن هذا
شو تبرع مو ب2000، هو زاد 5000 الله وعمل 5000. يزاد 3000 الآن زاد 3000، المجموع 5000. الله أكبر. هو يقول الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر. الآن هو طلب، هو يقول هو آيا صوفيا الجامع فتح للعبادة، نرجو الدعاء لرئيس الجمهور التركي رجب طيب أردوغان، الله يحفظه إن شاء الله، والدعاء يطلب منه إن شاء الله. الله يحفظه، الله يحفظه، الله يحفظه. الله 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 الله. أحباس السي نور الدين، الله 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 الله. هذا المبلغ يستوجب علينا لفظة أحباس. أحباس أحباس السي نور الدين. ما شاء الله اللهم بارك، ما شاء الله اللهم بارك، ما شاء الله اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك. صف خلاص. ما شاء الله برودر حياة uit Tilburg. Nogmaals enorm bedankt voor jouw donatie. MashaAllah, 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 MashaAllah. Mocht Allah subhanahu wa ta'ala het van jou accepteren. Mocht Allah subhanahu wa ta'ala jou in jouw familie rijkelijk belonen met Jannat al-Firdaus. Mocht Allah subhanahu wa ta'ala over u waken. Mocht Allah subhanahu wa ta'ala jou in jouw gezin zegenen. Mocht Allah subhanahu wa ta'ala jouw iman versterken. Mocht Allah subhanahu wa ta'ala jouw gezin doen slagen in dit leven en doen slagen in hiernamaals. Ik zal dua doen in het Arabisch zoals jij hebt gewenst, inshallah. Zullen wij inshallah dua doen. Barakallahu fik. We doen dua, inshallah 1. Dat Allah subhanahu wa ta'ala het van jou accepteert. Dat Allah jou bewaakt en beschermt. En we doen dua voor onze islamitische land Turkije. Inshallah dat Allah Turkije beschermt. En dat Turkije inshallah een welvarend land wordt. En dat Turkije altijd de leiding zal hebben. Inshallah als een oprechte moslimland. Inshallah. Barakallahu fik. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك في أخينا حياة من تلبرغ. اللهم بارك في عمره، اللهم بارك في صحته، اللهم بارك في تجارته، اللهم اخلف عليه صدقته، اللهم انفق عليه من خزائنك التي لا تنفذ، اللهم انفق عليه من خزائنك التي لا تنفذ، اللهم بارك في ماله وبارك في عمره وبارك في بيته، اللهم اجعل هذه الصدقة حجابا له من النيران، اللهم ارفع مقامه إلى عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم بارك في تركيا، اللهم بارك في تركيا، اللهم احفظها يا رب العالمين، اللهم اجعلها وطنا آمنا مطمئنا وسائر بلدان المسلمين، اللهم
اللهم اجعل تركيا بلدا آمنا مطمئنا، اللهم اجعل تركيا بلدا آمنا مطمئنا، اللهم اجعل تركيا بلدا آمنا مطمئنا، اللهم جنبهم الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم احفظها من كيد الأعداء، اللهم احفظها من كيد الأعداء، اللهم بارك في رئيسها، اللهم بارك في رئيسها، اللهم وفقه لما تحبه وترضاه، اللهم إنه ملاذ الضعفاء، اللهم إنه ملاذ الضعفاء، اللهم إنه ملاذ الضعفاء، اللهم إنه ملاذ الضعفاء في أرضك، اللهم كن له وليا ونصيرا وظهيرا ومعينا، احفظه بحفظك واستره بسترك، وفقه في سياسته، وفقه في دولته، وفقه في جمهوريته، وفقه مع شعبه، اللهم اجعله وشعبه من خير البلدان، آمين آمين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم، حفظكم الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أخونا حياة من Tilburg, بارك الله فيك. Je hebt de Oeigoorse gemeenschap heel blij gemaakt. Kijk, wij hier mensen zijn blij. Laat staan de engelen boven. Hoe zij blij zijn met jouw sadaqa. Hoe zij blij zijn met jouw donatie. Barakallahu fik, barakallahu fik, barakallahu fik. MashaAllah, MashaAllah. Ala barakatillah. Ala barakatillah. Allah, Allah, Allah. ما شاء الله. يجيب الله شي واحد عاود السي نور الدين اللي غادي يفرح، اللي غادي يفرحنا ويفرح هذه الجماعة بشي مبلغ ما شاء الله. إن شاء الله يا رب. نعم، الله عز وجل هو الذي يلين القلوب. الجالية الإيغورية في هولندا بحاجة إليكم. ما شاء الله ما شاء الله. ومازال عندنا أكسي، خاصنا مازال 7 أكسي، هذه قيمة 7 بمعنى 350 يورو. بقاو لنا مازال 7 ديال اكسي باش نكملوا. اكسي ديال 50 يورو خاصنا 7 قيمه 7 50 ثم نكمل اكسي. وس اكسي يعني 350 يورو اتوصل ستاندرد ديال 15000 غادي يوصل توصل 15000 الا كملنا اكسي ديال 7 في 50. شكون معنا في سبيل الله؟ الإخوة المشاهدين والمشاهدات، بست كاكرستاوس ما شاء الله، هذو هما التجار والمسلمين اللي خاصنا. إلى عندنا غير السي خليفة السي ميلود، إلى عندنا غير 11 من هاد الإخوان، هاد الإخوان إن شاء الله غادي يشريوا هاد المكان بإذن الله. هاد الإخوان إن شاء الله غنوقفوا معاهم بإذن الله الرحمن الرحيم. الله يجزيكم بست برودرز، بست مسلمز، beste kijkers thuis. De Oeigoorse moslimgemeenschap hier in Zeist doet een oproep aan alle moslims in Nederland en alle moslims in de wereld. Help deze broeders om een islamitisch cultureel centrum, een moskee en daar de Koran te realiseren. Dat zijn broeders die gevlucht zijn uit hun land en ze willen hun identiteit behouden, hun islamitische normen en waarden houden. Ze willen hier in Nederland zijn, ze willen de Koranlessen voortzetten, ze willen, alhamdulillah, islamitisch onderwijs hier, alhamdulillah, vermakkelijken voor de moslims. Ze hebben een pand gekocht, ze hebben een betaling gedaan van 250.000 euro. Het totale kostte 6.002. Zij moeten voor 31 juli een bedrag van 70.000 euro. MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah. Nog 55.000 euro te gaan. Nog 55,000. والإخوان الحمد لله يدفعون الأقساط. Beste moslims, wij zijn één lichaam, wij zijn één umma. Barakallahu fikum. Doe alsjeblieft mee. Er zijn ongeveer een aantal broeders die ons volgen. Alsjeblieft, doe mee. Barakallahu fik, hafidakallah. Einikar 100 euro min 2 سي جلال من 2 اللهم تقبل منه صدقته اللهم نمي له صدقته اللهم اجعل صدقته حجاب له من نيران اللهم بارك في عمره وبارك في صحته وبارك في أهل بيته اللهم اغفر ذنبه واستر عيبه وتقبل منه صدقته واجعله تحت ظل صدقته يوم لا ظل إلا ظلك اللهم اشف مريضه وارحم ميته وتقبل منه يا رب هذه الصدقة اللهم نمها له حتى تصير
تصير مثل الجبال. آمين آمين. اللهم احفظ إخواننا المتصدقين، إخواننا العاملين، إخواننا المشجعين، إخواننا المتتبعين، إخواننا الذين يساهمون معنا. اللهم اكتب لهم هذه الأعمال في ميزان حسناتهم. آمين آمين. والحمد لله رب العالمين. سميلود على بركة الله. يلا. الشيخ نور الدين، السلام عليكم ورحمة الله السلام وبركاته. خليفة يلا. الدقيقة في الحقيقة فكرتنا بأن يعني الإخوان التجار نعرف كثير ورسلناهم في الحقيقة هذا الخبر. نطلب الله سبحانه وتعالى أن يستجيبوا. أولا أيها الإخوة التجار المؤمنون، في الحقيقة أنتم لازم تكونوا في المقدمة لهذا يعني التبرعات. أولا تتعرفوا على يعني تتعرفوا على بأنفسكم عند المسلمين في هولندا، ثم يعني ثانيا تكون البركة في تجارتكم. يعني أنا أعرف كثير التجار المغاربة، منهم من أنا أرسلت لهم يعني هذا الدعاية في الحقيقة حتى يتبرعوا معنا، ولكن إلى حد الآن ما سمعنا ولا شفنا منهم ولا حاجة. فنطلب الله عز وجل أن يوفقهم أن يتبرعوا مع إخواننا التركستانيين في مدينة زايست. بارك الله فيك. جزاكم الله خيرا. نعم. الله أكبر الله أكبر. إبراهيم أبركان من فاودنبرغ. إبراهيم أبركان هذا طالب عندي في دار القرآن بمسجد الفتح أمسفورد. إبراهيم أبركان يتصدق 200 يورو. الله أكبر. إبراهيم أبركان طالب دار القرآن الكريم وطالب بازيس كني إسلام موسكي الفتح أمسفورد. السلام عليكم إكدونير 200 يورو دعاء له إن شاء الله. أخونا إبراهيم أبركان كسبرك سجلال 4 قميجن. لا إله إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. إبراهيم أبركان اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك في أخينا وابننا وتلميذنا إبراهيم أبركان. اللهم بارك في عمره وبارك في صحته وبارك في عمله وبارك في والديه. اللهم اجعله قرة عين لوالديه. اللهم اجعله قرة عين لوالديه. اللهم أتمم عليه نعمة حفظ القرآن. اللهم أتمم عليه نعمة حفظ القرآن. اللهم اجعله ممن أورثته الكتاب الذين قلت فيهم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. اللهم اجعله من المحسنين. اللهم اجعله من حملة القرآن. اللهم اجعله من حفظة القرآن. اللهم اجعله من حملة القرآن ومن حفظة القرآن. اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. اللهم ارزقه علما ينفعه وعملا يرفعه. اللهم أسعده في زواجه. اللهم أسعده في زواجه. اللهم بارك له زواجه. اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. اللهم اجمع بينه وبين زوجه على طاعتك. اللهم اجعل معاشرتهم معاشرة بالمعروف. اللهم أحسن إلى إبراهيم. اللهم أحسن إلى إبراهيم. بارك زواجه وبارك عمله وبارك أسرته واحفظه من كل مكروه. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. بارك الله فيك السي إبراهيم. إكيب هير مبرخت ما شاء الله. إن شاء الله تجي شي رسالة يا رب. السلام عليكم. ورد المساوي هيفت من بنات خدام زاوية مشخين من دعاء إن هتبربرس فور هار فيردون فور هار هارمان إن دكتور سارة. أختنا وردة المساوي صدقش الصدقة تاز الدعاء إن تاث ذوايز النس ذي جيس
سارة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. هذيك ربي البركة ذي وردة ذوارية الناس ذي تجيس أنت تحفظ سيدة ربي هذيك قبر ربي زيس أنت الصدقة هذيك ربي الصدقة يا ذي الحجاب العائلة المساوي ذواريز الناس ذي جيسي تمسي هذي يرفع ربي الدرجة نسن غو جنة أسني ربي غمشان ديال الجنة أثني حفظ ربي زي الشياطين الإنس الشياطين الجن أثني حفظ الله عز وجل أثني حفظ الله عز وجل زي الأمراض ذي الأوجاع ذي الأسقام ذي الطوين يوذان أسني ربي البركة أخسني خرف الله أزسني قبر سيدة ربي أثني حفظ ربي زي كل مكروه آمين آمين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. نواصل المشاهدين المشاهدات. ثقيم يجن عزي يشتكي قيم زي اكسي بقات واحد في اكسي ديال 50 خصنا شي واحد اللي غادي يكملها في سبيل الله على بركة الله. شكون معنا؟ جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم. ونشكر جميع المشاهدين والمشاهدات وتقبل الله من جميع المنفقين والمنفقات وجعل الله هذه الصدقات في ميزان حسناتهم إنه ولي ذلك والقادر عليه. ما شاء الله. الله هات الأخبار. ما شاء الله ما شاء الله. الله مخلوفي. احبس. خبر جديد ممتاز ممتاز. هذا حياة أخي حياة. هو ماذا عمل؟ هو بدأ ب1000 ثم دعونا 2000 ثم 3000 ثم 5000 الآن دفع 10000. الله أكبر. الله أكبر. ماذا نعمل؟ ماذا نعمل إذا تستقر عدو نزل المطر؟ أوه خلاص الآن شوي ندعو له. لا طبعا. ما شاء الله. انتظر هنا. Beste kijkers, onze broeder Hayat uit Tilburg. Hij heeft 1000 euro gedoneerd. En nog 1000 euro, 2. En daarna heeft hij 3000 euro. Totaal 5000 euro. En wat doet hij, broeder? MashaAllah. Hij verdubbelt 5000 naar 10.000. Dus nog 5000 euro erbij. Dus Sijalal. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. Wat moet ik zeggen? De woorden, broeder Hayat, zijn op. دخل. خير البر عاجله. أخي الكريم، دائما شوف، هذا رجل يحب الله. نعم. برودر حياة اسم برودر die van Allah houdt. En Allah houdt van hem. En hij houdt van de profeet. En de profeet houdt van hem. Want ik wil je een verhaal vertellen. Een moslima, Rabi'a al-Adawiyya, heel bekend. Ze deed dua. فقالت اللهم بحبك لي
بحبك لي. سمعها أحد العلماء تدعو بهذا الدعاء، فقالوا لها قولي اللهم بحبي لك. فقالت له لولا حب الله لما وقفت بين يديه، لولا حب الله لما وفقني لدعائه، فالله هو الذي فسياتي بقوم يحبهم ويحبونه. فقال يحبهم أولا ويحبونه. أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين. فإذا برودر حياة الله houdt van jou en bewijs dat Allah van jou houdt, is dat jij, dat Allah de wegen van het goede heeft vermakkelijkt. En alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Voordat ik voordat ik naar dua voor Hayat ga, ik wil een broeder of een zuster die kijkt, die nu zegt op Facebook of op YouTube, ik maak 20.000 euro af, 85 euro. Wij zoeken iemand met 85 euro. Wacht even, wij zoeken iemand met 85 euro. الطاقية الأغورية سخنت رأسي كثيرا. هذه رحلة الشتاء وهذه رحلة الصيف. هذه أختبئ بها للشتاء إن شاء الله. ما شاء الله. لحظة شكون عندنا في فيسبوك السميلود؟ فرجت. اشتد أزمة تنفرج قد آذن الليلك بالبلج وظلام الليل. السلام عليكم سي نور الدين. هذا من أمسفورد. السلام عليكم سي نور الدين. laatste 50 euro van mijn vrouw كعواس عبد الحميد. كشتا جلال الله أكبر. كعواس عبد الحميد من أمسفورد. ثم غاث النص. هذا سيقار بالبركة. أتحفظ سيدنا ربي. هذا سيقار بالبركة ذي صحف النص، ذي الوالدين النص، ذي يثمس، هذه قال بالبركة ذي ثروة النص، هذه وفقار بأنيس أنيس مزي حفظ القرآن الكريم، هذه قارب بزي الصالحين، هذه قارب بزي الصالحين، هذه قارب بثم غاث إن شاء الله زي الأتقياء، هذه قارب بزي التقيات النقيات الطاهرات. أخونا عبد الحميد يتعاون الإخوان الإيغور ذي زيست، هذيك قارب بيا مشندي الجنة، اش يحفظها ربي نجيث مواث سود ديث مواث ويوم العرض عليك. اللهم بارك في هذه الأسرة الكريمة، أسرة أخينا كعواس، اللهم تقبل منهم صدقتهم، اللهم نمي لهم صدقتهم، اللهم بارك في زوجتي، اللهم بارك في إيمانها وبارك في إسلامها وبارك في إحسانها، اللهم أصلحها وأصلح زوجها وأصلح أبنائها، اللهم وفق أبنائها لما تحبه وترضاه، اللهم بارك في أعمارهم، اللهم اجعل ابنها أنيس يحفظ القرآن واجعله من حفظة القرآن، اللهم احبب إليه حفظ القرآن ووفقه لحفظ القرآن وبارك فيه. أخونا حميد يتطوع كثيرا في مسجد الفتح بأمسفورد صباح مساء، اللهم اكتب له أجره، اللهم اكتب له أجره، اللهم اكتب له أجره. الزوجة ديالو اللهم بارك فيها واحفظها من الأمراض والأسقام والأوجاع. الله أكبر. الله معنا إن مخلوفي 10 أورو، اللهم تقبل من مخلوفي، اللهم جازيه خير الجزاء، اللهم تقبل منها صدقتها، اللهم اجعله تحت ظل صدقته، اللهم بارك في إيمانه، بارك في إسلامه، بارك في إحسانه، اللهم يا رب بارك له هذه الصدقة وانمها له حتى تصير مثل الجبال، اللهم بارك في عمره وبارك في صحته وتقبلها منه يا رب العالمين. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. جزاكم الله خير. ما شاء الله. ما شاء الله. من معنا في سبيل الله؟ ما شاء الله ما شاء الله. وصلنا ل20,115 والقافلة تستمر أيها الإخوة الكرام، والحملة مستمرة والقافلة تسير إلى الأمام.
وش ديس ان شاء الله كل شيء ديس. الله الله. واه كيف واه ولا صافي خير جزاك الله خيرا. يلا نواصل يلا على نواصل. ما شاء الله يلا استمروا يلا استمروا نواصل الى في طريقنا الى 25 ان شاء الله. يلا على بركة الله. في طريقنا الى 25,000. شكون معنا في سبيل الله؟ فينا السعودية الله آه، تكون مع وظيفة واس ولكن دي هو ثندي لا وظيفة شهر لا شيء فيه لا والو سقسا أي شيء. 5000 ريال وسيفتي تجيني هو من 10 150. صعب على بركة الله نواصل. يمكن لا شو مهم نشين على بركة الله. خان الشين غنغارض نسيو 25,000. الرغوض ان شاء الله جلال يخدم لي يخدم على بركة الله نواصل أيها الإخوة الكرام المشاهدين الأعزاء المشاهدات الكريمات. الحملة مستمرة، نحن دائما معكم ما شاء الله. هذا الأخ الكريم الطيب المبارك الذي نسأل الله عز وجل أن يجعله يوم القيامة في الفردوس الأعلى، الذي أدخل السرور علينا وعلى هؤلاء الإخوان. نسأل الله عز وجل أن يدخل عليه السرور في الدنيا والآخرة. كما نسأل الله عز وجل أن يبارك في جميع المنفقين والمنفقات الذين أنفقوا من قريب أو من بعيد بالقليل والكثير، أن يدخلهم الله الجنة بالقيامة بلا حساب ولا عقاب. ونسأل الله عز وجل أن يبارك في جميع المشاهدين والمشاهدات، إنه ولي ذلك والقادر عليه. نواصل غادي نواصلوا غادي نكملوا إن شاء الله، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يبارك في الإخوان ديالنا وفي المجهودات ديالهم. الله سبحانه وتعالى يسخر لهم العباد اللي غادي يتعاونوا معهم في سبيل الله. على بركة الله. يلا على بركة الله. من معنا شكون اللي غادي يبدا لنا دابا الحملة ديال دابا خصها 5000 يورو أقل بإذن الله عز وجل. غادي نختموا على 25,000. خصنا شي واحد اللي غادي نبداو في الحملة ديال 5000. نبدا غير حملة 5000 يورو، لأن نتمنى بإذن الله عز وجل بتوفيق الله تجير ثايا غنثبت 25,000. ناس زوج يجدم زوارو يغياز من طواثن 5000. خصنا شي واحد اللي غادي يحل ويفتح هذا الباب نتاع 5000. فطوبى لمن جعل الله مفاتيح الخير على يديه. يلا على بركة الله. شكون اللي غادي يقول انا نفتح هذا الباب وغيرين نشي غياز من دم زوارو ثواثن تشخا شان الصدقة في سبيل الله. يلا شكون معنا في سبيل الله؟ على بركة الله. أيها الإخوة الكرام، بارك الله فيكم، حفظكم الله، آواكم الله، نصركم الله. ما شاء الله لقد رأينا الأخ حياة من تلبرغ دفع مبلغ 10,000 يورو. الله أكبر. كونوا معنا أيها الإخوة الكرام. بيست كاكر ستاج دو مي أصفليفت. بارك الله فيكم. يا ربي يبان شي واحد في أقرب وقت، يبان شي واحد في سبيل الله اللي غادي يفتح هذا الباب. اللهم افتح له أبواب الجنة 8. الله أكبر. لقد ظهر يسير. ما شاء الله. اشتد. كعوس. نعم الحميد كعوس. اشتد أزمة تنفرج، قد آذن ليلك بالبلج، وظلام الليل له سروج حتى يغشاه أبو السروج. والخلق جميعا بيده، فذو سعة وذو حرج. على بركة الله. شكون معنا في سبيل الله؟ ما شاء الله. سي نور الدين. الطاقية الصينية جعلت رأس السي نور الدين يتبخر. ما شاء الله. على بركة الله. هذا شو تجيبه مغلي. هو الطابور عيب من الشيخ نور الدين. عادش معك. ما شاء الله. دي قابل بارك.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. على بركة الله. على بركة الله. شكون معنا في سبيل الله؟ شكون معنا؟ ما شاء الله اعتقر ايوا لا اني سيدي قنص الله جاني قضا جاي قانون تمزيد مره نصغير ني غاسي واخا تيم مي غير الله الجوع. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. Beste kijkers, ik wil dat alle kijkers mee gaan doen. Si Jalal, kunnen wij 100 keer 20 doen? Bismillah. Beste kijkers, wij willen graag dat de Oeigoorse gemeenschap uit de spanning halen, uit de stress die zij hebben, want zij moeten 31 juli 70.000 euro betalen. 20.000 euro, inshallah, is al binnen. En nog 50. Ze hebben al 250 euro betaald. 250.000 euro betaald. En het hele pand kost 600.000 in 2. En daarom een oproep aan alle broeders. Broeders, beste moslims, beste kijkers. Wie van de kijkers begint? Wie van de broeders? Het is maar 20 euro, wat je kan missen. أيها الإخوة والأخوات استمروا الكلمة لهم بالعربية والشرح الله يجزيك. يلا. المشاهدين المشاهدات للتوضيح دائما هذه المعلومة كنعودوها ونكرروها باش المشاهدين والمشاهدات يعرفوا شنو كاين. هذه الجالية الإيغورية اللي موجودة الآن في هولندا كتكون من 3000 نسمة، بمعنى 3000 شخص اللي موجودين هنا في هولندا. ما شاء الله. ولكن في مدينة زيس كانت واحد الثلة قليلة جدا، مجموعة صغيرة بزاف. هذه المجموعة واخا صغيرة ولكن المجهودات ديالهم كبيرة ما شاء الله. استطاعوا باش يكريو واحد المكان واحد البلاصة ويقروا فيها القرآن ويحفظوا فيها القرآن وكيعطيو الإجازات على القراءات، فالله يجازيهم بخير. ولكن هذا الكراء أتعبهم الكراء، هذا الكراء جالهم ثقيل، ناضوا باش يشريو هذه البلاصة. الحمد لله تفاهموا مع أصحاب هذه البلاصة ب 600 602 ياك نقولوا احنا 602 عطاوه 250 ألف إيرو خلصوها، ثم بقات الأقساط، بمعنى كل خطرة يعطيو واحد الدفعة. جات الدفعة ديال دابا من هنا لآخر شهر يوليوز، من هنا لحدود آخر شهر يوليوز غادي يدفعوا 70 ألف. هذه الدفعة الأولى، بمعنى الدفعة تاع بزواروث. هذه الدفعة الأولى باش يجمعوها مساكين ما يقدوش لأنهما قلال، داروا هذه الحملة خصيصا اللي غادي تكون عبارة عن رسالة تبرد وفي نفس الوقت عبارة عن نداء تراغن، بمعنى قان أي شتمثنا أي سمثنا غيب سرمن عاون تشتمثون الإيغوريين في سبيل الله حما أنصغ مشانا. فالله يجازيكم بخير. اشتمثنا ذي سمثنا داروا هذه الحملة اللي بديناها البارح واليوم وغدا إن شاء الله إلا بقينا في الحياة، بمعنى هاد 3 أيام ديال 10 11 12 يوليوز باش يجمعوا فيها الصدقات. الله عز وجل وفقنا وصلنا ل 20,165، ولكن مازال خاص، لأن إلى حيدنا 20 من 70 مازال خاصة 50,000. و50,000 ماشي صعيبة علينا إلا نوضنا كاملين احنا المسلمين ونتعاونوا بإيرو غادي يجمعوها. فالله يجازيكم بخير. اشتمثنا غاية هولندا تعزب سنتيورا، هولندا تستقبليثن، هولندا هي كيسد مليح من ميران الشين وانتريك يعني يدور نغران الشين نعاون حومة صغرنا مشانا. أقل ما يمكن أن نفعله أن نعينهم من أجل أن يشتروا هذا المكان. فالله يجازيكم بخير إخواننا أخواتنا المشاهدين المشاهدات المستمعين المستمعات. على بركة الله تنطلق الحملة، لأن خصنا من هنا باش نختموا الحملة لهذه الليلة بإذن الله عز وجل. غادي يوقف السنستان 25,000 بإذن الله عز وجل. خصنا دابا شي واحد اللي غادي يفتح هذا الباب
بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم. ناس شومثنا شمثنا إغياز من طواثة أن معاونا نشينا قشت مثلا غيا مساكين الصغنا مشانات الصفاح أصفاحنا السنن إلى غشت متسن أقينا كيتسن السنن إلى مسرمن تعاون نووية. والله يجازيكم بخير. ممش نبناتي مزيداوين ممش معاونك مزيداوين يخصوا نقاشا لا نشيني مغربيين نتعاون غير مغربيا نشين دي مسرمن أي مزيدة أيما مسجدين يجب أن نعينه لأن الله عز وجل قال إنما المؤمنون إخوة نحن إخوة أيها الإخوة الكرام. والنبي صلى الله عليه وسلم حينما قال 20 أورو ديال الزوجة ديالي هي الولاد فتح. الله أكبر. الله بسم الله على ما شاء الله ما شاء الله. الزوجة ديال السي نور الدين أول متبرعة اللي بدات هذا الأكسي ديال 20 الإيرو. وأنا غادي نتبع أنا الرقم 2. الله أكبر. أنا الرقم 2. الله أكبر. السي نور الدين. إيه يا سي نور الدين. لا لا لا. يا بالبركة جزاكم الله خيرا. الزوجة السي نور الدين ب 20 الإيرو والزوجة ديالو ب 20 الإيرو. الله يجعل بركة في الزوجة ديال السي نور الدين. الله يتقبل منها الله يخلف عليها. الله يجعل الصدقة سبب الشفاء ديالها. الله يعطيها الصحة والسلامة والعفو والعافية ويجعل بركة فيها ويجعل بركة في الزوج ديالها السي نور الدين. الله يحفظه ويجعل بركة في العلم ديالو وفي العمر ديالو وفي الرزق ديالو وفي الدار ديالو وفي المرأة ديالو وفي ولاده. الله يرزقهم النجاح والفلاح والصلاح ويجعل بركة في الوالدين ديال السي نور الدين ويجعل بركة في الوالدة ديال الزوجة ديال السي نور الدين. طول ليها في العمر. الله يرحم الله يرحم النسيب ديالك وتغمدوا بالرحمة الواسعة. أرسل الرسالة هنا. أرسل مشكلة كبيرة. عارف مشكلة. احبس. لقد تبخر رأسي مرة ثانية. احبس. Birinciden Esselamu Aleyküm hürmetli kardeşim 15.500'üne urupsiz. Allah razı olsun. Yatkayı inşallah bütün aileniz, bütün nimeniz bilen billah inşallah Cennetul Firdevs'tin bir öysep koygan inşallah Allah Teala. Rahmet sizge. Çünkü bu Uygur tili bilen sizge deslaptı rahmet davetime. Meyle kim bolsanız bilen isminizni bir yazmapsız. Onun için diyemedik. Rahmet sizge. Allah razı olsun. الآن مشايخ الكرام أيوة. هنا خبر جديد جدا جدا. وهو أحد الإخوة دفع 15,000 يورو. الله أكبر. ماذا نعمل شيخنا؟ ماذا نعمل؟ نصيح كما تصيح الديك. قلت لك لقد دخلت. نعم. 15 و500 عاد السيد. أيوة. و500 15 و500. اسمع أخي الكريم. اسمع أسي خليفة. أسي خليفة. قلنا لك أنا وخليفة أول لقاء ستفرج بإذن الله. ستفرج بإذن الله. الله أكبر. ستفرج بإذن الله. الله أكبر. شوف هذا مش أنت قلت 15. لا غير لا أنا أعرف هذا. أنت 15 زائد 500 و500. كمان. موسى التربية. الله أكبر. نعم. الله أكبر. شوف هذا تركي. الله يجيب جوج. الله يجيب جوج من هذا. هذا عنده 15 و500 الراك سوسيال بيداخوخي. نعم. وين المشايخ؟ وين أمثالكم؟ تعالوا. قبل سنة. Gel kardeşim, Allah razı olsun senden. Allah razı olsun. Bizi güldürdün, seni Allah güldürsün. Sana Cennet-i Firdevs'in bir ev Allah hazırlasın inşallah. Ailene, her sevdiklerine, hep sevdiklerine hepsi beraber bu dünyada ve ahirette sana ne isteğin olsa versin. İnşallah bu korona belasından, sevdiklerinden hep inşallah bütün hepsini Allah korusun. Bize sen dua et. Bizi güldürdün, seni Allah güldürsün. Tamam, şimdi sana dua edeceğiz. Hocalarımız sana amin dua edeceğiz. Eğer bakmış olursan amin diyeceksin. Çok güzel dualarını yapıyorlar. Hadi bismillah. Dua edelim. إن شاء الله. كم تران.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Ik wil namens de Oeigoorse moslimgemeenschap in Zeist, in Nederland, onze broeder, eigenaar, directeur, manager, kleurrijk, sociaal-pedagogisch, die een mooie bedrag heeft gedoneerd van €15.500. Sheikh Khalifa deed een oproep. Waar zijn de ondernemers? Alhamdulillah komen ze langzaam. Broeder Hayat uit Tilburg, 10.000. Deze broeder, 15.500. Alleen deze twee broeders hebben 25.500 gegeven. Twee broeders. Al-khayru fi ummati la yanqati'u ila yawm al-qiyamah. الخير يبقى دائما. في بعض الأحيان تقول الحركة ميتة ما ضعيفة، لكن ربك كبير. نعم ربنا كبير، ربنا كبير. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما نعم إن شاء الله. Broeder, ik ga voor jou een dua inshallah doen. إن شاء الله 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 ستفرج بإذن الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم جازي أخانا المتصدق بهذا المبلغ خير الجزاء. اللهم احفظه بحفظك واستره بسترك وتوله بولايتك. اللهم كن له وليا ونصيرا وظهيرا ومعينا. اللهم اجعله تحت ظل صدقته يوم لا ظل إلا ظله. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه واجعل الجنة داره. اللهم بارك له في شركته وفي مؤسسته وفي عمله وفي مشروعه. اللهم وفقه لما تحبه وترضاه. اللهم إنه يقف مع عبادك الأيغور. اللهم كن له وليا ونصيرا. اللهم أنفق عليه من خزائنك التي لا تنفذ. اللهم أنفق عليه من خزائنك التي لا تنفذ. اللهم إنه يقرضك قرضا حسنا. اللهم ضاعف له الأجر والثواب. اللهم اجعل ما قدمه يجده عندك. اللهم إنك قلت وقولك الحق وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
اللهم أعظم له أجره اللهم أعظم له أجره، اللهم اغفر ذنبه واستر عيبه وتول أمره، اللهم تغمد والده برحمتك الواسعة، أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله، وسع له في قبره مد البصر، اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم بارك في أسرته، اللهم بارك في أسرته، اللهم احفظهم من شياطين الإنس ومن شياطين الجان، احفظهم من كل مكروه، اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من عبادك الراشدين، احفظهم من الأمراض من الأسقام من الأوجاع، احفظهم من الطاعون والبرص والجذام، آمين آمين، والحمد لله رب العالمين. جزاك الله خيرا، بارك الله فيك وأحسن الله إليك. نسأل الله عز وجل أن يرزقكم السعادة في الدنيا والآخرة. نواصل أيها الإخوة الكرام. ما شاء الله. سي جلال زول وحدة ديال الزوجة ديالي وثم السي ميلود الابن ديالي أيوب طلحاوي الابن ديالي البكر 40 الأورو. ما شاء الله 40 الأورو. أيوب الطلحاوي نش تمغاثينوث أيوب مثنين توتال 80 أورو غكسد 4 غكسد ان شاء الله. ايوب طلحاوي ما شاء الله تقرن تيتشارك ذي اكسي نعيشين ايرود يا بالبركه ذي ايوب يحفظها بي عز وجل، يا بالبركه ذي تبغاثي ناس سنياس قبيش ذريه صالحه سنديا وبيتي ساث نصفها بيس ذريه هذه سرا بالامور انسان هذه استجواب بالدعاء انسان يا بالبركه ذي ايوب ذي تبغاثي ناس، يا بالبركه ذي الوالدين ايوب يا بالبركه الوالدين تبغاثي ناس يحفظها بي عز وجل، يا بالبركه ذي العائله الطلحاوي. المشاهدين الاعزاء المشاهدات الكريمات نحن نواصل ومعنا اكسي من جديد، اكسي ديال 20 الايرو مازال خصنا 96، فالله يجازيكم بخير. 20 ايرو في سبيل الله لمن أراد أن يساهم مع إخوانه. كما كتشوفوا المشاهدين المشاهدات أن جوج ديال الإخوان من الأتراك جزاهم الله خيرا اللي عطاو 5، واحد عطا 10 واحد 15 و500. هذا دليل أيها الإخوة الكرام على حبهم لهؤلاء الإخوان الإيغوريين ولرغبتهم في حصولهم على هذا المكان، وأسأل الله عز وجل أن يبارك فيهم وأن يتقبل منهم وأن يخلف عليهم. كما كتشوفوا الإخوان المشاهدين مشاهدات أن هذه المبالغ اللي دخلت، هذه جوج ديال المبالغ اللي دخلوا أنهم حركوا هذا الإخوان الإيغوريين جزاهم الله خيرا وفرحوهم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم. ما شاء الله. لكن نواصل. شكون معنا في سبيل الله بشي صدقة على بركة الله؟ محمد كريمي انك تركاي النمر اين انك تركاي الطيد النمر اين. ما شاء الله ما شاء الله. غاص صح ما قاشكي. زيد بسم الله على بركة الله على بركة الله. ما شاء الله. شوف نحن نقول ربما يأتي بطل آخر إن شاء الله تركي، ممكن يكون تركي عود اللي غادي يقول أنا أعطي مبلغ كبير. ما شاء الله. تركي مغربي أيغوري صومالي سوداني مسلم. شوف مرحبا بالجميع. الآن نريد نقول ظهر تركي ب10,000، ظهر تركي آخر ب15,500، نقول ربما يظهر تركي آخر يفرحكم إن شاء الله. أما المغاربة فهم دائما معنا ما شاء الله جزاهم الله خيرا. يلا شكون معنا في سبيل الله على بركة الله؟ على بركة الله نواصل في سبيل الله أيها الإخوة الكرام. الصدقة في سبيل الله من أجل إخواننا المسلمين الإيغوريين اللي موجودين مساكن بنسبة قليلة جدا في مدينة زايست، 2 دروس ذي زايست، ولكن الحمد لله تقن مجهودات طيب قرانين وخي وذان دروس كاين غاسل المجهود تقنيج العمل ذا قران ما شاء الله تحفظ القرآن تيش الإجازات يجيزون على القراءات ما شاء الله. فنسأل الله عز وجل أن يبارك فيهم وأن يوفقهم للعمل الصالح على بركة الله. شكون معنا في سبيل الله؟ أكسي ديال 20 إيرو مازال حيدنا 4 كاملين من العائلة ديال السي طلحاوي نور الدين جزاه الله خيرا. على بركة الله. شكون معنا؟ يلا الإخوان اللي في فيسبوك
إخوان جنة اللي كيتابعونا واللي كيشوفونا واللي كيسمعونا ما تخلاوش علينا، صدقة ما في شاء سبيل الله، ما الله شاء الله، الإخوان ما شاء ديالنا. واه يا ودي واه يا الله الله. تعال، نحن قلناها. شوف تعال تعال من القارة البعيدة. اعطيله الميكروفون، اعطيله تعال تعال يا اعطيله. تفضل. من القارة بعيدة. نعم. السلام عليكم. Hürmetlik Seyfettin Aka ve aileniz sizden Allah razı olsun. Siz Avustralya'daki uzun yerde yaşap durup mana merkezimizge 500 Avustralya doları yardım kıldınız. Allah sizden razı olsun. Allah kılgan iş hareketlerinizge bereket versin. Allah mal mülkünüzni köp kılsın. Ahuna Seyfuddin min Avustralya. Min kaç şehir diye ola? Melbourne. من أستراليا قدم للمركز $500 أسترالي. $500 أسترالي. ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. هي تويد تقريبا كتار اثنين دقيقة. ما شاء الله. الأخ سيف الله برودر سيف الله من أستراليا يتصدق $500 أسترالي للمركز الإسلامي الثقافي الأيغوري بهولندا. 300 euro. ما شاء الله. اللهم بارك اللهم بارك. 300 euro ونيشة 300 euro نيشة 300 euro. الله قصدوا يا سيف الله. أخونا سيف الله جزاه الله خيرا لكي يتبرع $500 من أستراليا. نسأل الله عز وجل أن يبارك في أخينا سيف الله. اللهم احفظه بحفظك واستره بسترك وتوله برعايتك وأكرمه بكرمك وجد عليه بجودك. اللهم احفظه بما تحفظ به عبادك الصالحين وبما حفظت به الذكر الحكيم. احفظه كما حفظت اللسان بين الأسنان. اللهم احفظه من شياطين الإنس والجان. اللهم كن له وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم احفظه من الأمراض والأسقام والأوجاع والعلل والفتن والمصائب. اللهم أعطه ولا تحرمه وأكرمه ولا تهنه وزده ولا تنقصه وآثره ولا تؤثر عليه وارض عنه يا رب العالمين. اللهم بارك في ماله ورزقه وعمره وبيته وأحبابه وأقاربه. اللهم ارزقه السعادة في الدنيا والآخرة. أنت ولي ذلك والقادر عليه. الله أكبر. جزاك الله خير الأخ سيف الله. لا لو صار يشرخوا الله أكبر. تيري غرخة وهي ودي واه. بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. عندنا مجموعة صدقة وهذه بين انت الحاوي 20 ايرو ديالك نينو لا حول ولا ثم غاف وس واحد وسنين وسنا غلام عزوم أزعوم 50 ما شاء الله 70 50 70 80 90 70 هذيك كسرتها فنيتو ذف النظري واو في كسرتها جلال. غلام وأزعوم أزعوم جزاهم الله خيرا. وغلام بارك الله فيكم تقبل الله منكم. صلى الله عز وجل أن يرزقكم الصحة والسلامة والعفو والعافية وأن يبارك فيكم وفي أموالكم وفي أرزاقكم وفي أحبابكم وفي أقاربكم وأن ييسر الله أموركم وأن يبني لكم قصورا في الجنة وأن يحفظكم في الدنيا والآخرة وأن يرزقكم السعادة في الدارين. نسأل الله عز وجل أن يجعل هذه الصدقة في ميزان حسناتكم وحجابا لكم من النيران وأن يبارك في جميع أفراد أسركم. بارك الله فيكم. نواصل أيها الإخوة الكرام في سبيل الله. على بركة الله. زيد السمين زيد على بركة الله. الله
في سبيل الله اكسي ديال 20 ايرو. المشاهدين مشاهدات شكون اللي غادي يساهم معنا باكسي في اكسي ديال 20 ايرو وغيساهمنا كيدنا وغيدفن دي اكسي 20 ايرو. من يشارك في اكسي 20 ايرو في سبيل الله؟ ما شاء الله وصلنا 36,000 على بركة الله. حفظكم الله وجزاكم الله خيرا ورعاكم الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أخونا عبد الله التركستاني من جدة يقول يذكر بالآية الكريمة: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. الله الله. uit Amersfoort. بوسكوك. بوسكوك ايها بوسكوك بارك لك سيشتنا يا جلال. اللهم تقبل من أخينا بوسكوك هذه الصدقة، اللهم انمي له هذه الصدقة، اللهم اجعله تحت ظل صدقته، اللهم بارك في عمره، اللهم تقبلها منه يا كريم، اللهم استره فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك، اللهم بارك في عمره وبارك في صحته، اللهم جازيه خير الجزاء، اللهم جازيه خير الجزاء، اللهم تقبل منه هذه الصدقة وانمي له هذه الصدقة، اللهم اجعل صدقته مثل الجبال، اللهم اجعل صدقته مثل الجبال، اللهم اجعل صدقته مثل الجبال، اللهم بارك في أخينا زلطين، اللهم بارك في أخينا زلطين، اللهم ارزقه زوجة صالحة، عبد النبي اللهم ارزقه زوجة صالحة تعبدك ولا تشرك بك شيئا، اللهم ارزقه زوجة صالحة تعينه على أمر دينه ودنياه، اللهم بارك في أخينا زلطين، اللهم احفظه بحفظك واستره بسترك وتوله بولايتك، اللهم كن لهم وليا ونصيرا وظهيرا ومعينا، آمين آمين والحمد لله رب العالمين. الله يجزيك بخير أخي بوسكوك، الله يحفظك، الله يبارك فيك، وأخي زلطي من زلط بومل أوتريخت، الله يبارك فيك، الله يسترك فوق الأرض وتحت الأرض، بارك الله فيكم، الله يحفظكم والله ينوركم جوج بكم، أكرمكم الله وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، ستركم الله وآواكم الله وأيدكم الله بنصره، آمين آمين والحمد لله رب العالمين. تفضل. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Hurmatli Uyg'ur jamoati, Allohning fazli va rahmati, marhamati bilan mana bugungi yag'ini to'plash faoliyatimizning 2-chi kunida hozirgacha yig'ilgan mablag' 36,140 euroga yetgan bo'ldi. Bu albatta nimadan derak beradi deganda musulmonlarningki qalbining hayot ekanligi, musulmonlarning qalbining tirik ekanligi, musulmonlarning qalbida haqiqatan kuchli iymonning borligini isbotlab berdi qarindoshlar. Hurmatli qarindoshlar, mana bugun Gollandiyada yaşaydigan ikki qarindishimiz, birisi 10,000 euro yordam qilgan bo'lsa, yana birisi 15,500 euro yordam qilgan bo'ldi. Albatta uning ichida yana har tarafdan az bo'lsin, ko'p bo'lsin yordam qilgan qarindoshlarimiz albatta bor. Mushu kompaniyaga qitilgan bu nimini bu televizor kanalı arkalık bizni her yerden körüp atkan qarindoshlarımızın hemmisinden Allah razı olsun. Mal, mülüklerge Allah tebarek ve teala bereket ata kılsın. Yana Allah tebarek ve teala köplep besun.
tenlerge salomatlik ato qilsin. Tenlerini, mal mülklerini her xil xavf xatarlardan saqlasin. Xususan bu günlerde bütün dünyada yamrab ketivatkan Xitay virusidan Allah tebarek ve teala hemme Müslümanını La ilahe illallah Muhammedur Resulullah degan her bir şahsını bu keselden saqlagay, bu keselden salamet kılgay, bu kesel bilen sınalgan bolsa Allah tebarek ve teala o qarindaşlarımızga tiz fursatda şifalık ata kılgay. Hürmetli qarindaşlar, mana biz bu kampaniyani başlagan vaqtimizda şu kampaniyani başlagan qarindaşlarımı bu kampaniyani başladık da ama qandaq qilib biz o ko'zlagan maqsadga yetamiz deb biz o'zimizmi qiyin sanagan edik. Mana Allah tebarek ve tealaga hamma narsa oson ekan. Allah tebarek ve teala bir narsani bol deydigan bo'lsa kun deydi fayakun. Kun fayakun. Allah tebarek ve teala bir narsani bol deyish bilan bo'ldirdi. Uningga başka hiç narsaga ehtiyacı yok. Mana Allah tebarek ve teala'nınki mahluqlar bo'lgan biz musulmonlar mana bugungi mushu 2 kun jarayonida mishada o'tirib bütün dünyadaki musulmonlarga qo'limizni so'zabdik, o'zimizning qiyinchiligini bayon qilgan edik. Mana bugun bu mablag' yig'ilib 36.140 euroga yetdi. Albatta biz bayon qilib o'tganimizdek bizning nishonimiz bu mablag'ni 70.000 euroga yetkazish. Unda bo'lgankan yanıla biz dunyoning naydi yashayli o'zaro bilgan tonigan do'stlarimizga mushu televizor kanalidan chiqqan linkni bir-birimizga yo'llashib, bir-birimizga tavsiya qilsak, mushuning o'zimi mushu kampaniyaga qatılganlik bilan o'xshash savob bo'ladi. Allah tebarek ve teala hamma narsalarga barakat berdi qarindoshlar. Shuning uchun yana harakat qilayli. Yana bir qatim deymanki, biz Sharqiy Turkiston xalqi Xitoy zolimlarining oldida yolg'iz emas. Bizning 1,5 milyar qarindishimiz bor. 1,5 milyar qarindishimiz biz bilan birga. Agar biz o'zimizning qiyinchiligini, o'zimizning mas'uliyatini, o'zimizningki ahvolini eng yaxshi shaklda qarindoshlarga bayon qila olsak, Allah tebarek ve teala bizning hamma qiyinchiligimizni hal qilib berdi. Allah tebarek ve teala hammaga qodirdir. Hammanglardan Allah razı olsun. Şu münasebet bilen men Avustraliyaning Adelaide shahrida yashayotgan Sharqiy Turkiston jamoatiga mishadin qizg'in salom yo'llayman. U yerdagi Uyg'ur jamoatininki naiti naiti harakatchan, naiti tashkilchan bo'lganlikni biz uzoqdan bo'lsa-mu taqib etyapmiz. U yerda hammaga mashhur bo'lgan Shayx Abdusalom Qarim ustozimiz u yerda bor. Bu yerdagi jamoat mushu chet eldagi Uyg'ur jamoatlarining oldida mush xayr ishlarini nima qilishda, qo'llashda jamoatlarninki Uyg'ur jamoatlarining eng oldida ketayotgan jamoatlarning birisi. Allah sizlardan razı olsun. Yana bir qatim bizningki bu faoliyatimizga Avstraliyada turib qatilgan Sayfiddin aka ve ailesidan Allah razı olsun. Mal mülkiga berkat ato qilsin, tanlarga salomatlik ato qilsin. Hammanglarga rahmat. Barakallahu fik Şeyh İsa. Barakallahu fik, hafizak Allah. Şükran lekum. أحد الإخوة المتصدقين الذين ساعدوا هذا المركز الأيغوري بزايست ندعو له اللهم ارزقه زوجة صالحة، اللهم ارزقه زوجة صالحة تعينه على دينه ودنياه، اللهم ارزقه زوجة صالحة تعينه على دينه ودنياه، اللهم بارك في عمره، اللهم إنه قد ساعد هذا
المركز وهذه الجمعية الإيغورية المسلمة بزايد ساعدها بمبلغ كبير جدا، فاللهم أسعده مع زوجة صالحة يا رب العالمين. اللهم ارزقه زوجة صالحة تعينه على أمر دينه وأمر دنياه، زوجة صالحة تسره إذا نظر إليها وتحفظه إذا غاب عنها. اللهم تقبل منهم يا كريم. اللهم جازي جميع الإخوة الذين تصدقوا مع إخوانهم الإيغوريين التركستانيين هنا من هولندا، من أستراليا، من بلاد الحرمين، الأخ عبد الله التركستاني، الدكتور وبنته الدكتورة وآمنة وجميع أسرته الكريمة الذين ساهموا مع إخوانهم والإخوة هنا من زايست ومن هولندا، اللهم ومن أمسفورت، اللهم بارك فيهم جميعا. اللهم يا رب بارك فيهم جميعا. اللهم تقبل منهم يا كريم. آمين آمين والحمد لله رب العالمين. نعم أيها المشاهدون, we hebben actie hier van 20. خبر جديد. ماذا نعمل؟ خبر جديد. لا إن شاء الله. هذا benim hayat kardeşim var burada. Maşallah. Neler Hayat yapıyorsun hayat? مرة أخرى. Hayat diyor ki ben şimdi bu dualardan dolayı ben daha yapmak istiyorum diyor. Dedi ki dedim Allah razı olsun cennette kıyamet günü bizi sen unutma dedim. Burada biz yaşıyoruz da bir hayır yapmak istiyoruz. Hayat kardeşim ben sana buradan sesliyorum sana. Burada da unutmadın sen gibi insanlar inşallah bu yaptık. Bizde yapıyorsun ama başka yerlerde de yapıyorsun ben biliyorum. Senin gibi insanları eksik etmesin başımızdan. Dünya onun için yürüyor diye düşünüyorum. Burada unutmadığın gibi kıyamet günü Allah sana Ya Rab. rızası geçen de gün bizi burada unutmadığın gibi orada da unutmayacaksın. Allah razı olsun senden. Başka bir şey söyleyemiyorum. Çok sevindirdin. Allah seni daha sevindirsin. Amin. Şimdi hocamıza veriyorum duanı. Veriyor. Biraz Arapça konuşuyorum. Ondan sonra gelecek. İnne ahi صديقي وحبيبي ماذا أقول له يناسب له أي شيء أقول هو الآن خبرني هو يقول حياة هو حياة يحيي هو عيش أنت الليف هو يقول الآن أنا أدفع كمن 10,000 يورو أخرى الله أكبر ادفع يا أخي ادفع الله يكثر أمثالك ماذا تقول شيخ الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وكذلك بشرى أخرى عندي. ما شاء الله ما شاء الله. أخونا الذي يتابعنا من أستراليا الله سيف الله سيف الدين أخونا الكبير بعد أن سمع الدعاء
هنا بعد أن شاهد هذه الفعاليات فزاد على $500 500 أخرى. الله أكبر. إيه هي استجلال، إيه هي استجلال، ما شاء الله. أين السميلود، أين السميلود؟ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. المشاهدين والمشاهدات، الأخ حياة من تلبورغ. Hij was begonnen met 1000 en daarna 1000, 2000. Toen heeft hij €3000 erbij gedaan, was 5000. Toen heeft hij het bedrag verdubbeld naar 10.000. En nu stuurt hij een bericht dat hij het bedrag van €10.000 verdubbelt met €10.000. Totaal deze broeder heeft vandaag €20.000 gedoneerd. Allah, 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 Allah. حتى ظننت أنها لن تفرج. لكن الله يا صاحب الهم أبشر فإن الفارج الله، فإن الفارج الله. هذه بركة بركة يا شيخ. يقول الآن يكتب أنا أتابع الآن، يقول هو يشاهدنا، هو يقول غدا أنا آتي. مرحبا أنا أزوركم. مرحبا. Ik wil graag van harte welkom. Gel hier naartoe. Vroeger kon ik aantal Turken milleti, van de Ottomaanse نشيد. يا ما شاء الله ما شاء الله. اللهم يبارك اللهم يبارك. الله يحفظهم الإخوان، الله يحفظهم الله يحفظهم الله يحفظهم. أعود. تفضل وندعو لهم. نعم. yana bir qatim Sayfiddin akaga Avstraliyaninki Adelaide shahrida yashaydigan Sayfiddin akaga rahmatimizni bildiramiz. $500 yordam qilgan edi. Keyin yana uningga $500 qo'shib shuning bilan $1000 yordam qilgan bo'ldi. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Alloh qilgan ishlaringizga baraka bersin. Alloh har xil xavf xatarlardan sizni va butun oilangizni saqlasin. Alloh tabaraka va taolodan nimani talab qilgan bo'lsangiz, Alloh tabaraka va taolo sizga uni bersin. Alloh hammaga qodirdir. Biz sizga mushunchilik deyalaymiz. Mana bu siz shu uzoqlarda turib, necha 10,000 kilometr bizdan uzoqda turibmi, mishadiki ilingan ziminga, mushu binoga o'zingizning hissingizni qo'shdingiz. Alloh mol mulkingizga barakat versin. Bizni yana bir qatim kuldirdingiz. Sizga ko'p rahmat. أخونا حياة، ندعو لأخينا حياة بدون دعاء فور حياة نوخنكير عندنا دون الدعاء فور سيف الدين أت أستراليا. يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنك أنت الواحد الأحد الفرد الصمد
الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. اللهم جازي أخانا حياة خير الجزاء. اللهم إن أخانا حياة من تلبرق تصدق بهذا المبلغ الكبير، اللهم ابن له قصورا في الجنة. اللهم إنه يبني لك بيتا في هولندا، اللهم ابن له قصورا في الجنة. اللهم ارزقه صحبة الحبيب المصطفى في الفردوس الأعلى. اللهم ارزقه الحسنى وزيادة، اللهم ارزقه الحسنى وزيادة. اللهم ارزقه لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم اجعله تحت ظل صدقته، اللهم اجعله تحت ظل صدقته يوم لا ظل إلا ظله. اللهم بارك في تجارته، اللهم بارك في تجارته، اللهم بارك في عمله، اللهم بارك في مشاريعه، اللهم بارك في أسرته. اللهم اجعل الصدقة حجابا له من النيران. اللهم احفظ إخواننا الأتراك، اللهم احفظ بلدهم، اللهم احفظ بلدهم. اللهم اجعل بلدهم تركيا آمنا مطمئنا، اللهم اجعل تركيا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد الذي نعيش فيه بلد هولندا آمنا مطمئنا. اللهم أنعم علينا بالأمن والحرية يا رب العالمين. اللهم بارك في أعمار أخينا حياة، بارك في أمواله وبارك في صدقاته وتشجيعه. اكتب له أجر هذه الصدقة في ميزان حسناته، يمن كتابه ويسر حسابه واجعل الجنة داره. أخونا سيف الدين من أستراليا، اللهم بارك في عمره وبارك في صدقته وبارك له في إيمانه، احفظه في إيمانه، احفظه في إسلامه، احفظه في إحسانه، احفظه في أهل بيته، بارك له يا رب العالمين. اجعله تحت ظل صدقته يوم لا ظل إلا ظلك. يسر حسابه ويمن كتابه، اشف مريضه وارحم ميته وتقبل منه يا كريم. احفظه يا رب العالمين من شياطين الإنس ومن شياطين الجان. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين. إنك حميد مجيد يا رب يا رب. ما شاء الله ما شاء الله، هذه ليلة موفقة، هذه ليلة موفقة. أنا أشكر للأخ في أستراليا أيضا بلغتنا الأيغورية، ودعا الشيخ عيسى، وكمان أنا أريد أيضا أقول شيء. Hürmetlik Sepidnaka Avustralya'dan aileleri uzak tutup bizni müşahede yalnız koymay, bizni şu programlarımızga avaz qetip şundaq qılğanlıqlar üçün Allah razı olsun. Biz jiq dua qıldık özlerge ve ailelerge ve balı çaqılarga. İnşallah Allah Teala muş qılğan hayır hasenatları inşallah kıyamet günüsü Cennetul Firdevs'tin bir mimanxana selinğay dep dua qılımız. Bek hoş olduk, bek xursam bulduk. Mişo cemiyetdeki heyetlerinin hemmesi alaydı rahmet etip atıdı. Aşılının namıdın ve Gollandiyadaki mişade işletildiğin müşünak bütün dünyadaki Uygurlarının ki bir işletildiğin yeri buludu. Onun için hemmeylerinin namıdın özlerge köp rahmet eytime. Allah razı olsun. Allah köplep mallarga, avladlarga bereket ata kılsın. Köp xursam bulduk. Allah razı olsun. Eğer mümkün bolsa bizni özlerimize ziyaretke qaytadan bir kelip merkezimizni körep ketişlerine ümit qilamiz. Allah razı olsun.
Van harte welkom, broeder, morgen inshallah. Van harte welkom. ما شاء الله. تعال تعال. ما شاء الله. الله يحفظه ان شاء الله. ولكم جميع ما دعوتموه لنا. بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك. الله يحفظه ان شاء الله. الله يحفظه، الله يحفظه، الله يحفظه، الله يحفظه. كان الهدف هو كان 50 صح؟ 50,000 كان. ان شاء الله لم يأتي اليوم غدا ان شاء الله. السلام عليكم. غدا ربما سيأتي بطل مثل اليوم ونصل إلى 100. Assalomu alaykum, hurmatli Uyg'ur jamoati. Mana sizlar ko'rib turganinglardek bugun bu faoliyatimizning ikkinchi kunida 6,000 euro bilan boshlagan edik. Mana hozir Allohning fazli, Allohning rahmati bilan 46,440 euroga yetgan bo'ldi. Bu nimaning isboti deganda mazlum Sharqiy Turkiston xalqininki ahuzorining Allohninki nazdiga, Allohning oldiga yetib borganligininki dalil isboti qarindoshlar. Mana bizning ahuzorimiz Allohga yetib borganlikdan bizni qarindoshlarimiz har yerdan qo'llayotdi. Bizni tunimagan, bizni bilmagan, bizni hatto bir qatimni ko'rib boqmagan qarindoshlar har tarafdan yordam qilyotdi. Mana bir qarindoshimiz başta 1000 euro qildi. Uningdan keyin yana 1000 euro, 3000 euro qildi. Uningdan keyin 5000 euro qildi. Undan keyin 10,000 euroga chiqadi. Hamda hozir o qarindoshimiz o mablag'ni 20,000 euroga chiqadi qarindoshlar. Mana mal mulk deganni topgan odam mushundoq yaxshi shaklda yaxshi yeriga keltirib turib shundoq xarjlaydi qarindoshlar. Mana bu qarindoshimiz bugun bizning yuzimizni mazlum Sharqiy Turkistonlikninki yuzini Gollandiyada yashayotgan Uyg'ur jamoatining yuzini kuldirdi qarindoshlar. Mana Alloh taborak va taolo qarindoshimizningki qilgan tijoratiga, qilgan ishlarining hammasiga barakat bersin. Bizning Sharqiy Turkiston boylari chet elda yo'q emas qarindoshlar. Chet elda bor. Qenisizlar biz sizlarni kutyapmiz. Albatta ba'zi qarindoshlarimiz ismini ochiq oshkora bu yerda deyishimizni xohlamaydi. Qo'lida mol mulki bor qarindoshlar bor. Alloh taborak va taolo sizlardan rozi bo'lsin. Sizlar yordamni qilaveringlar. Biz bu yerda duoni qilaveramiz. Alloh taborak va taolo mol mulkinglarni muhofazat qilsin, ko'plab bersin. Ata yana bir kunimiz bor. Bu kunni inshaalloh qo'ldan bermasizlar. Ata sizlardan inshaalloh yaxshi xabarlarni kutamiz. Sizlarga ko'p rahmat. يشجع. بارك الله فيك. بارك الله فيك اخي الكريم عبد الله التركستاني من جدة. بارك الله فيك. هو في الفيسبوك يشجع الاخ حياة التركي ويقول له ربح البيع ربح البيع. بارك الله فيه حفظه الله. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. الله يكرمكم ان شاء الله. والله يا رب العالمين. فرحونا هذا الاخوان. Beste kijkers, we gaan stoppen.
Morgen om 7 uur gaan we inshallah beginnen. Vandaag hebben wij 40.000 euro 400 inshallah. Gisteren 6.000, البارحة 6,000, اليوم 40,000. الحمد لله رب العالمين. ثم الشكر لأخونا كلوريك سوسيال بيداغوغيس وأخونا حياة من تلبرغ والعائلات من عائلة وأحباب عبد الله التركستاني وسيف الدين من أستراليا ومن أمسفورد، جميع المتبرعين وجميع المتصدقين بارك الله فيهم حفظهم الله تعالى. هذا اسمه داود باو، داود. هذا اللي ساهم ب 15,000. هذا نعم داود المهم هو مات رحمه الله، هذا ولد الله ابنه. نعم صديقنا خير. يوزل 20 يورو. اللهم تقبل من اخينا يوجل صدقته، اللهم نمي له صدقته، اللهم اجعله تحت ظل صدقته، اللهم بارك في عمره وبارك في صحته واجعل هذه الصدقه حجاب له من نيران، اللهم تقبلها منه يا كريم، اللهم احفظه بحفظك واستره بسترك وتوله بولايتك. Beste kijkers, we gaan stoppen. Inshallah, morgen om 7 uur gaan wij verder. Inshallah, barakallahu fikum, hafidakumullah ta'ala. Blijf kijken. En inshallah, rahman rahim, al-khitam min al-mashayikh عبد الرحمن أو الشيخ عيسى حفظكم الله تعالى إلى الغد إن شاء الله. تفضل الشيخ. السلام عليكم ورحمة الله. إخواننا الأعزاء، جزاكم الله خيرا، تابعتم معنا وساهمتمونا، والذين دفعوا والذين لم يدفعوا كلكم نشكر لكم جميعا، والذين أرسلوا الروابط إلى أصدقائهم أيضا نشكرهم، والذين شافوا هذا الفيديو في المستقبل وأيضا نشكركم أيضا جميعا. الآن في ختام هذه الحلقة إن شاء الله سنبدأ غدا في الساعة 7 مساء، وتبقوا معنا وتشاركونا وتكونون معنا غدا إن شاء الله بإذن الله تعالى. وإلى اللقاء إن شاء الله. استودعكم الله في أمان الله. Hürmetli aziz qarindoshlar, bugun bu programmamizning oxiriga keldik. Hozir hammalarga ko'p rahmat, yordam qilgan va bu videoni ko'rgan va bu linkni boshqa do'stlarga avatgan do'stlarimizning hammasiga ko'pdan ko'p rahmat aytamiz. Va bundan keyin bu videoni ko'rib bizga yordam qilgan, markazimizga yordam qilgan va yordam qilmagan qarindoshlarning hammasiga niyatiga qarab biz Allohdan gunohining mag'firatligini, Alloh taolo jannatda qiyomat kunida jannatda uy selishini va qanday orzu tilaklar bo'lsa berishini Allohdan tilaymiz. İnşallah kech soat 7'de yana boshlanadi programmamiz. Oxirgi kun sizlarningki do'stlaringlarga va boshqa tunganlaringlarga hammasini o'sha da'vat qilishinglarni umid qilamiz. Alloh hammalardan rozi bo'lsin. Allohga topshirdim. Kurashguli kishi omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.